الجمهورية في عدالة ومساواة لما صاد الشعب والله شعب واحد وطن واحد دين الحرية فيه عدالة ومساواة أصبح الصبح وها نحن مع النور التقينا، التقى جيل البطولات بجيل التضحيات، التقى جيل البطولات بجيل التضحيات، التقى كل شهيد قهر الظلم ومات بشهيد لم يزل يبذر في الأرض بذور الذكريات. أبدا ما هنت يا سوداننا يوما علينا، الذي أصبح شمسا في يدينا وغناء عاطرا تعدو به الريح، فتختال الهوى يا بلادي كل قلب يا بلادي، كل قلب يا بلادي، كل قلب يا. أصبح الصبح بلا السن بلا السجن ولا السجان بان، أصبح الصبح بلا السن بلا السجن ولا السجان بان.
مرحبا بكم مشاهدين منبر صوت الشعب وسيدين. نلتقي بكم. وطبعا نحن في خلال المنبر نحن بدينا حلقات لتقييم الحركة الشعبية لتحرير السودان في الميزان، معضلة التوفيق بين الخطاب السياسي المطروح والواقع المعاش في جنوب السودان. وكما أسلفنا سالفا أو سابقا للمشاهدين إنه نحن نقسم الحلقات دي لحاجة زي تقريبا 5 حلقات. ده مع الحلقة الأخيرة الليلة، ده ما راح تكون الحلقة الأخيرة، ده الحلقة الثالثة. وخليني نرحب بكم and let me welcome everyone, viewers of the Voice of the People, to the forum. Actually, we're still continuing discussing actually our topic, and today will be the 3rd episode we are discussing concerning to our topic. As I said last time, actually, we divided the topic into 5, I think, parts. I think we'll finish the part number 5. So الليلة طبعا من خلال الحلقاتنا أننا أخذنا الحلقة الأولى وأخذنا الحلقة الثانية، واليوم أننا ناخذ الحلقة الثالثة. والحلقة طبعا المتحدثين أنتوا عارفين المتحدثين متحدثين بتاعتنا. عندنا السفير إمانويل أجاوين، وعندنا الجنرال يين ماثيو، وعندنا الأستاذ الصحفي DengDit أيوك. ديل المتحدثين بتاعتنا في الندوة. اوريدي خدنا الندوة للمتحدثين، وزي ما ناقشنا الحلقة الأولى والحلقة الثانية نحن نستمر في طرح الحلقة الثالثة اليوم. الحلقة الثالثة اليوم يركز على نقطتين أو يركز على محورين. المحور الأول نحن هنتكلم في المحورين نحن بالذات الحلقة بتاع الليلة التركيز بتاعنا كله هيكون على المؤتمر بتاع الحركة الشعبية في شكدم، which is actually the first SPLA convention actually which they held it in شكدم في 1994. والنقطة الثانية اللي نحن هنتكلم فوقه في الحلقة اليوم نحن هنتكلم عن المؤتمر بتاع رومبيك اللي هو رومبيك كونفرنس 2004. دل النقطتين نحن دل المحورين اللي هتركز عنهم النقاش اليوم. خليني نرحب بأستاذ DengDit أيوك، هو وصل في الحلقة. نحن نستضيفه وهو هيكون المتحدث بتاعنا الأول في الحلقة اليوم. وبعد ذاك زي ما كل مرة نحن بنخط الزمن نديه حاجة زي 15 دقيقة ولا 20 دقيقة يقوم يتكلم لنا عن مؤتمر بتاعت شكدم، المؤتمر الأول للحركة الشعبية. وطبعا المؤتمر الحركة الشعبية منذ تأسيسها لم تعقد أي مؤتمر، ولم تجتمع القيادة بتاعت الحركة الشعبية إلا في أبريل سنة 1994 في منطقة بتاعت شكدم. المؤتمر الحضور كانوا 600 من عضوية الحركة الشعبية في كل المناطق بتاعت السودان يتمثلوا في المؤتمر. فالنقطة الثانية، واحدة من المحطات المهمة في تاريخ الحركة الشعبية اللي هي الاجتماع بتاع رومبيك أصلا كانت يعني اوريدي في بوادر بتاعت الانشقاق داخل الحركة الشعبية بين رئيس الحركة الشعبية دكتور جون جرن وكذلك نائبه سلفاكير ميارديت اللي هو الآن الرئيس لدولة جنوب السودان وكذلك رئيس الحركة الشعبية. فأنا قاعد أفتكر إنه ديل نقطتين في تاريخنا، في تاريخ بتاع جنوب السودان، نحن في تقييمنا للتاريخ ولا بندرس المحطات دي عشان نشوف
بالضبط كده المحطات اللي مرت بها الحركه الشعبيه. برضه خلونا نراهب السفير ايمانويل اجاوين، هو برضه موجود في المنبر. المتحدث زي ما انا قلت استاذ دengDit أيوك هو يكون المتحدث بتاعنا الاول. بعد ذلك نحن نجيب السفير ايمانويل اجاوين، فالمتحدث الاخير يكون الجنرال يين ماثيو. في كل حالتين اذا كان التليفون الجنرال يين ما قدر يخش مباشره في اللايف، will use the same system اللي هنا استخدمناه في الحلقه اللي فاتت. فخلونا نرحب بكم كلكم مشاهدين منبر صوت الشعب. خلينا نرفع فوق المتحدثين. بعد ذاك بنخلي متحدث واحد اللي هو يتكلم في الشاشه، وباقي المتحدثين يكونوا تحت، وكل متحدث من ينتهي will bring him up. انا داير اكد برضه للمشاهدين انه we'll try to take also يعني question بتاعت المتحدثين المشاهدين برضه الكومنت بتاعهم، ولو في تصحيح برضه مهم. قبل ما انا يعني استضيف الضيوف بتاعتنا اللي هم استاذ دengDit أيوك والسفير ايمانويل اجاوين وكذلك جنرال يين ماثيو. زي ما انا قلت المره اللي فاتت انه الحلقه طبعا قاعده تغيم التاريخ، يعني تجربه بتاع الحركه الشعبيه لتحرير السودان، وهنالك قيادات ما يزالوا الاحياء كانوا بيشاهدوا في الحلقه. فبرضه كان جاتني كومنت، رسلوا لي كومنت من قبل الجنرال باغانا مومو كيج، هو عمل كوركشن. قال المره اللي فاتت في الحلقه اللي فاتت في معلومه كان قالوا سفير ايمانويل اجاوين انه كواداتيم عمل له سكواد مع الحركه الشعبيه هم ياو كان قتلوه. ففاغان قال انه في الكومنت رسلوا كوركشن انه الزول القتل كواداتيم، تم قتل كواداتيم بتعليمات من ويليام، بتعليمات كواداتيم قتلوه بتعليمات من ويليام عبد الله شول. Later on he became a leader of Anyanya 2 after SPLM split what became to now the SPLM SPLA. ده كان الكوركشن هو رسله لي. برضه السفير ايمانويل هو قاعد يجي بعد شويه قبل ما ندي متحدث الاول، برضه ممكن يعلق على الحته ده. الحاجه الثانيه دايرين ناكد برضه للمشاهدين انه هنا الناس بتكتب في التاريخ، لذلك لو في اي حاجه will receive any correction or any clarification done will bring it on the board، وبعد ذلك الزول ممكن يعلق عليه. فخليني نراهب نجيب الاستاذ دengDit أيوك. السلامات، مرحبا بك. انا داير اديك دقيقه تسلم على المشاهدين بتاع المنبر، بعد ذلك انا نجيب سيد السفير يسلم، بعد ذلك نرجعك كمتحدث. مرحبا بك. مرحبا بك سيد السفير. شكرا لك. السلامات شباب، تحياتنا لكم. تحية لك أستاذ إدوارد، وبحيي مانويل، وبحيي أستاذ يين ماثيو، وبحيي كل المتابعين للبرنامج. وأنا سعيد بأنه أنا أسمع إنه فاغان أموم يعني أرسل تعليق، تابع وأرسل التعليق بتاعه. فتحية للمنبر برضه، منبر صوت الشعب. شكرا جزيلا سيد السفير، مرحبا بك. زي ما أنا قلت قبل شوية نحن نبدا باستاذ دengDit أيوك، ونديك تعلق تسلم على المشاهدين، وبرضه تقول حاجه في تعليق الرسله كومريد فاغان أموم. يا تفضل. في البدايه شكرا استاذ باشمهندس إدوارد للاستضافه، ونشكر المشاهدين بتاع منبر صوت الشعب، وكمان تحيه للاخ دengDit موجود هنا، وتحيه كمان للاخ المناضل يين ماثيو. انا ما اعرف لو موجود اوريدي في الشو ولا لسه، لكن عنده مشكله قال يجي يخش بالتليفون، انا لسه ما جيت. ما في مشكله، بنحيه بقيابه يعني. فالتعليق بتاع فاغان طبعا اس جي فاغان أموم بانه اقواداتهم قتلوا عبد الله شول. طبعا في غموض كثير في الاغتيالات، يعني لا حسي الحركه الشعبيه ذاته ما جو يعترفوا لنا بانه منو قتل جايتوت فور اكزامبل، ومنو قتل الاعضاء الاخرى اللي كانوا موجودين في الحركه الشعبيه. فطبعا في جدل تاريخي ان المقتل بتاع اقواداتهم، لكن ده ما اشكال، يعني ده ما اختلاف. المهم الاشاره كانت بانه التاريخ بتاع الحركه الشعبيه كان تاريخ دموي،
فدي الخلفيه الدمويه كانت ف ما مهم قتلوا منو لو عبد الله جول ولا جايتود ولا قتلوا كربيدو ولا قتلوا جران از ريليفنت. كان الاشاره بانه كنا بنقول للمشاهدين بتاعنا بانه الحركه اسست من البدايه بتاعه كحركه دمويه وبنت الهيكل بتاع الثوار خاصه الذين كانوا يطالبون بانفصال جنوب السودان. فده كان الفودنو اللي كنا عملناه في المسيره. اما الكاتب منو ما كاتب منو ده له كمان بحث له تحقيقات اخرى يعني في التاريخ. شكرا. يا شكرا جزيلا. اعلق على التعليق بتاع الاس جي فورمر اس جي فاغانا موم ورئيس بتاع ريل اس بي ال ام الان. مسألة بتاع مقتل أقواد أتم وسامويل جايتود كتب عنه الدكتور لاماكون في الكتاب بتاعه، ولنا أشرت له المرة اللي فاتت، كتاب اسمه الثورة الشعبية لتحرير السودان، ثورة أفريقية. وبرضه كتب عنه بيتر أدواق نيابة. لكن في الكتابات ده كله في مسألة بتاع الغموض اللي ذكره السفير إيمانويل. المسألة بتاعت غموض إنه ما مذكور منو قتلوا بالضبط كده، يعني الزول اللي أصدر الأوامر منو بالضبط كده. فده المسألة بتاعت غموض، يعني زي مقتل بتاع بنجامين بول أكوك في إثيوبيا. أنا قريت أروب مدود كتب عنه في الكتاب بتاعه، فقال ذاته في تايتل هاو قال The Mysterious Death of Benjamin Bol Akok. من كلمة Mysterious هنا معناه يعني الموضوع موضوع غامض. فأنا أضم صوتي لسفير إيمانويل في إنه القيادات بتاعت الحركة الشعبية لتحرير السودان الأحياء الآن واللي هم واكبوا الحدث ده مطالبين بأنه يجوا قدام شعب بتاع جنوب السودان ويعترفوا إنه منو كان أصدر الأوامر كويس، وما لم يعترفوا فنحن لسه بنقول في المنبر ده أنه التاريخ بتاع الحركة الشعبية التاريخ دموي، ونحن ما هنغير في الكلام ده. فده كلام نحن بنقوله لأستاذ فقان أموم فيما يتعلق بالمداخلة بتاعه. شكرا جزيلا أستاذ DengDit أيوك. وده نقطة مهمة يعني اللي قلته قالوا مولانا مانويل أجاوين، التاريخ بتاع الحركة الشعبية تاريخ دموي، وحتى اليوم ما يزال الدموية مستمرة حتى بعد انفصال بتاع دولة جنوب السودان، وكلنا شهود على ذلك، بما فيه حتى مقتل الصحفي زاي أبرم وعدد كبير جدا من الصحفيين. خليني نرحب بجنرال يين ماثيو. للأسف يدروب، أنا ما أعرف كان داير يعمل شنو. أنا قبل ما نمشي قدام أنا دايركم تعلقوا لنا. أنا ما أعرف المرة اللي فات لو أنا كان سميت في زول منكم يتكلم عن مقتل بتاع CDR ويليام نيون بين. أنا داير تعليق منكم، كيف مثلا how did he died مثلا ويليام أو مثلا how he has been killed، هو مات كيف ويليام نيون. لكن قبل ما أنا أدي كل زول منكم 3 دقائق يعلق لي في النقطة ده، خلينا ندي فرصة للجنرال يين ماثيو عشان يسلم على المشاهدين. معلش أنا بعمل ميوت لكل زول، بعدين I will unmute الزول داير يديه فرصة. مرحبا بك جنرال ين. بعدين هنا سيدين إنه شبكتك يعني اتوفقت وقدرت تجينا في الشاشة. نديك فرصة تسلم على المشاهدين. تفضل وتعلق لو عندك تعليق على كوركشن اللي كان قاله الجنرال فاغان أمو. I will mute. وبسلم على استاذ ادوارد والضيوف حقته، وما عندي تعليق طبعا. هو كان جزء من الحركه دي، وهدى أنا ين أنت انتهيت زي عندك مشكلة على الشبكة، أنت علقت خلاص؟ ين أنت انتهيت يا ين؟
انا انتهيت. شكرا جزيلا. انا زي ما انا ذكرت قبل ما نمشي نبدا في الحلقه، تمام، قبل ما نبدا في الحلقه بتاعت اليوم، الموضوع في المحورين اللي انا تكلمت عنهم قبل شويه، اللي هي مؤتمر الاول للحركه الشعبيه في شقدم 1994، وكذلك هنا قبل برضه ما نمشي للمؤتمر بتاع رومبيك. انا دايركم مثلا سؤال، لو مثلا في زول فيكم عنده اجابه داير يعلق على مقتل بتاع ويليام جنرال ويليام يون بن، لو في زول داير يعلق فيكم على DengDit أيوك. استاذ دين عندك تعليق؟ صوت DengDit صوت. اوكي دقيقه let me unmute you. يا اوكي، كنت بقول انه مقتل ويليام يون وفقا للمعلومات المتاحه انه هو قتل في شهر يناير 1996، وهو قتل في ولايه بتاعت بنتي، ولايه الوحده الحاليه، وبامر يعني من واحد من القيادات بتاعت الحركه الشعبيه، والقائد ده لسه حي لحد الان وموجود في الحكومه، وهو رقم كبير يعني في الحكومه. فقتل بواسطه اوامر صدروا هذا القائد، وادى اوامر للقائد بتاعته الميداني، والقائد الميداني قام نفذ العمليه في شهر يناير بالضبط كده. وبعد ما قتلوا ويليام يون ارسل برقيه بتاع الثانية بيهني فيه القائد اللي نفذ العمليه ده. فده نهايه بتاع ويليام يون، طبعا بعد ما جاء راجع من الخرطوم، دار كان يرجع الاس بي ال اي. فده بقدر السفير ايمانويل والاستاذ يين ماثيو يكملوا. وممكن نمشي لباقيين زي كربينو وارب وغيره، او ثلاثه ديل بس. شكرا جزيلا. السفير ايمانويل عندك تعليق؟ والله بس انا في نفس الكلام بتاع اسمه استاذ DengDit. ويليام يون طبعا اختار يوم 13 شهر 1 سنه 96، وكما قال اخ DengDit انا ما بدسه. الزمن ده كان في خلافات موجوده بين ويليام يون ودكتور ياك متشار بعد ما ويليام يون جاء من خرطوم. فقاموا قال في تعليمات اصدر من قبل دكتور ياك، والنفذ القائد اللي كان موصول للعمليات اللي تم فيه اغتيال بتاع ويليام يون كان اللي جا هون تاب. فده كان اوبن سيكريت من الناس كويسين، اوبن سيكريت. وكان في برقيه كمان اصدر من القياده بتاع دكتور ياك لتهنئه باغتيال ويليام يون من قبل القوات بتاع السم. فده كان موجود، وده يعني البرقيه ده موجود، فممكن الناس يفتشوها as a source of reference. فطبعا ده اللي كان الموجود. we don't know the details بانه الحصل كانت شنو. زي ما قلنا الاغتيالات في داخل الحركه بقت بس رومه، منو عمل شنو منو ما عمل شنو، لكن ده اللي كان الكلام اللي كان الموجود هنا ذاك. شكرا جزيلا سيد السفير. برضه في واحد اسمه بال شول اكد تحت برضه من المشاهدين، هو قاعد يقول he was killed by the forces commanded by Elijah Hon Top in Ayok. جنرال يين ماثيو، هل لديك تعليق على ذلك؟ قالت كلها صحيحه. سامعني كده؟ يس سامعينك. يس تمام. المعلومات اللي اتقالت كلها صحيحه، بس انا محتار انه استاذ DengDit ماله ده مع تاريخ ما بيرحم زول. مع إليجا أونتوب زمن ده كان جفنر، والناس اللي نفذوا عمليه ده كابتن اسمه سامويل جايتول، مع ملازم اول مع ملازم ثاني اسمه كودو.
ديل الاثنين نفذوا عمليه ده في ويليام يون بتعليمات من دكتور يك، وعمل تهنئه، يعني عمل تهنئه عنده نسخه هو ورقته، اذا ورقته ضاعت نحن بنرسل له الورقه اللي هو كتبها بالتهنئه. وده الكلام اللي انا قلت لك يا استاذ ادوارد، انه الحركه الشعبيه دي دمويه من البدايه. حتى مجموعه 91 دي مش طلعوا لانه ما في ديمقراطيه، ولا انه قال دكتور جون دكتاتوري، ولا انه قال دكتور جون مالو. هم ذاته السؤال هل كانوا ديمقراطيين؟ هل ما قتلوا ناس؟ هل مش عملوا اي حاجه؟ ما عشان كده الدور الفات قلت لك الطيور على اشكالها تقع. دريك يا اخوي، ما تقول لي زول مسؤول كبير وهو مسؤول والله يخليه، لكن هذا تاريخ لقد قتل بريئا. المشكله وين يعني؟ شكرا جزيلا ين ماسيو. ودengDit ايوه قاعد يضحك، وطبعا هنا قاعد نقول في التاريخ يا اخواننا، وده امانه اللي في رقبتنا، وفي برضه مسؤوليه ان احنا بنعمله هنا ده، وداير نوع من الشفافيه من دون اي خوف. فانا داير كل واحد منكم كمتحدثين نتحدث بكل صراحه. اقدر واحد ان هنا بكون يعني ان احنا ما نكون امينين ولا صريحين في الحوار بتاعنا اللي هنا شغالين فوقه. انا قبل ما امشي قدام، انا شايف دengDit ايوه عندي حاجه داير اقول، لكن انا عندي برضه دقيقتين تعليق. انا برضه داير نعرف كيف تم اغتيال قربينو كوانين، لان افتكر هو رجع مع رياك مشار وطلع ما اعرف لو في زول عنده معلومه برضه، لان ده تاريخ المره اللي فاتت ما اتكلمت فوقه. يعني كل دقيقتين يا جماعه لو في، انا داير نعرف قربينو كوانين ده اتقتل كيف. انا شخصيا ما اعرف، وفي ناس برضه رسلوا اسئله برضه بيسالوا انه نسالكم، وطالما قاعد نوثق في التاريخ، التاريخ ده التاريخ بيكتبوا كده بايجابياته وسلبياته، بيتكتب الكويس فوق والكعب بيتكتب، وبعد ذاك عشان الاجيال الجايه يعرفوا انه التاريخ ده كان وسخان بهذا الشكل، ويجب ان يتم تصحيح هذا التاريخ. دengDit ايوه نديك دقيقتين بتاعك في مقتل بتاع قربينو. منت انا اتكلمت، انت كنت عملت لي ميوت. يا معلش يا عملت لك عن ميوت يا. اوكي، كلام بتاع استاذين كلام كويس، انه نحن ما ندوس الحقائق. فانا بس يمكن جدعت الحبل، وايمانويل وين بعد كده كملوا، فنقول لهم كتر خيركم. يعني انا ما قلته ذكرته. نجي لمقتل كربينو كوانين. كربينو كوانين طبعا انشق عن الحركة الشعبية سنة 93 وانضم للمجموعة اللي ذكرناها المرة اللي فاتت، المجموعة اللي كانوا مجتمعين في بانياغور، وانتهى به المطاف برضه زي نقلب الكاميرا بتاعه فوق شوية زي الباقين. وهو واحد من الموقع لاتفاقية، واحد من الموقعين لاتفاقية الخرطوم للسلام في يوم 21 أبريل 97 مع رياك مشهر سوا، وأروك سوا نعروك، ودكتور لاماكول، وناس كواج مكوي، الفصائل يعني اللي وقعوا الاتفاقية. بعد ما وقع الاتفاقية سنة 97 رجع جاء لمدينة بتاعت واو، وفي المدينة بتاعت واو عمل تعبئة للمواطنين إنه هم يقدر يقيفوا معهم، والجيش بتاعه يعني عمل إعداد للجيش، وكان الخطة بتاعته إنه يعني يسيطر على مدينة بتاعت واو. لكن العملية فشلت، ما قدر يشيل مدينة واو سنة 98. فبعد ما العملية فشل، العملية بتاعت سيطرة على واو فشلت، هو قام طلع بالجيش بتاعه فاتوا، ومن هناك مشى سافر لنيروبي. وفي نيروبي في نفس السنة بتاعت 98 حصل بينه والدكتور جون مشاكل. لما حصل مشاكل ركب طائرة من نيروبي جابوا طوالي لولاية بتاعت الوحدة. في ولاية بتاعت الوحدة نزل في منطقة بتاعت مانكن
الزمن ده الجنرال الراحل بولينو ماتيب كان موجود في منطقة بتاعت منكن. وفي حتة هنا لازم نذكرها، كربينو كوانين وجنرال بولينو ماتيب هم نسايب، وعلى أساس ده هو قام جا من هناك ونزل عند بولينو ماتيب. لكن زمن هو قاعد هناك حصل له عملية بتاعت حصار من قبل القوات بتاع القائد الراحل الجنرال بيتر جديد، وحصل مواجهات عسكرية بيناتهم، وفي النهاية هو قبضوه هي يعني قبضوا بيتر جديد. وبعد ما اتقبض بيتر جديد رسل إشارة لدكتور جون جرانج مابيور إنه هو قبض كربينو، وكربينو موجود معه الآن. ومن هناك جاء أمر لجديد إنه أنت يتخلص منه، فقاموا يتخلصوا منه في السنة هو انتهى فيه ده سنة 99 في أواخر بتاع 99 بالتحديد في شهر سبتمبر 1999. وطبعا في روايات حول مقتل بتاع كربينو كوانين، يقال إنه هو كان رجل يعني مكجر زي ما بيقولوا باللغة السودانية، أو عنده كجور، يعني لما يضربوه بالسلاح السلاح ما بيسوي له حاجة، فقالوا ضربوه كثير بالسلاح لكن ما مات. وفي النهاية قال قطعوه بفاس، جابوا الفاس واتقطع، يعني قطعوه لجزئيات، بعد كده هو مات. ويقال برضو في روايات، أنا ما أعرف صحة الروايات دي لكن ممكن تكون صحيحة لأنه متداولة بين الناس، يقال إنه يعني جثمانه لم يدفن، بل يعني ترك لطيور السماء ولوحوش الغابة إنه يأكلوه يعني. فده نهاية بتاع القائد كربينو كوانين. فده على حسب المعلومات المتوفرة عندي. وزمن ده طبعا تعبان القضية ده، أنا كنت في خرطوم زمن ده تعبات القضية ده، وكنا بنسمع من الناس كبار لأنه كنا أولاد صغار في العمر زمن ده. فلحد هسه من المؤرخين اللي بيكتبوا ما لقيت زول كتب بتفاصيل، لكن الكلام ده شبكة هاي تنتي DengDit أستاذ دين دقيقة ده كلام عاصرته ممكن الو اوكي عندك مشكلة على الشبكة لكن كده كويس يا كده النقطة انتهى مش؟ انا كملت الكلام. خلينا نشكرك شكرا جزيلا. برضو comrade Tongjiang is one actually of the SPLA veterans. He actually concurred with you. He said what you have said is true. So let's listen to Ambassador Emmnuel Ajawin, then we go to Yien in regard to the killing of Garbino Kwanyin. No, I think Brother DengDit has said the truth. This is what actually took place, according to my own knowledge. Yes. But what I would like to add, Edward, is that as we continue on the lane of history, and we continue to say that SPLM was formed, on the skeleton of the people of South Sudan, SPLM was formed on killing of their own comrades. This justifies that there are two people who are instrumental in the formation of the SPLM 1983. Two, Karbino Kwanyin, who fired the first bullet in Bor. William Yon, who fired the second bullet in Ayok. These were the two gentlemen who formed the rebellion of so-called SPLM today. Who killed them? They are killed by their own comrades. Victoria giving Talimat Legion, okay, killing of William Yon. John Garang giving orders to Peter Gadet to kill Karbino. So Karbino and William, they were killed not by the Jalabas, but they were killed by their own brethren. It tells you that SPLM, as we said in last week's episode,
was a bloody movement, you know, formed on the blood of the innocent, I mean of the revolutionaries who actually formed this movement. So our argument is correct, and we don't want someone يجي نطلعني يقول لهم كلامكم ده ما صح. يعني لو كربينو ويليام ذي المؤسسين في الحركة الشعبية اختالوا في الأيدي الجنوبيين, there's nothing more bloody than that you could get. Thank you. Thank you, Ambassador. General Yien Mathew, عندك تعليق؟ أنا ما أعرف أنا عشان أدعم كلام بتاع DengDit. سامعني كده؟ كده سامع كده يس. أنا ما أتذكر بالتحديد سنة كم، لكن يا 2004 أو 2003 أنا الزمن ده كنت قائد ثاني لسرية في جبال النوبة. قام جابوا لنا إشارة إنه قديد جاي من الخرطوم راجع للأسبلم. فأنا عشان بتكلم نوير جنرال خميس جلاب زمن داك هو كان بنوب عن الجبهة الرابعة مشاة، لأنه القائد حقه كان الحلو عبد العزيز الحلو، لكن الزمن داك هو I think في نيروبي. فقام شالونا من منطقة بحاول بتذكر اسمها، منطقة من مناطق كواليب. I will remember. فقمنا من هناك بميشن، مشينا مشاريع بتاعت حابيلة، أنا يا هو ماسك السورية ذاته. فمشينا استقبلنا في ترقديد، هو جاي بكم عربية نزلوا من هناك. المهم شلنا القوة طبعا، ده رسلونا كسرية just to bring him نجيبه كاودا لأنه هو راجع للحركة. فبعد 3 يوم وقعنا في ونسة. أنا طبعا اتكلمت معه وشرحت له أوكي، لكن في ونسة عفوية قام بدأ يتكلم عن الاغتيالات ده. I don't remember المناسبة كانت شنو. فهو فعلا قال له هي هو قتل كربينو. يا ين موجو يقول جواج هو طبعا قاعد يقول كان معك في تقريبا كده، هو كان ملازم اول وكان معك في المهمه. يا سلام واصل. اوكي انا بحييه يا اخي، كسلمني له عليك الله، او لو هو سامع صوتي. هو سامع صوتك واصل. هو كان معي في الجبال. فهو كان من ضمن الضباط ان نفذوا الميشن ده. فقدرت اعترف فعلا انه هو قتل ويليام نيون، لكن انا لما قلت له انت قتلته عشان من ارادتك، قال لا ادوني تعليمات. انا قلت له بيروتانا انا كم تعليمات، لان انا كنت انترستد في الجانب ده. يعني انا قلت له بيروتانا انه تعليمات انت لقيته من منو. فهو قال لي انا لما عملت ريبورت حقتي المسج لدكتور جون، دكتور جون قال لي وانت تجيب لي الانفورميشن ده انت كلمت الشيف اوف ستاف؟ انا قلت له الشيف اوف ستاف ده منو للتاكيد، يعني ما اني انا بعرف. فهو قال لي سلفا، قال لي تيجي النسلفا بيروتانا، قال ده ابو ديجن سلفا بيروتانا. شفت كيف؟ فمن هناك انا قلت له طيب هل دكتور جون ناقش معك الموضوع ده؟ قال لا ما ناقش معي الموضوع ده، بس لكن قال لي انت ادي ريبورت حقك للشيف اوف ستاف وتعليماتك معه. فالشيف اوف ستاف بالمناسبه عنده علم، وانا قلت له انت في تحليلك السبب شنو؟ فهو قال لي مع الناس دي اللي عندهم اشكالات بتاع قياده، الرجوع بتاع كربينو للاسبلم قد يجلب له ادميته وكلهم الاثنين من بحر غزال بالحرف الواحد يعني. فكلام اللي قاله استاذ ديفيد ديندا يا اخوي انت ما تقول الروايات، كلامك 100 ربنا يحفظك. لانه انت محسوب. يا عندي استفسار بس. انت قلت بانه قال يشيل تعليماته من الشيف ستاف. هاو قال شنو؟ قال تعليمات جاء من وين؟ شيف ستاف ادوا تعليمات؟ يس، شيف اوف ستاف قال له تعليمات من القياده تودي الزول ده.
لكن طبعا ما فهمنا القياده هنا منو، على كل حال اللي هم كلهم الاثنين قياده. فهنا واضح انه they were all in picture، يعني ده تعليمات واضحه. وطبعا ما كعب معه، ما كعب مع بدقن، ده ما كويس عشان ما يشيلوا منصبه. شكرا جزيلا. هكذا الجنوب. لكن يعني داير اقول حاجه، تفضل. انه يا اخوانا يعني في هذا الجو العجيب انه الاغتيالات تكون بطريقه بشعه دي، وقديت ذاته اكد انه فعلا زول ده اتذبح ما يتضرب بطلقه، يعني he was sure about this. فلكن اتخيل يعني انت الزول عمل حاجات كويسه عمره، لو جاء اخطا مرتين وثلاثه يا اخي ده يا هو خليه يطبحوه زي كده يا اخوانا؟ ما كان ممكن يتسجن؟ ما كان ممكن يودوه somewhere؟ اقل لها انت احترم له الحاجه اللي هو كويس العمل وساكت for the history. لكن هكذا هي الحركه، وفي كلام بعدين we will talk about it later يعني ذات علاقه بالموضوع ده. شكرا. شكرا جزيلا جنرال يان ماثيو، وشكرا للسفير إيمانويل أجاوين، وشكرا لأستاذ دengDit أيوك. خلينا أشكركم وأشكر المشاهدين. ده شغل كبير جدا، وده أمانة للتاريخ، وأنا بالنسبة لي اللقاش ده مهم جدا لنا كلنا في جنوب السودان. وافتكر برضو اننا ناس وبرضو مثقفين مشاهدين في السودان متابعين للحلقه، الحوار الداير في بين ابناء جنوب السودان. وده لانه في النهايه اننا دايرين نعمل تصحيح للتاريخ بتاع الحركه الشعبيه، وده ذاتها لانه هي مرتبطه ارتباط وطيد بعدم الاستقرار السياسي الموجود في جنوب السودان الان نتيجه لدمويه الحركه الشعبيه، والناس دول كلهم دمويين والدم لسه جاري في دمهم، الناس قتلوهم، عشان كده جنوب السودان ما بيستقر. أنا نمشي في النقاش بتاعنا and what I'm going to do عشان ندي كل زول راحته. خلونا قبل ما نمشي نتفق انتوا كمتحدثين. Is it 15 minutes? Is it all right or 20 minutes before we proceed? Let us agree together on time. دي DengDit أيوة، خلينا نعمل لك ميوت. Yes sir. يا انا بقول خليه يكون 20 minutes، ويكون لو الكلام بتاعك ما انتهى ممكن تطلب يزيدوك 5 دقائق ويجي يتم خصمه تاني لقدام. ده بقترح كده. جميل. افتكر ينفذ فيكم عنده راي مخالف؟ انا موافق. 20 minutes is good. كلام جميل جدا. let us طبعا الديسكشن بتاعنا الليله هنتكلم في النقطتين. المؤتمر الأول للحركة الشعبية بعد 11 سنة من التاريخ بتاع الحركة الشعبية. وأنا شايف عشان الشبكة بتاع يين كلنا what I'm going to do إنه في رأيكم بعدين قبل ما زولي بعد ما تتكلم تقريبا عندي سؤال إنه السبب بتاع ما يكون في مؤتمر خلال 11 سنة بالتاريخ بتاع الحركة الشعبية، والمؤتمر جات بعد 11 سنة من التأسيس بتاع الحركة الشعبية. فخلونا ناخذ ال 20 دقيقة في المؤتمر الأول بتاع شقدم 94، وكذلك مؤتمر بتاع رومبيك 1900 و 2004. وزي ما ذكر أستاذ DengDit أيوك، إذا زمنك لسه في نقاط ما قلته just let me know then I will add your time. أنا ماشي ننزل الناس تاني، ننزل تحت عشان الشبكة بتاع دين نخلوه في الشاشة يكمل ال 20 دقيقة بتاعه. فضل أستاذ DengDit أيوك، the floor is yours. اوكي، شكرا جزيلا. انا سعيد اتحدث عن الموضوع بتاع مؤتمر شقدم 1994، وبرضه في نفس الوقت مؤتمر بتاع رومبيك 2004. وانا في رايي بشوف انه الاثنين عندهم يعني علاقه، والعلاقه ده هنيجي نشوفه بعدين لما نخلص مؤتمر شقدم ونمشي لاجتماعات بتاع رومبيك، هنيجي نشوف العلاقه الموجود بين الاثنين. انا هتكلم في نقاط محدده. انا هتكلم عن اهميه المؤتمر القومي الاول للحركه الشعبيه في شقدم، الاهميه بتاعته، وهتكلم عن التوصيات اللي جاء في المؤتمر، وممكن نعمل عرض كده
للتوصيات ده بصورة كده سريعة. فقبل ما أنا أخش داير أقول إنه أنا عندي 3 دوكيومنتس هنا. الدوكيومنتس الأول ياهو بيسموه This convention is sovereign، وده طبعا الخطاب الافتتاحي والخطاب الختامي لدكتور جون جرن في المؤتمر. فده وثيق عندي هنا هستند عليه. المستند الثاني او the second document هيكون الدوكيمنت ده اللي هو بيسموه a major watershed SPLM SPLA First National Conventions. ده فيه الحاجات ده كله. ويمكن آخر حاجة ده official report on the Rumbek meeting 2004. فالكلام اللي هنقوله كله هيكون مبني على ال3 ديل. فنبدأ بالأهمية بتاع المؤتمر القومي الأول للحركة الشعبية. أنا في رأيي بشوف إنه الأهمية بتاع المؤتمر القومي الأول للحركة الشعبية لتحرير السودان والجيش الشعبي لتحرير السودان اللي انعقد في شكدم بولاية شرق الاستوائية الحالية، وبالتحديد في مقاطعة بتاع بودي، لأنه المنطقة بتاع شكدم ده هو الرئاسة بتاع مقاطعة بودي، وبتقع في جنوب الولاية قريب للحدود بتاعتنا مع يوغندا، ويعني منطقة موجودة تحت السفوح بتاع الجبال. المؤتمر ده انعقد في الفترة من يوم 2 لحد يوم 12 من شهر أبريل سنة 1994. والمؤتمر كان برئاسة القائد يوسف كوة مكي. والمؤتمر كان عبارة عن ترتيب البيت الداخلي للحركة الشعبية والجيش الشعبي لتحرير السودان. والمؤتمر برضو كان بيمثل نقطة التحول في التاريخ ومسار الحركة الشعبية وجيشها الشعبي. وكان الهدف من إقامة هذا المؤتمر هو بناء تنظيما سياسيا قويا يقود الحرب عسكريا وسياسيا في السودان القديم، الجيوسياسية في المنطقة والإقليم والعالم. والتغييرات الجيوسياسية دي كان لها تأثير مباشر على الحركة الشعبية لتحرير السودان وجيشها الشعبي. التغييرات الجيوسياسية في ذلك الوقت وردت في خطاب الافتتاحي للدكتور جون جرن في نفس المؤتمر. وحاجة التغيير السياسي كان سقوط بتاع وانهيار الاتحاد السوفيتي في 1989، وبرضه انهيار بتاع الكتلة اللي بيسموه كتلة الدول الشرقية ونهاية الحرب الباردة. وده ذكروا الدكتور جرن في الانهيار أو سقوط بتاع حكومة منجستو هايلي مريم في شهر 5 1991. وحكومة بتاع منجستو هايلي مريم زي ما كلنا بنعرف بتمثل حليفة قوية للحركة الشعبية لتحرير السودان، وممكن نقول بأنه ساهمت مساهمة كبيرة جدا في تأسيس الحركة الشعبية لتحرير السودان، وقدمت دعم من 83 لحد 91 لما الحكومة بتاعته انتهت. وبرضو من التغييرات الجيوسياسية في ذلك الوقت ظهور دولة إريتريا في 91 كدولة جديدة في المنطقة. وبعد انهيار طبعا حكومة بتاعت منجستو هايلي مريم جاء حكومة
91. ومن التغييرات برضو الجيوسياسية انهيار بتاع النظام بتاع سياد بري في الصومال، وكان لكل هذه التغييرات الجيوسياسية أثرا مباشرا على الحركة الشعبية والجيش الشعبي لتحرير السودان. ليه؟ لأنها ربطت العلاقات مع كل هذه الدول الموجودة في المنطقة وفي العالم عشان يعزز بها الوجود بتاعتها السياسي والعسكري في المنطقة والإقليم. طيب، المؤتمر ناقش قضايا مهمة جدا. فعلى سبيل المثال وليس الحصر، المؤتمر في التوصيات بتاعته هنا جاء فوقه المسألة بتاعت إعلان ميلاد السودان الجديد وتأكيد التزام الحركة الشعبية والجيش الشعبي لتحرير السودان بالتحقيق حق تقرير المصير وضرورة ممارسته ومشاركة المرأة في حرب التحرير وإنشاء هياكل الحركة الشعبية بما في ذلك السلطة المدنية في أقاليم السودان الجديد والمنظمات إلى آخرها من القضايا المهمة. أنت ذكرت أستاذ إدوارد في البداية، حضر المؤتمر عدد 600 شخص يمثلوا الوفود جبال النوبة ومناطق بتاعت المسيرية في التوصيات ومناطق بتاعت البحر الغزال ومناطق بتاعت انقسنا غرب الاستوائي. الوفود جو كله من المناطق ده، ووفقا لما ورد في الخطاب الافتتاحي للدكتور جون جرانج ديمابيور بنلقى انه الكثير من الوفود اللي كانوا جايين من المناطق اللي ذكرناها ده 12 منهم يتعرضوا لمشاكل، او الوفود دي كلها تعرضت لمشاكل ومات منهم 12 شخص في الطريق. المشاكل اللي هم يتعرضوا له بتمثل في انهم تعرضوا لقصف الجوي من قبل الطيران الحربيه للحكومه السودانيه والهجمات بتاع الجيش السوداني في الطرقات، ولذلك مات منهم 12 شخص. دكتور جون ذكر منهم الاسماء الاتيه، ذكر منهم ستيفن ثيونكول انيجون وهو من مقاطع بتاع جرن، وسلطان مجاك اديل من منطقه لواج بمنطقه توني، وسلطان لافينو كيري من منطقه فقيري مقاطعه نوملي، ورئيسة اتحاد النساء سيسيليا جوزيف واندرو كوير. دي الناس اللي استشهدوا في الطريق من ضمن ال 12، ودي الناس المذكورين في الخطاب. فده يمكن الحاجة اللي احنا نقدر نقوله كمقدمة للأهمية بتاعت هذا المؤتمر. طيب، المؤتمر انعقد زي ما ذكرنا من يوم 2 وانتهى لحد المزيد من التوصيات. حسبتم لقيتم كلهم 2، فممكن نمر عليه بواحد. هم عملوا السودان او اعلان السودان الجديد او اعلان ميلاد السودان الجديد، والاقاليم الخمسه ده بحر الغزال والاستوائيه وجنوب نيل الازرق وجنوب كردفان وعلى النيل. المناطق الخمسه ديل اللي طلعوا في ريزولوشن بانه ديل بيسموهم نيو سودان، على انهم كنيو سودان. ده في واحد. نمبر 2 في حاجه في التوصيات اوصوا بحاجه اسمه establishment of the National Liberation Council، اللي هو انشاء مجلس التحرير الوطني او القومي زي ما بيقولوا بعض الناس. وبيعتبر مجلس التحرير الوطني الجهاز التشريعي والسياسي للحركة الشعبية لتحرير السودان.
والجيش الشعبي لتحرير السودان. والمجلس ده المجلس 183 عضو تم اختيارهم من قبل الممثلين ل 28 منطقة أو 28 مقاطعة من مقاطعات السودان الجديد. فده رقم 2. 3 في التوصيات جاء حاجة اسمه Establishment of the National Executive Council اللي هو إنشاء المجلس التنفيذي القومي، وده بيعتبر الجهاز التنفيذي للحركة الشعبية والجيش الشعبي لتحرير السودان. 4 تكوين كانسل، ده في 4 اسمه قرر حاجة اسمه composition of the national هو establishment of SPLM regional من الهياكل الإقليمية للحركة الشعبية والجيش الشعبي للتحرير اللي هو ريفيو بين قوسين المانيفستو. 3 رقم 1 تفكيك النظام السياسي الظالم للسودان القديم. 2 التزام الحركة الشعبية لتحرير السودان بخوض الحرب والتحقيق حق تقرير المصير وممارسته من قبل شعب السودان الجديد المظلوم. 3 بناء المبادئ التوجيهية للحركة الشعبية والجيش الشعبي لتحرير السودان في تحرير الفرد والمجتمع من كافة أشكال الإكراه والقيود السياسية والاقتصادية والاجتماعية على 6 أشياء: 1 الحرية، 2 التنمية، 3 السعي لتحقيق السعادة، 4 تحقيق الذات، 5 ديمقراطية العدالة الاجتماعية، و6 حقوق الإنسان والمساواة للجميع بغض النظر عن الانتماءات الإثنية والدينية أو النوعية. ولما نقول النوعية أنوثة والميليتري التدريب بتاع الجيش والتنظيم حقته والسبل بتاع التصليح بتاع الجيش وإدارة شؤون الحرب بشكل يومي. فده من الحاجات اللي جوه في التوصيات. رقم 9 establishment of an independent judiciary. هم قرروا يتم إنشاء جهاز قضائي مستقل بيتكون من 6 مستويات. مستوى رقم 1 محكمة الاستئناف اللي هو بيسموه كورت اوف ابيل كأعلى محكمة بيرأسه القاضي الأعلى رتبة. 2 المحاكم العليا في كل إقليم بتاع إقليم السودان الجديد وبيرأس برضو القاضي الأعلى رتبة. 3 استاذ دين بيكون في الرئاسة بتاعت الو وبيرأس محاكم الاستئناف سامعني استاذ دين؟ بتاعت السلاطين بيسموه شرط مبني على الأعراف انت سامعني؟ السائل أو ما دين يعرف بالقوانين رقم 5 انت سامعني؟ بيسموه المحاكم و6 استاذ دين سامعني؟ آخر حاجة استاذ دين انت سامعني؟ السلاطين. ده 6 مستويات بتاع الجهاز 10 انت سامعني؟ في
في حاجه اسمه القوانين. استاذ DengDit ده يوك كده تعال راجع تاني، انا ما اعرف الشبكه بتاعك ماله. انا داير برضه داير نذكر المشاهدين المتحدثين بنقطه مهمه جدا، انه يا ريت كل زول منكم يركز على النقاط المهمه. تركزوا على النقاط المهمه في المؤتمر بتاعت شقدم، وكذلك في المؤتمر بتاعت رومبيك 2004. يعني سوري، اتمنى من كل متحدثين يركز على النقاط المهمه. DengDit باقي لك 3 دقائق كده ارجع، انا داير تكمل 3 دقائق بتاعك في النقاط المهمه. بعد ذاك انا الحديث عن المؤتمر بتاع رومبيك أنا هنا بنقوم نأجله، ندي كل فرصة للمتحدثين يعلقوا لنا عن المؤتمر بتاع شقدم، وبعد ذاك the next round will go to the Rumbek meeting in 2004. So أستاذ DengDit أيوك قبل ما ندي فرصة لمولانا إيمانويل تعراجع كده، يعني نتورك أنا ما أعرف نتورك فيه مشكلة تعراجع، وبعد ذاك أنا أدي فرصة لل السفير إيمانويل أجاوين. DengDit عنده مشكلة في الشبكة، خلينا نديك ال 20 دقيقة بتاعك، أو actually كان دين بغلو 3 دقيقة. أنا يعني يا ريت نركز في ممكن ناخد الزمن عشان نتزول يتكلم كويس، ممكن تاخد ال 20 دقيقة الأوائل ده، أو أنا قبل يفترض نعمله 15 للموضوع بتاع رومبيك فقط. يعني هسه ممكن نديك 15 minute ركز لنا أنا شو قدم. بعد ذاك the next round نجيب جنراليا النكست راوند، بعد ذاك هنا ممكن نمشي للمؤتمر بتاع رومبيك اللي هو انا شايفه ممكن ياخذ مساحه كثيره للنقاش. So take your time, Ambassador. No, thank you, Bajmahandis Edward. I don't even need 20 minutes. 20 minutes is too much for me. To be honest with you, there's nothing much we can say about the Chukudum, with the only exception that it was actually a new beginning. Is a new beginning in a democratic process of consultation within the SPLM. Last week, I talked about the objectives of why Nasser faction, or what became known as the coup of the Nasser faction, took place. And I said the 3 objectives of the Nasser faction was, one, was the issue of redirecting the policies of the SPLM and to move from the fighting for a socialist united Sudan to the right of self-determination. The other issue was the issue of democratization within the SPLM, because the leaders of the Nasser faction at that time felt that since 1983, since the formation of the SPLM, there has never been a democratic process or consultations as such, where people will air their opinion, their grievances, and also will give an evaluation, be it military or political or diplomatic, on how the SPLM is going, or how the movement is moving. So this was one of the demands. And the last one, of course, was the human rights issue. Now, the Chukudum convention, the first convention that came in 1994, came as a result of this correction and this call by the Nasser faction in 1991 for democratization process, which means the consultations, to take place within the movement. And as a result, the first convention of the SPLM was a success in terms of the establishment of civil administration, in terms of revisiting the political structures of the SPLM as well, and also, importantly, for the redirection of the political objectives of the SPLM, which is the adoption of the right of self-determination as one of the means, and also the popular consultations for the Nuba Mountains and the Blue Nile. So these are the achievements that was done through the convention, and that was the new beginning for opening up of a democratic process. But nevertheless, this was actually done, and will later come to Rumbek, because 94 to 2004 is almost 10 years. Within that 10 years, there was actually the SPLM relapsed back to the old ways of doing things, the dictatorial aspect of running it, and one-man show by Lady Torjon Garang de Mobior. So, Edward, I don't have much to say on the convention itself, just to say that it was the beginning of a new chapter. So you can go direct to the Rumbek. You can go to Rumbek, yeah, Ambassador.
اوكي ين ما انه تعليقات ان شكودم خلاص خلينا دي ين فرصة. something on شكودم then we can come and run back later on. Okay, that is very good. Thank you so much. General Yen, the floor is yours. أنا داير أتعلق separately. أفتكر DengDit أيوك عمل شغل جميل جدا أستاذ DengDit إنه أدى يعني ملخص الشرح للحصل بالضبط أدى تفاصيل. أنا أفتكر ده مثال لكم أنتم المتحدثين البعض لو عندك تعليق على شغلهم convention بعدها نرجع DengDit أيوك يكمل الموضوع بتاع شغلهم وبعدها خلينا نمشي للرباك. تفضل. أستاذ ديفيد DengDit أيوك قال الكلام المهم. بس أنا داير أعمل ملاحظات بسيطة إنه المؤتمر ده وإن كان ميكانيكي يعني بمعنى وإن كان مبرمج، يعني مبرمج بمعنى إنه القيادة عملت المؤتمر ده عشان تتأكد إنه ما في انفلات أو أي حاجة يعني تشيل منهم أي من السلطات. ده الحاجة اللي أنا قصدته، إنه مع إنه هذا المؤتمر كان ميكانيكي يعني وإن ما كان ديمقراطي بهذا الشكل المعروف، عشان كده أنا سميته ميكانيكي، إلا إنه بالمقارنة مع 10 سنين القبالة يعتبر هذا المؤتمر خطوة مهمة جدا نحو ديمقراطة يعني democratization بتاعت الحركة. يعني وين كانت يعني this is something relative عشان الناس ما تسيء الفهم. فلأول مرة يعني ظهرت حياكل واضحة للحزب، يعني الحزب اللي اسمه SPLM. يعني all this time كان الحزب ده في جيب كحزب. الحاجة اللي كانت شغالة عسكرتارية militarism، هذه العسكرتارية ياها غطت السنين دي كلها. وطبعا وإن جات شوية ديمقراطية relative democracy، لأنه أنا قلت مؤتمر ميكانيكي الناس ما ينسوا الكلام ده، هذا لا يعني إنه العسكرتارية انتهت. وداير أعلق على النقطة دي، لما الهياكل الحزبية اتكونت برضو هذا المؤتمر أسس لإدارات شبه واضحة. الإدارات زمان ما كانت واضحة، لكن المرة دي الإدارات بقى واضحة. ظهرت لنا بوما، ظهرت لنا بيام، ظهرت لنا كاونتي، وظهرت لنا إقليم حتى السنترال، يعني بوما بيام كاونتي ريجنال administration وسنترال administration. داير برضو أكد على إنه حق تغيير المصير ظهر بصورة واضحة لكن للمناطق المهمشة أو مناطق السودان الجديد، اللي هي ياتو مناطق السودان الجديد دي عرفت لأول مرة بأنها المناطق المحررة فقط، نقيض الكلام اللي كان موجود في المانيفستو الأول. ده كلام مهم. يعني المرة دي المناطق الأقاليم الخمسة الأستاذ DengDit تذكرهم هي اتحولت حسا لنيو سودان areas اللي هي المناطق المحررة. وبالتالي حق تغيير مصير كان على هذه المناطق. يعني الحركة أمنت بصورة واضحة كتابة، تاني ما نقاش ساكت طرفي، وهم أمنوا عليه وصدقوا عليه. وحاجة تانية اللي أنا داير أقولها هنا، بقت حاجة واضحة برضو إنه رئيس عنده نائبه، ونائب طبعا طلع سلفاكير في الجسم التنفيذي الأول بتاعت الحركة اللي هو NLC أو Executive Council، المجلس التنفيذي العليا. دكتور جون بقى رئيسه وسلفاكير طبعا بقى النائب. الكلام اللي داير أقوله on this regard
انه لما تمت التعيينات بتاعت الجفرنس بتاعت الاقاليم ده، لاحظوا انه الناس اللي تم تعيينهم ده كلهم كان ناس انت ما ممكن تشك في ولاهم لدكتور جون. اقليم جنوب كردفان كان الحاكم فوقه كومراد يوسف كو مكي، ابو جون سامر ابو جون كباشي، وبحر غزال دانيال دين، وجنوب النيل الازرق ده مالك عقار ايري ايير ولا ايري I don't know. المهم الله يساعد. النواب كمان واضحين شديد، نائب بتاع يوسف ده اسماعيل خميس جلاب اللي انا قلت قبل كان الغايد، كان ماسك الغايد ثاني بتاع الجبهه الرابعه مشاه، وبعدين على النيل ده ديفيد وال بالاك، وجون وكوك من النائب بتاع ايكوتوري اللي سامويل ابو جون، وبحر غزال تشوردين مارين، وساوث بلو نايل ما قالوا عنه to be appointed later on. طيب انا ليه ذكرت الحته دي؟ انه عشان ناكد على ميكانيكيه، الناس ديل ولاهم للدكتور جون ما فوق 1 2 3، وديل الناس اللي وقفوا معه عام 1991، وبالتالي عشان ياكدوا انه السياسات تمشي بطريقه ميكانيكيه لا فوق شمال ولا يمين، تم تعيين هؤلاء. ده الكلام المهم الممكن نقوله، ولكن السؤال الممكن نسأله أو هلو؟ Yeah, continue. Yeah, واصل. Yeah, continue. It's good. سامعني كده أستاذ إدوارد؟ واصل يا نينا سامعينك، واصل يا. Continue. واصل. أوكي سامعني يعني؟ سامعينك، واصل يا. لأنه فيه هجوم شديد يعني. أوكي. فالحاجة المهمة يعني انه نحن وي كان سي انه المؤتمر ده احسن شويه اقلها، يعني مجرد اجتماع لا يعني الديمقراطيه بالضروره، يعني مجرد اجتماع لا يعني الديمقراطيه بالضروره، حيث انه الديمقراطيه المعروفه بيكون في التداول بكل حريه ما فوق قيود، زي ما ظهرت يعني في شكل الميكانيكيه بتاعت المؤتمر ذاته، انه عد له كيف بعنايه عشان يحقق اهداف معينه مخطط لها زي ما هي، بحيث انه ما يكون في انفلات واحد. نمرة 2 ما يكون في تشويش للقيادة الموجودة، وخاصة انه ممكن يكون في تشويش ومندسين يعني بهذه اللغة من الناس بتاعت 1991 او اي مجموعات اخرى خرجت عن الحركة. ده طبعا ده التفكير اللي كان في هذا المؤتمر، ولكن مع هذا لازم برضو نقول الجانب الايجابي لهذا المؤتمر انه كان نقطة كويسة and it was okay يعني. فده الكلام اللي انا ممكن اقوله من هذا الجانب، لكن لما نجي نرسل بعدين المراجع للناس هيمشي يلقوا كل المقررات بالتفاصيل، ما بنقدر نقولها كلها now because الزمن يعني ما كافي، لكن they can go back to reference اللي هنرسلها زي ما اتفقنا في نهاية بتاعت هذه المداولات. شكرا. يا شكرا جزيلا. خلينا DengDit أيوك، انا دايرك تلخص in 5 minutes. انا دايرك تلخص اخر كلام عندك قبل عن المؤتمر بتاع
شكدم كونفنشن. بعد ذاك نمشي لمؤتمر بتاع الرومبيك. تفضل استاذ دengDit أيوك. انا كنت عامل عرض كده سريع مختصر للتوصيات او ريزولوشنز بتاع المؤتمر، وهم كلهم 22 زي ما انا ذكرت. انا قصدت نعرضهم واحد واحد من باب تمليك، انه يعني الناس تسمع بالضبط كده. فانا وقفت قبل في رقم 10 اللي بيتكلم عن الغاء القوانين بتاعت 1984 الخاصه بالجيش الشعبي والحركه الشعبيه لتحرير السودان. والقوانين ده كانت عباره عن قوانين بتاعت تأديب والتهذيب لاعضاء بتاعت الحركه والجيش الشعبي لتحرير السودان. في بعض الناس بيقول انه القوانين ده ما كان مقصود منه التأديب او التهذيب، انما كان مقصود من القوانين ده التنكيل، وانه تم تطبيق هذه القوانين من باب بتاع الكيد السياسي. ده طبعا ده راي وده الجدل الماشي حول القوانين. ثم انا ذكرت حاجه عن السياسه الخارجيه للحركه وموقف الحركه في حل النزاع والوحده consolidations of unity. ثم بعد ذلك المؤتمر كان بيتكلم عن انه يكون في برنامج بتاع التعبئه بتاع السكان الموجودين في منطقه بتاعت نيو السودان، انه يشاركوا في الكفاح. وبرضه اتكلموا عن المشاركه بتاعت الحركه الشعبيه او عضويه الحركه الشعبيه في NDA اللي هو التجمع الوطني الديمقراطي، واتكلموا عن المشاركه بتاعت النساء في حرب التحرير. وده تقريبا اول مره انه الناس يتكلموا بشكل واضح زي ده عن النساء او عن وجود النساء ودورهن في الحركه الشعبيه تحرير السودان والجيش الشعبي تحرير السودان. وبعد كده في حاجه ثانيه لازم نركز عليه، ان هم عملوا المنظمات التابعه للحركه الشعبيه. من المنظمات دي او من المنظمه بتاع الحركه الشعبيه بيسموه SRRA اللي هو سودان ريليف ريهابيليتيشن اسوسيشن. ده منظمه تم انشاؤه بموجب هذه التوصيات، والمنظمه دي قاعد اشتغلت مع منظمات دوليه اخرى في تقديم الاغاثه للمتضررين بالحرب في المناطق المحرره. وبعد ذلك في نقاط ثانيه انا ما اذكرها ثاني، لانه انا شايف الاخوه بعد ما البث بتاعي انقطع ذكروا يعني زي انشاء اداره مدنيه في نيو السودان واللي تم تعيينه. فده الحاجات اللي جات في تشابتر 1. اما في تشابتر 2 فبتلقوا ده قرارات بتعيين امناء بتاع الامانات بالمجلس التنفيذي القومي، وقرارات بتعيين الحكام ونوابهم. واشكر الاستاذ يين لانه عرض برضه لنا الحته دي. وبعد كده جاء القرارات بتاع تعيين اعضاء مجلس التحرير الوطني، ده في الشابتر 2. اما في الشابتر 3 بتاع نفس التوصيات فبتلقى انه في حاجه بيسموها الترتيب البروتوكولي العام بالحركه الشعبيه وجيش الشعبي تحرير السودان. والترتيب البروتوكولي طبعا على حسب الاقدميه او على حسب سينيورتي، بالنسبه للناس اللي قاعدين في مؤسسات عسكريه او مؤسسات سياسيه او مؤسسات يعني مدنيه زي منظمات، يعني يكون في بروتوكول. وقاعد هناك برضه في الحاجات ده ممكن الناس يراجعوه. لكن الشيء ده اقوله فيما يتعلق بالمؤتمر بتاع شكدم، لانه النقاش بتاعنا ده هو نقاش بيضع الحركه الشعبيه والجيش الشعبي لتحرير السودان في الميزان زي ما موجود هناك في العنوان بتاع الندوه. والميزان عنده كفتين، يبقى الكفه الاولى هو الخطاب السياسي المطروح بتاع الحركه الشعبيه في الكفه الاولى، وفي الكفه الثانيه الواقع السياسي المعاش. وبعد كده لما نتكلم في الاثنين ده بنقدر نعمل تقييم كويس على هذا الاساس، ونقدر نصدر حكم كويس للحركه الشعبيه. لكن انا داير نختم كلامي باسئله. هل عاشت الحركه الشعبيه والجيش الشعبي لتحرير السودان وفقا لخطابهم السياسي المطروح
في التوصيات بتاع المؤتمر القومي الأول المنعقد في شقدم؟ دي السؤال رقم 1 بنطرحه. سؤال رقم 2: هل تمكنت الحركة الشعبية وجيش تحرير السودان في تفعيل الحياكل والمؤسسات والمنظمات اللي تم إنشائها بموجب التوصيات بتاعة المؤتمر؟ هل التزمت الحركة الشعبية لتحرير السودان بتنفيذ الترتيب البروتوكولي زي ما جاء في التوصيات بتاعه؟ ولا كان مجرد يعني هبر على ورق؟ برضه من السؤال: هل التزمت الحركة الشعبية بمسألة بتاعت مشاركة النساء في حرب التحرير وفي سلطة؟ تاريخيا كلنا بنعرف انه كان في حاجة بسموها كتيبة بنات زمان، فده يمكن ده دور المرأة، فالنسوان موجودين من الأول وكان لهم الدور المطلوب. فالآن قضية بتاعت المرأة في تكوين الحكومة الأخيرة بالذات جانب بتاعت الفكير كان في جدل، أنا شايف الناس بيتكلموا في الموضوع ده، فده برضه جانب محتاج يناقشوه كويس. يمكن نطرح آخر صور: هل التزمت الحركة الشعبية لتحرير السودان بتحقيق حق تقرير المصير للشعوب السودانية المظلومة في المناطق المحررة؟ ولما نقول المناطق المحررة دي الخمسة اللي نحن ذكرناهم قبل، كويس؟ ويبدو انه الحركة الشعبية ما التزمت بتحقيق حق تقرير المصير لكل الشعوب دي عدا شعب بتاع جنوب السودان، لانه في السي كلنا نذكر انه شنو؟ جبال النوبة والنيل الازرق ادوهم حاجه اسمه حق المشوره الشعبيه، يلا الجنوبيين هم اللي ادوهم حق تقرير المصير، ولكن حق تقرير المشوره الشعبيه لشعبي جبال النوبه والانقسنه ما تم. فالمساله بيشبه زي غشهم، والحكومه في الخرطوم ما التزمت بالموضوع ده، فزي عمليه بتاعت خيانه. ولو انتم بتذكروا كويس في زول كان اسمه تلفون كوكو ابو جلحه، كان بيكتب مقالات في جريده بتاع الراي الشعب في الفتره الانتقاليه بتاعت 6 سنة، وكان بيقول انه الحركه الشعبيه لتحرير السودان وجيشها عملت خيانه للشعب بتاع جبال النوبه وللشعب بتاع النيل الازرق. ليه؟ لان ادوهم حاجه بسموه حق المشوره الشعبيه، حاجه كده ما مفهومه، وفي النهايه الحكومه السودانيه رفضت الكلام ده، والحركه الشعبيه خلال ال6 سنوات على الفتره الانتقاليه ما عملت دفاع لحق المشوره الشعبيه للشعب الانقسنه والجبال النوبه زي ما عملت الدفاع لحق تقرير المصير للشعب بتاع جنوب السودان، وده جاي يتحقق في 2011 يوم 9 يناير. فده يعني بعض الاسئله الواحد داير يطرح عشان نحن نقدر نناقش كويس، لكن بتفق مع الاخوه انه المؤتمر ده كان نقطه بتاع تحول، وده كان خطوه كويس في التاريخ بتاع الحركه الشعبيه. اخر حاجه داير اقوله انه ليه المؤتمر ده جاء بعد 11 سنه. لو بتذكروا الناس اللي انشقوا من الحركه الشعبيه سنه 91 يعني بالتحديد دكتور لاماكون كان من الناس اللي بيطالبوا انه لازم يكون في اجتماع بتاع القياده، الى انه المطالب بتاعته بعقد اجتماع بتاع القياده ما نجح كويس، لذلك يعني اصيبوا باحباط تقريبا، لانه هم شايفين الامور بيدار بانفراديه، وبالتالي قرروا انه يكون عندهم حركه مختلفه براهم. فخلال 11 سنه ده في تفرد بالقرار وفي تفرد بتعيينات، يعني في انا همشي بعد شويه في الموضوع بتاع الرومبيك، في المينت بتاع الرومبيك بتلقى انا داير اوقف، بتلقى جانب بس داير نشير له انه في قيادات عندهم اصوات في التقرير بيتكلموا عن اتخاذ القرارات بشكل فردي، فده الادى لانه الاجتماع ما يقوم طوال الفتره بتاعت 11 سنه اللي هو الاداره بتاعت الحركه بشكل هادئ. شكرا. شكرا جزيلا.
قبل ما انا امشي قدام انا سالت السؤال ده قبل انا داير الحمد لله انت استاذ دengDit ايوك انت علقت فوقه انا كنت داير Ambassador Emmnuel Ajawin وجنرال Yien to make a comment on it. Actually, why did it take 11 years for the movement to hold the convention in actually April 1994? هل مثلا سفير إيمانويل أجاوين ويين ماسيو انا دايركم جنرال Yien دايركم تعلقوا على الحته ده اللي هو لو انتم لاحظتوا المطالب بتاعت الناس اللي اعلنوا اعلان بتاعت ناصر الخيارات بتاعت ناصر دكتور رياض مشار لاما كولا جاوين واخرين من القيادات الغيارات دي كان بتشير انه الحركه الشعبيه اصبحت يعني زي ملك لدكتور جونجرن او حركه شعبيه تدار بطريقه وحاديه من قبل دكتور جونجرن ابتداء من طريقه بتاع اتخاذ القرارات داخل الحركه الشعبيه وكذلك ايضا حتى الطريقه بتاع التدريب بتاع القيادات الحركه الشعبيه الناس اللي بودوم في خارج القرارات التاريخيه والمهمه وكذلك لو انتم ملاحظين انا داير Yien برضو يعني بالذات جنرال Yien وإيمانويل تعلقوا فوقه التحولات الاقليميه لو انتم لاحظتوا التحولات الحركه كانت حركه ثوريه وكان هنالك كثير من التحولات الاقليميه بتحتاج انه حركه تتأول في او تتمرحل مع التطور الاقليمي والمحلي في الخطاب السياسي وصياغه الايديولوجيه الحركه الشعبيه. ده كله هنا ما كان في اجتماع بتاع القياده. معناه الحركه دي كان بيديروها كيف؟ قرن ده كان يعني في رايكم كان كذا. خلينا نبدا مع السفير إيمانويل أجاوين وبعدها نجي تفضل امباسدور. No, thank you, Edward, for this pertinent question. لأنه أنا شايف هنا في ناس خلاص بقوا بننغنغ وقالوا نتكلم عربي كتير وما في إنجليزي. Yeah, speak, yes. But let me speak in English so that we could balance. You know, the question is pertinent, Edward. Why did it take 11 years for the SPLM to not only to meet, but to actually establish the structures, General Yien said, the structures of the SPLM, and also the civil structure for the governing of the liberated areas? Why did it take 11 years? You know, Dr. John, when I said last week that Dr. John, he was a tactician and a strategist. Why do I say that? Dr. John was careful of not losing the leadership of the SPLM. That is one. He wanted always to be the one controlling the affairs of the SPLM, you know, bigger or small. The other issue Dr. John was conscious about is the influx of the intelligentsia and the intellectuals from South Sudan, be it in the army or politicians, who have come in their hundreds to join the SPLM. And if you open up the space, some of these politicians are more shrewder than he is, you know. Therefore, he will feel threatened by these guys. That's why, if you look at the history, and then later on we'll talk about Rumbek, when we talk about the Rumbek meeting, Dr. John, at the initial stages of the movement, he ensured, or he made sure, that the so-called potential enemies, or those whom he has perceived to be political threat to him and military threat to him, he eliminated them. He used Carbino, he used William Nyon, and he used Salva Kiir to eliminate his political opponents, those whom he thinks that at least, you know, they could you know, outdo him or outshadow him. And those of Benjamin, the guy who Ayok, who got killed in Addis Ababa, those of Francis Ngor, and many more, you know. So Garang wanted to have an absolute power. Now, the other issue that Garang was not confident about, and this brings us to the ideological aspect of the SPLM itself. Garang, he was a unionist to the core. Garang believed in the unity of the Sudan on new political dispensation. But also Garang believed that this unity or this new political dispensation of the new Sudan can only be achieved when he is a leader. Okay? So he put himself as the person, the Messiah, that will deliver the message of the new Sudan. So as such, he became the SPLM project
rather than becoming a national project, going to continue to own it as an individual project. That is why in 1991, the leaders of the coup of Nasser complained about this of one leadership, one person determining everything in the SPLM. Again in 2004, his comrades again would raise this issue. So Garang wanted to link the unity of Sudan on new political dispensation to his leadership. Now, what Garang also failed, and that's why he was very careful about, having this democratic process in the SPLM, Garang failed to actually transmit or to allow the ownership of the new Sudan as an ideology by the SPLM cadres. Yeah? What do I mean by this? Majority of the SPLM fighters, especially from South, were separatists to the core. Despite the years that has passed by in the movement, they continued to believe in that South Sudan is what they want, is the independence of South Sudan, regardless. So Garang felt that if you open up democratic process, and democracy, we are not saying in democratic classic sense of a government that is democratic, but we are talking about consultations, where decisions are based on consultations. If you open up that chapter, the separatist voices within the SPLM, which form the majority, will have their day, and that will contradict his agenda of the new Sudan. Therefore, the man wanted to ensure that the idea of new Sudan, which he believes himself and few individuals around him, should not be threatened by anybody. Which means they should not even allow democratic or consultations on main political issues or diplomatic issues within the SPLM. To me, these are the just simple reasons. The power of maintaining the leadership in his hand, with an iron fist, one. Second, the issue of ideology. Garang did not feel that there are enough people within the leadership of the SPLM that believes what he believes in. He realized Junubin are just paying a lip service, to his new Sudan agenda. The majority of them, Garang knew them well. Then they are separatists to the core. So, therefore, he was very, very careful not to open up debate so that he could have a change on the ideological trend, and not also to share power with those whom he perceived to be a threat to his leadership. This is just in summary. Thank you so much. Thank you so much, Ambassador Emmnuel. Let's also give floor to General Yien. Nasmalek, تعليق بتاع General Yien. ين سليقة كويس، ين سليقة أحسن. اوكي ين ماثيو تفضل يا خليها من دون ما خطينا في وضع. الله يخليك. تفضل يا الله يخليك. Actually, the SPLA that was anchored on the quasi-Marxist manifesto, predominantly political economy, dialecticism, and historical materialism, would have found a lot of challenges in instilling these ideas into the minds of those who are just after independence and separations of South Sudan, people who just have got a problem with Jalaba. John Garang knew this. What would he tell the people? Even the political schools that were found around Ethiopia, they were just meant to take certain elements from the SPLM to teach them these ideologies. And I believe some of them came back with nothing, because I don't know, how would you convince normal people to perceive something called political economy, dialecticism, and historical materialism? So this was actually a challenge, and Dr. John knew this. This is one. Number two, it would bring him problem with those of Mengistu and the comrades around the region. Of course, the comrades around the region, they were known. His colleagues in Dar es Salaam and some of them,
because Garang actually was a friend to the communists, even though a Marxist. It was not necessary for anyone. You see, you can be a socialist and unnecessarily belonging to any of their physiques, political physiques. It was unnecessary for him. But as somebody who comes from that Pan-Africanism, it was also another challenge for him to maneuver all around. But then let us see one thing here. Even by that time, there were some of our comrades from Nuba Mountains and from the Blue Nile who were fighting in South Sudan. You see, but then the ideology of the SPLM was not something that was to be felt by anyone in terms of its ambiguity and in terms of its behind agenda. And when I say behind agenda, the regional agenda of getting arms. Now, these are just speculations. I'm just giving analysis because Dr. John could have told us exactly what was it. However, he's saying something, his colleagues in the arms are saying something, especially in 1991. When they came out, they gave their own reasons. But again, let us ask ourselves, was Garang doing these things alone? No, there were so many. Kwalmanyang, for example, was supporting him. Carbino was supporting him. William Nyon was supporting him. But I have a father in the struggle or grandfather in the struggle, or dialecticism or historical materialism. But he supported Carbino. He supported everybody. Imagine Bashmuhandis Edward. فدي مشكلة حقتنا على الدوام. فهل the question was, these leaders, were they matured enough about actually the political discourse of the SPLM or within the SPLM? No. These are people also who had their own inner unconscious manifestos. Everybody has his own manifesto. يعني كان أي زول عنده البيان التأسيسي حقه جواه. عشان كده السلفاكير فهموا للسودان الجديد ده كلام. ويليام نيون ده أنا غايته لكن الناس اللي عارفينه واللي كانوا جنبه يساعدونا. هل الزول ده استوعب يوم إنه السودان الجديد ده شنو ولا الماركسية دي شنو؟ ده زول طلقة بس، كلامه بس جلابة، منفسته حقه جلابة وطلقة. أما أبونا برضو كربينو كربينو النسيبي بالمناسبة، ما تضحك يا إدوارد، فأنا لازم أقول أبونا أنت أوكي. فلازم، فهل صحيح أبونا كربينو فهم السودان الجديد ولا الوحدة الطوعية ولا هذه الماركسية اللينية؟ ديل النماذج، خلي الناس ديل الخريج كل من ينجوك ده الناس بتاعوية ساكت. هل هو فهم الماركسية؟ أنا الأسئلة ده بالمناسبة ما قاعد شخصي، لكن أنا داير أقول الكلام ده عشان نحن نقدر نحلل إنه ليه الاجتماع ما قام. ما ده واحد من الأسباب. الزول اللي بيطلب الاجتماع يا أستاذ إدوارد ده الزول بيعرف إنه في هذا الاجتماع بنلقى أفكار تانية من ديمقراطي، لكن ناس زي ديل انت يا اخوانا نخلي جون قرن يا اخوانا، ما كل حاجه نخطه في راسه. هو قاعد مع بشر زي ديل ذاته كارثه. الراجل عرف بس يا اخوانا كشف الفيلم. Now for him to call the meeting, who will make the discourse? It would just be between him, Dr. Munu, and the thing will end up. لكن طبعا of course there were of course fears of leadership. In my opinion, there were fears of leadership. يا تو leadership ده الكلام اللي ذكره السفير ايمانويل قبل شويه. يعني ما ممكن زول يقول لي دكتور جون ما كان خايف، لانه هو يتقاتل مع ناس في موضوع القياده. فلو عملوا مؤتمر عشوائي
ولسه في خلايا بتاع انيانيا، يتذكروا الكلام ده، لسه في ناس متعاطفين مع انيانيا القتلهم كواداتيم وسامويل جايتود ومنو وقد نذكر اسماء كثيره. ده برضه كان الرجل يعمل حساب، وده ذكاء بالمناسبه. ده ذكاء، ما ممكن الرجل الباب اللي بيجيب الريح سده واستريح. ده كونكلوجن بالمناسبه، الباب اللي بيجيب الريح. دكتور جون بس ما عمل اجتماع لانه ما يتاكد، لما تاكد انه الريح ما جاي عمل مؤتمر ميكانيكي، لكن انا ما داير ارجع للموضوع ده عشان ما نضيع زمنك. عمل مؤتمر عشان يقول للعالم انه نحن شعب ديمقراطي، وصادق المهدي اشار لباقي حاجات طبعا في رساله حقته، وان عندنا ملاحظات في كلام بتاع صادق المهدي، يعني قال باقي حقائق ولكن هذه حقائق اريد بها باطل. لانه الحقيقه الماثله هي حاجه ولا حاجه ثانيه اللي هو بيعملها، لكن على الدوام انا دوما بفتكر انه قيادات الحركه العليا دوما في تنظيماتهم على مر التاريخ هم ما بعيدين من الدمويه، ما بعيدين من الاستبداد، وما بعيدين من الخوف بانه فلان ممكن يشيل منه منصبي. وده السبب بالمناسبه، واحد من الاسباب برضو اللي ادى لازاحه بتاع الدكتور لاماكول، ودكتور يك فصلوا طوالي من دون ما يشاور اي زول. التحليل الحقيقي هو كان خايف. وهكذا مهما تجيب منه استاذ ادوارد، لو يتكلمنا حسي هؤلاء الاباء او هؤلاء الاجداد، لانه في باقين منهم اجداد بالمناسبه، يعني في ناس قريبين ولدوا من الاربعينات ولا 30. ين انا افتكر تعليقك ده سليم جدا. وقبل ما نمشي للمؤتمر بتاع رومبيك انا داير لو في دول من المتحدثين عنده تعليق، لكن انا داير اسالك سؤال وانت تستمر. هل يا ين يعني كلامك ده انا بيتفق معك، انا شخصيا ده رايك كشخص، هل سلفاكير ده هو كان فاهم مشروع بتاع السودان الجديد؟ وهل هو كان جزء من المؤتمر بتاع شوكودوم؟ ولا هل هو برضو يعني زي باقي الجماعه؟ ولو هو ما كان فاهم مشروع بتاع السودان الجديد، ليه دكتور جونجرن عينه كنائب بالنسبه له؟ تفضل بعدها ممكن يدي بعض الناس يعلق. هو ده سؤال تساله يا استاذ ادوارد. انت عشان الاجنده حقتك تمشي قدامها لازم انت تعين المطبلاتيه اللي ما بغلطوك. ما انت ما ممكن انت تعين لك زول يمشي يجيب لك مشاكل. ده سؤال تساله عليك النبي. والله يا نعمل حسابك خلاص. ما دي حقيقه. سفير فنحن الرجل ضمن النائب حقه، هو نائب بالمناسبه، ضمن النائب حقه تاني ما في كربينه قدامه، كربينه من بحر غزال تاني ما في منه. ولما نجي للمؤتمر بتاع درومبيك بعدين هتجي تشوف في خطاب حقه ذاته هو قال شنو. لكن بالمناسبه في علم النفس انت لو داير تحلل زول يا استاذ ادوارد، استدل شويه بحاجه بسيطه. تفضل يا. انت في مصادر انت ممكن تحلله فوقه. يعني مثلا نجيب مثال، لو انا قلت والله اي حرامي انا بضربه طلقه، وفي زول انت قلت الكلام ده وفي زول رفع يدينه سنبله قام قال انا ما حرامي، ده طوال في سايكولوجي بدي كلام، يعني اللي في بطنه حرقص براه بيرقص. شفت كيف؟ الخطاب بتاع زول والسلوك الخارجي، السلوك ده بالمناسبه سلوك ده طبعا ممكن تكون مكتوبه او مسموعه او مرئيه. ده طوالي بيفسر انه هو اريو يا استاذ ادوارد. فاذا الناس ديل انتهوا وضمن منصبه تاني عنده مشكله مع دكتور جون، خلي الدكتور جون يوديكم المركزيه، يوديكم وين؟ ما ديل كله دكاتره بتاع ويي. انا افتكر انا داير اوقف هنا وادي ادي فرصه لمولانا ايمانويل، ولو برضه استاذ DengDit ده يوقف له عشان قدام انه تعليق. لكن في نقطه مهمه جدا سيد السفير ايمانويل واستاذ DengDit ايوك في كلام اللي قاله ين، اللي هو واحده من الاسباب في الرؤيه بتاع ين اللي خلى الدكتور جونجرن ما يعقد المؤتمر. طبعا زي ما انتم عارفين انه 3/4 من الناس ديل فيهم منهم انفصالين،
وفيهم ناس يعني ناس الله ساكت، وزر لو كان عمل مؤتمر كان بقولوه في رقبته، لانه هو قال اني انا خطط في المعارك واننا لسه ما اسسنا موفمنت ولا نقعد نجيب لنا ناس ما فاهمين اصلا ولا بيفهموا ماركسيه ولا السودان الجديد ولا السودان الماني ديمقراطي ولا وات ايفر. سيد السفير ايمانويل اجاوين، انا كنت سالت برضه انه مثلا يعني هو جاوب بكل الصراحه السبب خلى دكتور جون جرن انه هو يعني يجيب سلفاكير، لكن in other way in opposite direction also انت بتشوف انه ده برضه ده كان فيه خلل، لانه جرن قدر ياسس يعني بطريقته ده مثلا انه كون يشوف انه مثلا يعني القيادات المتعلمه زيه ما داير يخش معاه في اجومنت لانه عنده فهم معين داير يمشي به، لكن برضه كان عنده تاثير على مسيره بتاع الحركه الشعبيه والتاريخ بتاع الحركه الشعبيه. وبراكم الليله الواقع انتم شايفينه في الجنوب ده شاهد على خطا ارتكبه جون جرن قبل تقريبا يعني 30 سنه. سيد السفير ايمانويل تفضل. No, thank you باجمهندس. أولا English yeah. Thank you. First of all, you know, I may have a different understanding and different interpretation to what General Yien said regarding sulfur. But I would like to say not only sulfur, هو البقرة ما ضربت معه. جنوبين كلهم تطربع الناس مش الحركة الشعبية. If you ask yourself, from last week, I think I had an analysis when I said whether SPLM was a socialist movement per se or not, you know. And when we look at it, and we look at the pillars that form a socialist movement, which means you need to have the proletariat, the peasants, and so forth. You don't find them. You don't find them in our society today called South Sudan. We have not yet reached, even when Sudan was one, we have not yet reached what we call the class struggle. You know, we have not reached class struggle within society, where there's a struggle between the bourgeois, the proletariats, and the peasant, and so forth. The our society is still at the basic infancy of what I call the socio-economic development. You know, they have not even reached a class yet. We are still at this primitive level of human development. So the masses that came and joined the movement in their thousands, you know, they did not join because of their love of New Sudan. They did not join because they believe in socialism. They did not join because they're communists. No. They joined because they knew one thing. Arab was the enemy. And even leave alone even the question of Arab, who among the thousands who have joined Bielfam that really understood the oppressive policies of the Arab regime? I said it before. The more, for example, from Barghazal, from northern Barghazal precisely. When they came because of Moralin. They wanted to get guns to go and fight Moralin. They heard in the radio, you know. Now, whether that Selah or that Garang stand for a socialist Sudan based on new political dispensation, they can mark Kabira. They never understood that. Whom they knew 1 + 1 is 2. So Garang, Denkawe, or Junubi, or the Jalaba, best. Okay? They came to get their guns, they're saying they're going back to fight the Moralin. And Garang told them, no, Concord, you know, you cannot go and fight Moralin. It's no longer Moralin. Arab is the main problem, you know. So let's deal with Arab first, we'll deal with Moralin after. That was also a shock to them because they already have their guns. But they came and joined under wrong assumption. The same thing I said with some fighters, you know, of Gerard, for example, you know, Koryom, mostly from Bor. Many of them came because they were tired and frustrated by Murle, cattle wrestling and all this. Jaish and Siru Salat at Murle, land the third Garangja, or the Waledum. Okay, Garang, Waledna min Bor, now we are safe from Murle. Fisela for Bielfom, Fisela for Bongo. They went. Siru Salat, Salat did Munu, did Murle. Fi Haramia, as we say, Fi Haramia, طلع من سجون بتاع نميري. They came and joined the political outfits, remnant, you know. يعني كان مسموهم الرياكشنريز اللي كانوا وزراء زي ما نكون ناس جيمس تومبرا or whatever. They came and joined also. So people join SPLM with different political ideologies. Yen is right that Garang fell. Maybe this political dialectics, the communist and socialist dialectic, may not be appropriate. As I said earlier in the last week, I said
Garang was a political opportunist. I'm not insulting him. Garang was a political opportunist. He used the socialism so that he can get support from the Ethiopians and the other compatriots, or the what Yien called Pan-Africanists, to support him. You know, now we know well Garang knew the society in South Sudan that the condition for a socialist revolution is not there, but he was using this to gain arms and to gain support. You know, now come to Salva Kiir. Okay, Salva Kiir, I don't believe he had understand the dialectics of the socialist dialectics or communism, or the issue of history and materialism. Okay, but one thing I think he understood very well, and given that he was a Anyanya soldier before, you know, we could just deduce from that also he was a separatist. Perhaps I've never seen him altering during the time of liberation that he was a separatist. But you will give him that credit that he was a separatist. Okay. Now the question arises that why did Salva Kiir keep quiet? Of course, Kiir was playing cool. He was very junior to many of the SPLM senior officials like Arab Thorn. He was junior to William Nyon. He was junior to Carbino. He was junior to many. Okay? He did not have the confidence yet, you know, to sell Garang into you are wrong. So the man was biding his time. He was biding his time. Now, if I look at it from the classic opportunistic aspect, you will give Salva Kiir 100%. Because of all the people you had in the SPLM, Kiir being an opportunist in terms of not raising his views, not approaching Garang aggressively, always seemed to be supporting Garang until 2004. He got the confidence of Garang, and Garang was trusting him that Kiir can do the dirty job for him, and Kiir is not a threat. He may call him a useful idiot, but he was not an idiot at all. The man was buying his time, and as a result of his patience, he's now the president, isn't it? I mean, we can disagree with a lot of things with him. I'm just trying to give you that Kiir also played his card right, because he read the atmosphere correctly. He knew the mentality of Garang, that if you oppose Garang, you are dead. Okay? Him and Carbino and William Nyon, they're the one who used to execute people. So out of Garang Babalap. So he played it cool. He played it cool until his time comes. Okay? And he did it rightly. He played it cool in that situation. So, yes, Kiir may not understood or understand the dialectics of socialism. SPLM was not even a socialist movement. I even doubt Garang Zatu was a true socialist, by the way. Okay? And with the small words like Bujuwazi, Umar, Shunu, and I doubt that Garang even comprehended and understood the classic, you know, interpretation of classic Marxism or socialism. Okay? He was only using it to gain the military and political support from the region. So this is my answer to you, Edward. General Yien Mathew, I want you to make comment, then I'll go back to Ustaz DengDit because it's kind of take and give. So what are you saying, General Yien, about just what have been said by... It's okay. أنا ما بهمني في حاجة بقدر ما إنه معروف إنه الحركة دي أصلاً هي دموية ومستبدة وديكتاتورية وسلوكهم ده هم جابوها من غابة لحد الدولة وبكتلوا في المساكين. يعني ده الجانب الدايرين نكشفه. الجانب الثاني قالوا أستاذ دين، ده الجانب المهم في كلامنا ده، هو إنه أصلاً عندنا ميزانين، خطاب الحركة زائدا الواقع المعاش. الكلام اللي هم بيقولوا سواهم ديمقراطيين ولا ما ديمقراطيين، هل هم نفذوه في أرض الواقع؟ ده الكلام المهم للمشاهد. نحن التحليلات ده طبعا أي زول بيقول كلامه ده مع تحليل، لكن المشاهد عنده المقدرة إنه يختار اللي بيعجبه وفقا للكلام اللي بيتقال. فما يعني ما فرق معي. شكرا جزيلا. استاذ دengDit أيوك، نديك فرصه بعدها غادينا نمشي في مؤتمر تاع رومبيك. استاذ دي عندك تعليق استاذ دengDit؟ يا انا بس ما هقول كلام كثير، لكن بس لو عايز اعمل تعليق في الكلام بتاع استاذ يين وايمانويل، انه يا جماعه كان في فرق كبير بين قرن
وناس زي سلفاكير وكربينو وكوانين وويليام نيون وقيادات تانية كانوا موجودين مع قرن. قبل كده سألوا منصور خالد، قال له في لقاء تلفزيون، قال له الفرق شنو بين قرن وسلفاكير؟ وعشان منصور بيحترم سلفاكير قام جاوب السؤال بذكاء وبدبلوماسية. قال انه الفرق بين سلفاكير وقرن انه قرن كان زول مهموم بقضايا فكرية، لكن سلفاكير هو رئيس دولة. فقرن كان زول فكري من جواب بتاع منصور. دكتور جون قرن زول بتاع افكار، زول بتاع التكتيك، زول بيعرف يعني يحقق حاجاته كيف. اما سلفاكير له ادوار، نحن ما بنقول انه ما ناقش حاجه، له ادوار ثانيه، يعني زي عسكريا قدم دور، الدور بتاعه في الاستخبارات هو قدمه، لكن هو بس كان زول مطيع لدكتور جون قرن لانه شاف ده القائد الممكن يحقق الاهداف اللي هم بيقاتلوا من اجله. عشان كده لو بتتذكروا في الحركه في الحلقه الاولى كنا قاعدين نسال انه سلفاكير هو كان بيقاتل من اجل السودان جديد، ويليام نيون كربينو كوانين كان بيقاتلوا من اجل السودان الجديد. انا شخصيا قلت لا، دير سفريتيز within the movement، لكن هم مؤمنين بجون قرن القائد لانه هم ايدوه من البدايه. فحتى الدكتور لاما كول في واحد من الرسائل بتاعه لرياض مشعر هو قاعد بيوصف سلفاكير انه هي ذا ستوج اوف دكتور جون قرن، لانه سلفاكير كان امين جدا للحاجات جون قرن كان بيطلبوا منه او بيقولوا له الاوامر اللي بيجي منه. فالفرق كبير جدا، وانا اتفق مع الاخوين في الكلام بتاعهم، يعني الفرق كبير، لكن هم اللي لعبوا برضه ادوارهم في اتجاهات اخرى. فده تعليق بنقدر نقوله في الحته ده، وما هتكلم كثير، نخش في مؤتمر بتاع رومبيك. شكرا جزيلا استاذ دengDit أيوك للتعليق، وشكرا للجنرال يين وامباسادور ايمانويل اجاوين. خلينا نبدا بالسفير مع السفير ايمانويل اجاوين. You have 15 minutes. نحن هنتكلم في الشق الثاني اللي هي مؤتمر بتاع رومبيك عام 2004. تفضل. بعد ثانك يو ادوارد. انا تكلمت بالانجليزي، الناس قالوا اتكلم بالعربي، ما اعرف زول يعمل شنو. تكلم بالانجليزي. يا خلي عربي لين ودengDit. First of all, Edward, the Rumbek meeting that started on the 29th of November all the way to the 1st of December 2004 was a historic meeting. Why will I say it was a historic? It was a historic in the sense that for the second or the third time, the leadership in the movement, they have decided to air their views. The first was Carbino, 87. And Carbino did not see the light of his rebellion. He was arrested. The second was 1991, when those of Dr. Yak, Dr. Lam, and Gordon Kongchol called for democratization within the movement, human rights, and the redirection of the political objectives of the movement. Again, almost, I think, was 13 years after, the same problems that SPLM was facing from the start, the same reasons why Carbino rebelled in 87, the same reasons why those of Riyak rebelled in 91, would have been the same reason that SPLM would have split in 2004, and perhaps that would have been the end of the SPLM as we know it, and we may have not achieved what we have achieved today. But before I go to the analysis of Rumbek and what took place, let me
look at a couple of issues, 3 issues, before Rumbek, so that we'll understand why Rumbek took place. Some of us, by then, I was a member of the SPLM political office in London. So we knew how things were transpiring at that time. Now, the first thing I would like to look at is the shifting alliances within the SPLM under the leadership of the Torjon. That's the first thing I would like to do, so that you could understand why was Garang interested now when the agreement was almost, the CPA was being signed, or on the verge of being signed, that Garang now was interested in bringing Nyal close to him and getting rid of Kir. Now we have to understand, we have to read also and give some historical perspective of how Garang uses his comrades. That's the first one. The second one that I want to look at is the alliances that were formed before the Rumbek conference. And the alliances I'm talking about, especially the Greater Baragazal, those of Bona Malwal, the relationship of how he fell out with the Torjon because of the slave redemption in northern Baragazal, and I think Yien Mathew knows a lot about it too, and how Bona started approaching Sulfur, and how the Baragazal group within the SPLM started, to organize themselves and see themselves as the main base of the SPLM, and how they have been marginalized since '83, and time has come. So I will also give that narrative. The other narrative I would like to look at is number 3. Is why Nyal? Why was it Nyal that Garang wanted to bring as the alternative and to replace Sulfur? And those of us who were at SPLM at that time, Nyal was number 9 or number 8 in the SPLM leadership. What was it that was so special to Garang? Removing Sulfur and bringing Nyal. Now, when we look at the first, let me go and look at the first issue. The Garang kind of using of his colleagues and comrades. In 1983, before Garang took the reign of powers of the SPLM and became the de facto leader, William Nyon, Arokton, Kerbino, and Sulfur were very instrumental. Were very instrumental in search of the Torjon leadership in the SPLM at that time, and there is disagreement with those of Gaitud, Abdullah Chol, and Akwadaten. They were instrumental. Why? These were well-known officers, seasoned officers, military officers, So he wanted to rely on them for his fight against what he perceived as the remnants of Nimeri, the reactionaries, those of Akwadaten and Abdullah Chol. He used Kerbino, he used William, he used Abdullah Chol, he used William Nyon, he used Salva Kiir, and he used Ayok. When he consolidated his position and he became powerful and he eliminated all the enemies, he continued giving Sulfur, Kerbino, and William Nyon high position within the movement. Although he knew their educational limitation. In a revolutionary warfare, political ideology is very important. The leadership that was aspiring for a social transformation in a country must be composed of political cadres who understand the dialectics, as Yen has said earlier, of socialism and communism. So, in other words, you need the proletariats, or what you may call, the ruling elites within the socialist organization, to be the most enlightened among the people. Hence, you want them to be, highly capable political cadres who can analyze the political situation and social situation, which they are in. But Garang did not follow this because he was not a socialist. Garang used those, he brought Sir William, he brought Kerbino as his deputy, and he brought Sulfur, and he was relying on them to keep him in power. Because as
they were not a threat to him. Ideological, they were not a threat. And perhaps they may not even have comprehended the socialist revolutions and the tenets and the dialectics of a social revolution. So he was comfortable using them for certain stage. This is what I said Garang was a tactician and a strategist. He knew he can spot potentials in everybody. And he knows how to use your potential to meet his own interests. And when that interest has been achieved, he will throw you like a chewing gum into the dustbin. Okay? That is one aspect. So, Salva Kiir was used enough by Garang. William Young was no longer there. Carbino was no longer there. Agreement was on the verge of being signed, the CPA. There will be a new political dispensation that will need political cadres of high caliber intellectually. And Salva Kiir, unfortunately, did not fit to that group by Kiir. Secondly, Kiir did not see himself as a threat any longer because he felt an agreement was almost on the verge. So even if he gets Kiir out, what can Kiir do? What can Kiir do? So Kiir has already lived his usefulness to him. Now, let me look at the other issue of the shifting alliances that was taking place, especially the Barghazal. Before the 2004, it was an open secret that Bonamolwal, who was very influential in terms of doing diplomatic work in Europe on behalf of the SPLM, who was very close to Garang, he fell out with the Torjon. And he was looking for alternative leadership within the SPLM he could work with. And we knew, those of us who were in London at that time, that Bono was very close, of course, to Salva Kiir. Those of Dominic Dim, for example. Those of the Torjastin Yaja Rob Marhum. And many more of the Barghazalians, And any other elders and other elders of Barghazal. They started having communication among themselves. And they felt that time has come for things, to be redirected. And Barghazal has been marginalized. The issue of Barghazal must be addressed. Barghazal contributed, especially not the whole Barghazal, but Awil, for example. That the one who contributed, thousands of their young men to the SPLM from the Dinka community, and other northern Barghazal areas, and the Tuchu. So they felt it is time for them, to take the leadership which they feel was theirs for taking. Then alliances were made. And all these, of course, went to the ears of the Torjon. There was a time when the Torjon prevented. He did not want Bonamolwal to visit any liberated areas. But Bonamolwal, through the help of Salva Kiir, was able to visit Barghazal without the permission of the Torjon. So these also raised eyebrows. Garang was not comfortable with this. And lastly, before I go to the convention, of the meeting of Rumbek, is Nyal Deng. Nyal has been a very close ally to the Torjon since his joining of the movement in earlier days. The Torjon has always paid a special attention to Nyal and has always been grooming Nyal for leadership. There are two reasons for this. One is ideological. The Torjon was admiring William Deng Nyal, who is the father of Nyal Deng, was a role model of the Torjon. He was a mentor of the Torjon, especially his beliefs on of United Sudan based on federalism and so forth. Because remember, William Deng was part of SANU when it was formed in 1962. When SANU was formed, Uncle Oduo was the chairman of SANU in 1962. William Deng was the external secretary of affairs.
And then those of Father Centerino was the, what they call the patron of SANU. William Deng later on will defect to Khartoum after writing a letter to the Prime Minister saying that he's willing to come to Sudan and partake in the political discourse if his conditions are met. One of the conditions was the returns of the refugees without them being harmed, you know, that his party will be allowed to register, you know, and then that he will be advocating for federalism, which was against what SANU outside was preaching. Similar to what those of Riak and Dr. Lam in 1997 did with Khartoum Peace Agreement when they went inside. But that time there was no media to call William Deng as a traitor. But he left the Anyanya and went. And one of the demands, Bitao, can the round table conference. He wanted a meeting to be held between South Sudanese and the Northern Sudanese intellectuals and politicians to determine the so-called the Southern question. So he was behind the round table conference. So these ideas appeal. His ideas appeal very well. Appeals very well to Garang, you know. And also Garang felt that his son Nyal will not be far from his dad, because a fruit of a tree doesn't fall far from the tree. So he felt that naturally Nyal, 1 minute, huh? Well, I didn't even touch Rumbek yet, so I'll ask for another 5 minutes. But I'm just giving you this. It's important. You could nash it. We need to understand Shuno Hasal Gabriel Rumbek, you know, so that we could comprehend Rumbek that. Okay. So this Nyal to John was the person whom he trusted, a person that he believes if Garang is absent, he will carry on with the project. He will carry on with the project of the new Sudan. The second aspect of why Nyal, it has to do with the leadership within the Dinka community. Okay. Dr. John, although he was not much a classic per se tribalist like Selfa, he understood the need to play on the tribal egos of his Dinka kin and kith. Garang knew very well that he's the leader of the SPLM, but he also understood that the Dinkas who join in the SPLM in their 1,000 look at him as a new leader, a new Dinka leader, you know, a political leader, a replacement of Nyal Deng, of William Deng. So he was seen as a replacement of William Deng by the Dinka nationalists. Hence, he understood that if he brings the son of William Deng close to him and to inherit his place in his absence, that will ensure the Dinka nationalism continuing supporting the idea of New Sudan, and the army that he was leading. Majority of them, of course, are from the Dinka of Barghazal, will have no problem with Nyal. So these were the two reasons why the choice of Nyal was attractive. One is ideological. Garang believed that Nyal is the only person that will pursue the idea of New Sudan if he's no longer there. Second is to please the Dinka nationalists, especially the Barghazal, that, you know, if I'm not there, I have one of your sons. You know his father. And William Deng, many of us know his place among the Dinkas. You know, he's a very well, loved by the majority of the Dinka of Barghazal. He was a political patron to them, you know. So by Nyal being brought there, they have no problem with it. Now, coming to the Rumbek itself. Yeah, let me stop you here. Okay. Actually, I have given you 1 extra minute, but okay. I know the 4 minutes will not take you to talk about the Rumbek. So let me give you after Yien, let me give also the 15 minutes to DengDit Ayok. Then later on, you will come and continue about the Rumbek. Ustaz DengDit Ayok, the floor is yours. الفرصة ده بتاعك أستاذ DengDit. اوكي شكرا لك. انا افتكر انه استاذ ايمانويل قدم جانب تمهيدي مهم. اللي عايز اقوله هو
بيتركز على الجانب الداخلي لمؤتمر او للاجتماع بتاع درومبيك. انا بشوف انه الاجتماعات بتاع درومبيك بيكشف الطبيعه الداخليه الحقيقيه لقياده الحركه الشعبيه والجيش الشعبي لتحرير السودان. لانه انت يعني لو لاحظت الاجتماع بتاع درومبيك بالنسبه لدكتور جون قرن، هو قدم له دعوه في رساله مؤرخه بتاريخ 23 نوفمبر 2004. لكن في احداث ثانيه عكست المساله بتاعت انه الناس يجتمعوا في رومبيك عشان الشيرمان يقدر يقدم تنوير عام عن عمليه بتاعت السلام والتوقيع النهائي للسلام في شهر 1 في السنه الجديده 2005. فالشائعات اللي تم اطلاقها غير مسار الحاجه اللي كان دكتور جون خطط له. هو طبعا حسب الكلام اللي جاء في المينتس او الريبورت بتاع رومبيك، قالوا ديل شائعات او ديل اشاعات، لكن انا بقول انه ديل ما كانوا اشاعات اصلا، ما ديل حقيقه، ده الشيء اللي كان حاصل. لانه نحن في جنوب السودان عموما عندنا حاجه محدده بيحصل، الحقائق عندنا بتطلع في شكل اشاعات، ولما ينتشر الناس بيكذبوه وبيقولوا ده اشاعه. لكن بمرور زمن الاشاعه بتجي تبقى ياهو الحقيقه ذاته. فمساله بتاعت انه دكتور جون كان له الخطه عشان يستبدل الكوماندر سلفا كير ميارديت بنيال دينغنيال، طلع في شكل اشاعه وانتشر في كل مكان في جنوب السودان. يعني اي جندي في الجيش الشعبي بقى عارف الكلام ده، من القياده العسكريه والسياسيه العليا لاخر زول، بقى الموضوع ده معروف. ولكن لما الاجتماع انعقد في رومبيك، الحاجه ده اتضح انه ده صراع من اجل السلطه، انه سلفا كير بيرى انه ما صح يجيبوا نيال في مكانه، لانه هو برضه شايف انه المكان ده مكانه ولازم يستمر هناك. المسائل بتاعت انه دكتور جون قرن كان له نظره اخرى، وكان بيرى انه المرحله اللي جايه مرحله داير ناس متعلمين وناس اكفاء وناس لهم اتجاه فكري. الكلام ده ما واقع للكوماندر سلفا كير، او هو ما شغال بالاتجاه ده. وعشان كده قلنا قبل انه الفرق بين سلفا وقرن انه قرن كان زول محموم بقضايا فكريه وله قرايات مسبقه لاي مرحله من المراحل التاريخيه في عمر الحركه الشعبيه. ولكن سلفا كير حبذ انه هو يستمر في السلطه بتاعه، فبالتالي المساله بتاعت انه دايرين يجيبوا نيال عمل له عدم ارتياح وجاب يعني مشكله. والمشكله زي ما جاء في الريبورت، المشكله يعني كان تهديد للوحده الداخليه للحركه الشعبيه، الوحده بين دكتور جون قرن دمبيور وسلفا كير وقيادات اخرى. الكلام اللي اشار له استاذ ايمانويل المجموعه بتاعت بحر غزال ده شيء واقع جدا. يعني فبتلقى انه سلفا كير هو موجود جوا الحركه الشعبيه، حتى في اجتماعات بتاع رومبيك اتكلم عن قضايا الداخليه بتاعت الحركه الشعبيه وركز على الموضوع بتاعت بحر الغزال. وفي بحر غزال كان له خلفاء القيادات العسكريه اللي منتمين لبحر غزال كانوا موالين لسلفا كير. يعني مثلا نمسك بول مالون،
بول مالون من الناس الموالين لسلفا كير. وبرضه في قيادات اخرى زي القائد الراحل اللي كان اسمه سانتو ايان ده من ابناء ويل، برضه من ضمن الناس اللي كانوا موالين لسلفا كير. فسلفا كير لقى له قيادات عسكريه مؤثرين داخل الجيش، وقدر يبنوا كتله داخل الحركه الشعبيه. الكتله بيسموه مجموعه بتاعت بحر غزال، كامتداد للفكره القديمه بتاعت كربين وكوانين، لانه كربينو برضه كان بيتكلم عن بحر غزال، وانه ابناء بحر غزال بيتم تحميشهم داخل الحركه الشعبيه من قبل دكتور جون جرن او مجموعه ابناء بتاع الدور المسيطرين على الحركه الشعبيه. فبالتالي انه تاريخيا انه سلفا كير هو امتداد لنفس المدرسه بتاعت كربينو. وانا اتفق مع ايمانويل انه بونا مالوال قدر يستقل سلفا كير لتحقيق الاجنده بتاعته بسبب خلافاته مع الدكتور جون جرن دي مبيون. فبتلقى سلفا كان زيل شديد وقدم انتقادات كثيره جدا للدكتور جون جرن، يعني قدر يبين القصور بتاع الدكتور جون جرن ويتكلم في نقاط كثيره جدا. يعني قدم اتهامات لجرن بانه هو اصلا ما مهتم بالجيش كله، انما بيركز في الرئاسه بتاعته، وانه الرئاسه بتاعته ديل الناس اللي عندهم الاسلحه الكويسه، وديل الناس اللي عندهم الكاكي، وديل الناس اللي عندهم البوت حتى وفقا للكلام المذكور في التقرير. ويتكلم عن انه في الحياكل اللي احنا عشرنا لهم جبال في مؤتمر شكدوا منه الحياكل دي ما شغاله، وانه تشيرمان مسيطر على كل شيء وبيتصرف في الحركه الشعبيه زي يعني بيرسونال بروبرتي بتاعته. ففي الاجتماع حصل عمليه بتاعت توتر. دكتور جون جرن قدر يتحمل الانتقادات بتاعت سلفا كير، ولما جاء الفرصه بتاعته عشان يرد على كلام بتاع سلفا كير هو بس نفى انه هو ما عنده اي مشكله شخصيه مع سلفا كير، وانه هو ما هي النيال بديلا لسلفا كير، واختفى بكده. لكن القيادات اللي كانوا موجودين في الاجتماع كانوا لسه ما مقتنعين، وكتار منهم اتفقوا مع سلفا كير. فمثلا بتلقى أليجا مالون الين اتفق في مساله بتاعت انه الحياكل الموجوده في الحركه الشعبيه ما تم تفعيلها او ما شغاله، وانه تشيرمان هو محتكر كل شيء وبيسير كل شيء بقرارات وهابيه. وبتلقى برضه في قضايا اخرى ظهرت، مثلا بتلقى جيمس وانيجا بيساند كثير جدا من النقاط اللي طلع بها سلفا كير في الاجتماع. وجيمس وانيجا برضه قدر يثير قضايا متعلقه بالاستوائيه. مثلا في العمليه بتاع السلام تلقى جيمس واني بيقول انه البروتوكولات اللي تم توقيعها في كل مفاوضات بتاع السلام انه الناس اللي قاعدين يوقعوا ده كله ناس بتاع بحر الغزال، وده كله ناس بتاع على النيل، وما في زول من اكواتوريا يعني ادوه فرصه عشان يقدر يوقع على الحاجات ده وفقا للحاجه اللي حصل. لكن عمليا انا بشوف انه يعني في اثناء بتاع المفاوضات في ناس وقعوا في ناس وقعوا يعني او اشرفوا على عمليات مهمه. يعني مثلا زي الراحل سامسون كواجي كان له دور في الجانب ده. فالاجتماع بتاع درمبيك بيكشف الطبيعه بتاع الامور الداخليه للحركه الشعبيه، وبشوف انه الموضوع كله انتهى فوق راس دكتور جون جرن دي مابيور بانه هو اللي متسبب في انه التوصيات بتاعت المؤتمر اللي حصل في شغدهم ما تلقى له موضع للتنفيذ. يعني في اتهامات لدرجه انه يعني انه في الغاء لحاجه اسمه ناشونال اكزيكتيف كونسل. سلفا كير بيقول انه الدكتور جون جرن الغاه، وانه جاب حاجه ثانيه جديده بيسموه LC اللي هو
leadership council. فبتلقى انه سلفا كير كلامه لقى صدى، لكن في النهايه كله كان صراع من اجل سلطه، من اجل انه هو يبقى في المنصب بتاعته ويستمر لحد النهايه. لكن دكتور جون جرن قدر يتعامل ببروده، واكد لكل الحضور واكد لسلفا كير شخصيا انه هو هيستمر يكون معه. ففي نظرتي كله المساله مساله قاعده يتعلق بصراع بتاع السلطه. في قضايا ثانيه برضو تم تطرق له في داخل الحركه الشعبيه، القضايا بتاعت الفساد. تلقى سلفا كير بيتكلم عن قضايا بتاعت فساد داخل الحركه الشعبيه، وبيتكلم عن انه في فساد جامد داخل الحركه الشعبيه، وانه ما في مساءله، وانه ما في محاسبه. وبتلقى جيمس وانيجا بيدعموا في نفس الاتجاه، وبيقول انه في فساد داخل الحركه الشعبيه كويس، وبيتساءل انه ده يعطي نوع من النظام السياسي اللي احنا دايرين ناسسه اذا كنا ناس فاسدين بهذا الشكل. لكن دكتور جون جرن ما اتطرق لقضايا او ما قدم تعليق، ولو في تعليق اذا ما ورد في التقرير المتعلق باجتماع بتاع دونبيك. فبتلقى انه ده القضايا الداخليه للحركه الشعبيه. لكن في نهايه الامر كلنا عارفين جا حصل شنو في الاجتماع بتاع دونبيك، انه حصل عمليه بتاع الصلح بين التشيرمان والنائب بتاعه، وقدروا يعيدوا في مكانه، والناس استمروا حتى السي بي اي. الكلام بتاع انه سلفا كير ما مؤهل للقياده في نظره بتاع الدكتور جون جراندي مابيور، وبالتالي استبدلوا بنيال. الكلام ده الان بقى باين انه سلفا كير بعد ما تولى القياده بتاع الحركه الشعبيه وبقى الرئيس بتاع حكومه جنوب السودان الاقليميه قبل الاستقلال، كل الحاجات دي باين. فبتلقى انه المساله بتاعت فساد اللي كان سلفا ذاته بينتقد فيه دكتور جون، هو حاليا فشل في الموضوع ده. المساله بتاعت نيبوليزم اللي هو كان سلفا بينتقد فيه الدكتور جون جرن، هو حاليا برضه واقع في مشكله في الاتجاه ده. فبتلقى انه لا في محاسبه، الفساد مستشري داخل الحكومه من 2005 لحد اللحظه الراهنه، لكن ما في اي مساءله وما في اي محاسبه. لو في مساءله فبنذكر كلنا القضيه بتاعت الوزير ارثر اكويان لما تم سجنه وناس مشى طلعوه بابوه من السجن، ومنه ما في اي مساءله وما في اي محاكمه ثانيه حصل جوا الحركه الشعبيه. اذا انا بقدر بختم كلامي بقول انه الانتقادات اللي وجهه الكوماندر سلفا كير للدكتور جون جراندي مابيور كان انتقادات من اجل انه يعزز وجوده داخل الحركه الشعبيه لتحرير السودان والجيش الشعبي لتحرير السودان. لكن لما جاء بقى الرئيس الانتقادات اللي هو وجهه ده وهو ما قدر يطبق ولا واحد فيه. كان الفساد منتشر داخل الحكومه وما فيش اي مساءله. كان المسائل الاداريه في تجاوز. كان الموضوع بتاع انه الدكتور جون جرن كان بيدير الحركه الشعبيه زي البروبرتي بتاعه كشخص، هسه سلفا كير قاعد يدير الحركه الشعبيه بنفس الطريقه. وعلشان كده حصل المساله بتاعت الانشقاق في الحركه الشعبيه. فانا بقول انه شنو؟ الانتقادات اللي وجهه سلفا كير لجرن لما جاء الفرصه عشان انه هو يكون الرئيس فشل ذريع تماما. فالواقع بتاع الحركه الشعبيه في الفتره دي كله لحد الان، الواقع ده مستمر لحد الان، ما في شيء يتغير. يعني لو في زول قال انه اجتماع بتاع دونبيك كان محاوله للتصحيح، فالتصحيح ده مشى لوين؟ الحركه محتاجه للتصحيح اكثر من اي وقت ثاني مضى، لكن التصحيح ده ذاته ما بيمشي لاي محل. ما هنقدر نعمل تصحيح للحركه لانه الحركه بقى مشوهه اكثر من اي وقت ثاني، وبالتالي المساله بتاع التصحيح ما بينفع. ووفقا لكلامهم انه the SPLM is too deformed to be reformed اكثر من اي وقت ثاني في ذي القياده بتاعت الرئيس سلفا كير.
فده حاجه انا بختم به الكلام بتاعته. وشكرا. شكرا جزيلا استاذ دengDit أيوك، شكرا جزيلا. يعني أسيرت لنقاط مهمه جدا، وانت انتهيت في زمنك بالضبط 15 دقيقه بالضبط كده. شكرا لك. خلينا ندي فرصه لجنرال ين ماسيو او الاستاذ ين ماسيو، تفضل. جاد كده أنا مسموع؟ أوكي. إنه أول حاجة الاجتماع ده بتاع ترومبيك ده كان يوم 29 نوفمبر ل 21 ديسمبر عام 2004. ده ملحوظة. أول حاجة المؤتمر بدأ عادي بصلوات، وكان افتتحوا صلوات الريفرن كلمن جاندا، وطبعا بتقديم بتاع الدكتورية، وحصل بريفنج من كوماندر سلفا. طبعا البريفنج ده فوقه حاجات بتوريك انه فعلا في حاجة حصلت زي ما استاذ دين قال. يعني في باقي جوانب انا شخصيا الكوميونيتيز بتاعت المؤتمر ما هبش جوانب خطيرة، يعني بمعنى انه مؤتمر بتاع ترومبيك ده حصل فعلا بس عشان تحصل مصالحة. وعليه من بريفنج بتاع سلفا بعد ما ادوه فرصة وخطاب بتاع الدكتور جون، نحن بنلاحظ انه في عدم توافق اقل لها، يعني you cannot be convinced. نحن بنقدر نشم انه في كمية كبيرة من مجاملات بنسبة 65% في هذا الاجتماع. يعني ده كلام انا داير اضيفه هناك. ده واحد. نمرة 2، بونا اصلا ممنوع عشان ما يمشي مناطق المحررة، لانه في تقارير من الامن الخارجي بيتحركوا مع استخبارات ومع الامن الوطني بتاع الخرطوم، وات ذا سيم تايم من باقي اجتماعاته السريه اللي صنطوا له فوقه انه كان لما يكون في المناطق المحرره قاعد يجيب النزعه بتاعت انه في تهميش لابناء بحر غزال، يعني according to the report. وبالمناسبه يعني جنرال إدوارد لينو هو واحد من الضحايا بتاعت كميه من حقائق له علاقه ببونا ملول وكوماندر سلفاكير to tell you the truth يعني. وده ما تهليل يعني. وبالتالي كان في حقائق كثيره. بعض الاجتماعات بتاعت بونا ملول في نيروبي مع السكيورتي، وباقي اجتماعاته في لندن مع الامن السوداني. ديل انا داير اضيفه في الجانب اللي اتكلم عنه سفير ومولانا ايمانويل. يعني نحن دوما حتى انشقاق، يعني انا في جانب نحن ما نهمش دوما في صراعات داخل، لكن على الدوام قد تكون في ايدي دوما بتاعت مخابرات سودانيه بالتحديد. ديس دوما يعني قاعد في مخيله حقتي. سنه 91 93 96 و97 و2004 السكيورتي بتاعت السودان نشطوا، وكان في قروش بتدفع. بونا مالول ده قاعد يجيبهم، ما بيقدر ينكر. بونا مالول ده قاعد يجيبهم. وفي واحده من الاجتماعات نحن نعلم، وده تقرير اتكتب من الامن الخارجي، انه بقى في حديث عن انه اوكي اذا قامت شكلها نعمل شنو؟ نلقى ذخيره من وين؟
فبونا مالو طمن قال الذخيره حتجي، ونحن عارفين انه الذخيره دي اصلا جايه من الخرطوم. يعني الجانب اللي انا داير اقوله انه في تخطيط فعلا، انه فعلا النار حيقوم، لانه كوماندر سلفا بالنسبه له عنده بعض الدلائل الماديه انه فعلا في مؤامره قايمه ضده، وده الجانب ما يتقال له. طبعا لما نادى سكيورتي بيرسونال في يي حددهم، قال يجيبوا له تقارير، وباقي ناس ديل اعترفوا له، خاصه انه كان في ناس في رئاسه بتاع الدكتور جون بيقولوا للدكتور جون انه we call Commander Salfa but he doesn't pick and sometimes he declines calls في سوريا. ده هسي ما تحليل، دي وقايع حصلت فعلا، ودي زادت المشكله زياده. طيب في خطاب قديم بتاع انه في تهميش لابناء بحر غزال، ودي واحده من الخطابات اللي خلى كوماندر كربينو يطلع. يعني كوماندر كربينو يطلع انه في حيمنه بتاعت اولاد بور للموفمنت، رغم انه اولاد بحر غزال قاعدين يموتوا بكميه غير عادي وقدموا تضحيات، وكوماندر سلفا ما بيقدر يقول انه هما جزء من هذا الخطاب، وبالتالي كان في خطاب داخلي وفي استقطاب داخلي. وانا في واقع بالمناسبه انا داير اقوله، لانه انا شاعر انه انا جزء من هذه الاحداث، انه نحن شالونا ككتيبه من جبال النوبه ونزلونا في مطار اكود. دقوا ما دكتور جون ما كان هيمشي رمبيك لو ما جابوا هذه القوات. اسمعوا الكلام ده كويس، عشان كده انا لما اقرا المينتس فوقه تهريف كبير جدا لباقي حقائق. فانا اتذكر شالونا كتيبه الاولى، شالونا نحن برقد كامل من جبال النوبه، وجابوا باقي ناس من ابيي ومن بلو نايل ونزلونا في مطار كوت وحصل لنا ديبلويمنت. انا طبعا ما بعرف الاريا ده، وانا اصلا ما كنت اعرف وات واز هابينج، لانه نحن ضحايا ما عندنا خبره الثقيله ده بتاع الجيش، لكن جابونا مع عساكر قدام. فيتخيل برقد كامل جابوه من الجبال ومن ابيي ومن جنوب النيل الازرق، لانه كان دكتور جون ما واثق من الجنوبين، لانه ما كان واضح انه من مع سلفا ومن مع من ومن معه. يعني انا قصدي من مع من ده. I remember this. نزلونا وحصل لنا ديبلويمنت لما حفرنا خنادق. اوكي طيب ده واحد. لما كنا في الجبال عندنا 3 weeks اورينتيشن يوميا ونظافه للاسلحه ومراقبه عجيبه جدا من قبل الاستخبارات، ونحن كلنا لابسين يونيفورم. حتى المستجدين قاعدون في حته واحده. يعني هذا انا داير اضيف لكم انه دي حالتنا بس في الجبهه الرابعه مشاح. ليه؟ لانه الجبهه الاولى والثالثه والثانيه في الاستوائيه دول كلهم they were doubted من قبل دكتور جون. وفي تجهيزات يعني لوار. تفتكر انه المشاكل دي كانت سنبله؟ something was happening. فعلا الفكره انه دي قضيه كان بتاعت ده كان الصراع الداخلي. وكويس انه السفير ايمانويل ذكر حته مهمه، سمح لبونا انه يمشي مناطق المحرره، منعوا انه يمشي المناطق المحرره، وسلفا يلقى نفسه يفك اسراه. سلفا ما يتكلم عنه. سلفا طوال بدا هجومات استقطابيه. يعني انا لما اقول هجومات استقطابيه عشان يلم له كوم، عشان اللي انه هو زعلان بموضوع مش لبعض الرئاسات انه الدكتور جون قاعد يجيب بوت ويونيفورم لناس. دي حاجات can you believe them عليك الله؟ can you believe them when you read the report? No. ففي مشكلة حقيقية كانت صحيح،
دكتور جون كان الزمن ده خلاص he was getting ready، هو داير يجهز الكوادر اللي هو بيعرف لهم انه ديل ناس that he can control، and الناس اللي بيقدروا بيوصلوا اجندته because he was convinced انه he was going to peace. خاصة انه دكتور جون حصل مكالمة طويلة بينه وبين بوش، وده مكالمة شبه يعني ممكن نقول فوق رسالة خلفية انه you must sign peace، you must sign an agreement. الحته دي مهمه. وبالتالي كان دكتور جون قال له John don't disappoint us please، ده بوش قال له don't disappoint us، sign the agreement. مش كده؟ yes. اوكي، معناه هنا the man was getting ready عشان هو يتاكد انه الناس اللي معاه في اللاين ما يخذلوه من تجاه ولا من خلف. وبالتالي كان مهم انه هو يعني يدرب ناس لتغيير القياده. في لحظه دون في خطاب بتاعت بحر غزه لنا وعلنا لا والاستونا استوننا دي سموها كيف دي؟ اوكي، ليه؟ لانه الخطاب ده متحرك. عشان كده الجانب بتاع وانيجا انت بتلاحظ انه كان في ترند، وبرضه كان واضح في خطاب بتاع ماماكيزيه، مع انه ماماكيزيه ما قالت الكلام ده، طبعا كان الدفتي بتاع واحد من الناس كوميشن. ففي الاجتماع ذكرت اثارت نقطه، لكن هي كانت دايره تدعم وانيجا. اثارت نقطه انه since my chair passed away، اوكي، انا I didn't know who to give the report to، ودي قضيه invalid، خاصه انه ما كان مربوط بالاجنده. لكن هي قالت الكلام ده لانه هي واحده من الناس اللي وقعوا في الاستقطابات بتاعت خطاب الاستقطابي بتاع سلفاكير. لكن at the same time برضه خطاب بتاع دكتور جون كان خطاب استقطابي برضه، يعني ما قال الحقائق اللي قالها، لانه دكتور جون ما يجتمع مع بيان ويجتمع مع كل من ودينالور ويمشي تو كول داون الفاير. لانه يا جماعه it was real، كان حقيقه فعلا انه نيال مجهزينه للقياده، it was not a lie. وسلفاكير عارف الكلام ده وكلكم عارفين. لكن دكتور جون لاحظ انه الحركه ماشيه لانقسام ولشكل ضروس، لانه everybody was getting ready for the war يعني. وكلام ده اوريدي انا ثبته لكم، حتى النهنه حديثيه لحد في الجيش لملمونا ودخلونا وودونا، وانا واحد من الناس اللي نزلوهم في مطار بتاع اكود. تفتكروا انا ماشي اشاكل منو يعني؟ ديل قدام عشان نتقبض فوقه، لكن because we were trusted، لانه ده دائره مقفوله بتاع الدكتور جون، كنا دائره مقفوله للدكتور جون. وهكذا برضو النيل الازرق وابيي، لاحظ ابيي دي كانت دائره مقفوله للدكتور جون. حتى جنرال بيان شعر باحراج داخل الاجتماع، وعشان كده قال انه I wished Dr. John should get to the point and answer the points that were raised by Commander Salfa. انتوا لو لاحظتوا قال الكلام ده في الميتنج، لانه جواه كان بيحس انه في حاجه ما يتقالت، وميبي كان المصالحه وصلت بعدين في حقائق هتتقال وهو يطلع ضحيه. فسو عشان كمان يضمن انه he was not a victim قال الكلام ده. بس دي نقاط بسيطه انا داير اضيفها. اذا انا عندي باقي دقائق انا برجعهم لسفير ايمانويل ولاستاذ دين، لانه دقائق خاصه سفير ايمانويل ما كمل نقاط هو كان داير يقولها قبل، فاي كان give him some of my minutes. شكرا جزيلا جنرال ين، يعني خلينا اشكرك. باقي لك طبعا 1 minute، لكن انا بدي ايمانويل also some minutes maybe can go to 10 or 15 عشان انا هو يكمل يكمل الموقف بكلامه قبل. بعد ذاك هنا بنجي نرجع عشان بعد ذاك نعمل تحليل فيه، لانه لسه عندنا زمن كويس نعمل تحليل في الحلقه بتاعت الليله. وبعد ذاك برضه عشان نعلق، لانه يعني في كلام مهم جدا ذكره يين ماثيو في بالذات الكويس جنرال ين، انه انت كنت جزء من انت كنت بعد ذاك من الناس اللي انتم مشيتوا انضميتوا وقت ذاك. انا شخصيا انا يفترض امشي، لكن I took advice انه
one of the family members in Edward, you have to finish تكمل السنة بتاعك بعد ذاك whatever وكده. So لذلك أنا ما مشيت معكم وقت ذاك وأنتم مشيتوا in the manner الخط. لكن الجود إنه في نقاط مهمة جدا أنت ذكرتهم، وده يهمنا لما نجي للتحليل وللواقع الموجود الليلة، وبالذات جزء من كلام قبل اللي قاله أستاذ دengDit أيوك عن تحليل الشخصية بتاع قرن والخلافات والصراع الموجود الآن في جنوب السودان، وبالذات ادعاءات بتاع الرئيس الفكير. ومهم جدا إنه نجي نناقش الحتة دي، لأنه يعني زي ما أنت لاحظت في الكلام بتاع يين وكلام بتاع دengDit أيوك في صراع بتاع مناطق، صراع بتاع مناطق داخل الحركة، والاتهامات يعني في شغل هيمنة بعد غزال وكذلك بور، وتأثيره على الخطاب بتاع الحركة والرؤية بتاع الحركة ومستقبل الحركة الشعبية. ده كله أنا بجيب بعد ما أمباسادور إيمانويل أجاوين هو يتواصل في الرأي بتاعه. سيادة السفير, the floor is yours. No, thank you, Edward. And I've listened to my learned colleagues have said, and I don't disagree with them much. But I would like to say the following, that the meeting for Rumbek meeting was called because of three things. Or there were three reasons why the Rumbek meeting was held or convened. The first one, it was to address the rumor that Dr. John held a meeting in Nairobi, and he wanted to replace Nyal Deng, so replace Sulfur with Nyal. The second issue is that Dr. John went to Kampala with Comrade Piang, and he ordered Piang to arrest Salva Kiir. The third issue was that Comrade Malwal Mujok went to Ramchal to collect forces to go and arrest Comrade Salva Kiir Mayadit at Yei. Those were the three issues to be discussed. We knew very well before the Rumbek itself, those of us who were in SPLM offices at that time, that the tension was very high in Nairobi. And I've recounted this before. The last visit of Dr. John, when he went to the US, and he came through London and going to Nairobi for the signing, he told us in the office at that time, the SPLM office, that Shabab khalikum jahizin. The time has come for me to sign this peace agreement. And he said something very interesting, that this agreement that we're going to sign, Sudan will never be the same. And I also need young leadership. Young leadership, those of you now in the office, I will need you. Because it will be through you guys that will build the new Sudan we want. Hayakun fi frost, le juzu minkum shul al-kharijiyya if they want. Some will join the army, we'll send them for training, and some will join the party. So there was a clear indication that Dr. John has a clear intention of now changing the old guards and bringing the young leadership that are able, and those are the leadership that he perceived to be the guys that he will work with. So Nyal, Comrade Nyal at that time was responsible for the SPLM offices abroad. He sent an email to all of us abroad, informing us about the rumor, all the rumors that were going on in Nairobi, and that we in the SPLM offices abroad should not make any statements unless there's a clearance from the leadership itself. Now, after this email that was circulated to all of us, all the offices of the SPLM, Dr. John called for a meeting with the SPLM political office that was in London. We went and met in the house of our brother, Deng Hoyt, who was the former Minister of Higher Education. He was a member also of the SPLM political office, responsible for the NDA, and other comrades. I don't want to mention them. Dr. John made a phone call, and he wanted to know
the people who are attending the meeting. We greeted him individually. And then he went to say that there's a rumor that has been going on. It started here in Nairobi, that I have the intention of replacing Salva Kiir with Comrade Nyal. And not only that, that I also want to arrest Salva Kiir. And he said, these are just rumors. They are unfounded. You should not pay attention to it. The SPLM is still united. I have no problem with Comrade Salva. And many of us took the floor and spoke. I told him that, Dr. John, it is a very sensitive time that we are in. If there's any political crisis or hiccups within the movement, there's a need for it to be addressed in a peaceful manner. And he said, Comrade Ajawin, you are right. And I will assure you, there will be no violence. Nobody will fight anybody. We have learned from 1991, and we will resolve this issue amicably. I recall that time, I think the Toriak was in London. I think he was visiting. Some of us, we informed him about what is going on actually. And then he decided to go to Nairobi. He played a very instrumental role, him and others, in trying to cool the situation down. And the idea of the Rumbek conference came about as a way to resolve the crisis. Now, the Rumbek incident is not unique. It's not unique in a sense that the grievances that were addressed in 1991 by the Nasser faction, they were the same grievances that majority of those who spoke in Rumbek meeting talked about. The issues of leader running the movement as a one-man show, the issue of lack of accountability, the issue of lack of assignments or duplications of the assignments, and then the issues of corruption. You know, these were issues that were addressed in Rumbek. Of interest is the quotations from Salva Kiir, Comrade Salva, who said that, Dr. John, you have been running the movement as if it's a private company. When you leave, we don't know who you leave the assignment to. Salva also talked about the need of having an established physical headquarters, you know, and he talked about other things. But of interest is Salva utterance, Comrade Salva, when he talked about the marginalization of Barghazal within the SPLM. This also was countered by Oyai, General Oyai Dengajak, who told him, or who said that, Salva, we take you as a leader for all of us. How can you come and talk about Barghazal? But this, in my opinion, was the beginning of what I call the Barghazal nationalism, which will translate later itself into Dinka nationalism. This was it. This was the beginning of it. Now, all the ills and the impediment that the SPLM was facing as a political organization, issues of corruption, issues of mismanagement and lack of democracy, these will be the same issues almost 11 years. Is it 11 years? No, it's not 11 years. I think 8 years after, you know, or 7 years after, that the same crisis of lack of democracy and dictatorship and one-man show that our colleagues who called the conference on the 6th of December 2013 will say. Those of Victoria, those of Pagana Mum, those of Madame Rebecca, and many more. The same issues that were raised in Rumbek will be the same issues that they were raised in 2013
And that will plunge our country into a tune of catastrophic civil war that South Sudan is still reeling from today. Now, let's see what was the result of the Rumbek conference or meeting. The Rumbek meeting, yes, did avert an internal split within the SPLM that would have destroyed the SPLM. But Rumbek also was a clear indication, an eye-opening, that the Barghazal nationalism has already reached its zenith. And this rise of Barghazal nationalism, and later on, the cattle camp governance that Salva Kiir now has adopted in our country, will not only destroy South Sudan as a republic, it will also destroy the SPLM as a political party. Because since Kiir became the leader, he surrounded himself with the elders from Barghazal, and then the Yien Council of Elders was born, and Yien Council of Elders became the de facto cabinet that is running the country, that is advising Salva Kiir what to do or what not to do. As a result, the government that is being formed, or many governments that have been formed since they agreed, since South Sudan became independent, we have not seen SPLM as a political party or the Secretary General of the political party, which is naturally in most of the countries, suggesting the name of the ministers to the government or the cadres of the SPLM to the president for them to be appointed, because it is the ruling party. And that is how, naturally, political parties operate. But instead, it is a lobby, patronage, tribalism, clanism, regionalism that affects and decides who becomes a minister, who does not become a minister, who becomes an ambassador or who becomes the undersecretary, and who becomes a general. That became exclusively the work of Salva Kiir, his small kitchenette cabinet from Barghazal, and the work of the Yien Council of Elders. SPLM as a political party has been replaced completely, not only replaced, and I will say the same thing DengDit has said. SPLM has collapsed as a political movement. The structures within itself are no longer in existence. As we talk today, for almost, I think, was that 7 years, SPLM doesn't have a permanent Secretary General. Nuna, she's the acting Secretary General. For 7 years, I don't know what will a permanent Secretary of SPLM would look like, how many years will he spend. Because you cannot be a Secretary General of a party for 7 years on interim basis. But it shows you that SPLM as an organ has completely broken down. As a result, the Dinka nationalism and Barghazal nationalism has replaced the political ideologies of the SPLM, the noble cause for fighting for justice, for fighting for equality, and fighting for freedom and liberty. All those became the slogans of the past. So the Rumbek conference or the Rumbek meeting was the beginning, in my opinion, of the rise of Barghazal nationalism and the rise of the Dinka nationalism. As a result of this poor nationalism that is not based on any political ideology or doctrination or philosophy, we have now a country that is akin to a cattle camp running of affairs, where you have the chief, the president, getting the money from the budget, allocating the money to the chiefs and the various clans and the generals in the army to continue being in power at the expense of Southern nationalism. So, in a nutshell, Edward, and I'll conclude, the Rumbek meeting did avert a second split. But the Rumbek meeting raised two issues. As I said, the Dinka nationalism
And the second aspect of it, it has exposed the SPLM as a political movement that it does not really focus on its political ideology as an instrument of mobilizing the people of South Sudan. That whenever SPLM convene a convention, is always about power struggle. Who gets what and who doesn't get what. The only convention of the SPLM that was not centered on power struggle was the 1994 Shugudum. The second convention of 2008 was also power struggle. The third convention led the country into an outright civil war. So you see that SPLM as a political movement has failed to develop a political philosophy that would have galvanized the people of South Sudan behind it. It has failed to develop an identity of nationalism where each and every tribe matters in South Sudan. Instead, it has produced a tribal fascistic diehards. It has surrounded itself with the outfits of the remnants of Nimeri. It has become a tribal party run on a tribal cattle cam ideology that is incompatible with the 21st century of running over an independent, free state. This is what I would like to conclude for the time being, Edward. So I give the floor back to you. شكرا جزيلا سيد السفير إيمانويل أجاوين، وكذلك شكر أيضا لجنرال يين ماثيو والأستاذ الصحفي DengDit أيوك يعني للإنجاز بتاعت الحلقة بتاعت الليلة. وأنا أفتكر مشاهدين طبعا ممكن يغيموا الحلقة بتاعت الليلة وربما يعني اتميزت بنقاط خسيرة جدا. قبل ان هنا انا داير نخش معكم للتحليلات بتاع الحلقه بتاع الليله، لانه قدامنا ساعه للتوقيت بتاعنا الرسمي وهو بتاع 4 ساعات. و if we feel like we need to add some more minutes so we can do it, but let us take this. اول حاجه انا داير منكم نبدا باستاذ DengDit أيوك من خلال بتاع كلامكم كلكم المتحدثين الثلاثه. نحن ممكن نلخص انه بالذات يعني صياغه او تحديد الرؤيه بتاعت انه كيفيه تحكم جنوب السودان يعني ما بعد المرحله بتاعت الحرب. المشروع ده بتحديد بدأ بشكل واضح بعد مؤتمر بتاعت الرومبيك عام 2004. وانا دايركم ان هنا برضو نجيب فوق شويه، لانه كلكم قاعدين فوق في الكاميرا، وايضا الناس المتحدثين المشاهدين للحلقه، انتوا بتلاحظوا انه من 2005 بعد الوفاه بتاع دكتور جون جرن، ونحن هنمشي ل 2013 في الحلقه الجايه، بنلاحظ انه الحركه الشعبيه بدات تنجرف من الرؤيه بتاعتها كحركه ثوريه، عندها رؤيه وعندها برنامج وعندها رؤيه سياسيه. ودengDit أيوك قبل هو انما نتكلم وكلكم انتوا المتحدثين اطلعتوا على خطاب بتاع الدكتور جون جرن في المؤتمر الاول للحركه الشعبيه. انا شخصيا اطلعت عليه and I have a copy of it here. وحتى بعد انتخابه، بعد ما هو انتخبوه، رجع مشي يوغندا ورجع للمؤتمر بتاع بان افريكانز تقريبا نمبر 7 ونمبر كم. ولما بعد ما هو رجع برضه خطاب بتاعه، لانه ماذا بعد المؤتمر، انا افتكر في رايك ادوارد انه حد دكتور جون جرن وضح رؤيه واضحه لانه مستقبل بتاع جنوب السودان ماشي وين، وخط ذا فور موديلز. كلكم انتوا طلعتوا على موديلز ودengDit قبل انا ما عرفت ما شفت له لانه شان الزمن انا ما شفت له، لكن دكتور جون جرن وضح فور موديلز واتى يتكلم عن انفصالين بكلام بشغل بكلام واضح جدا وبالرؤيه واضحه. طيب انتوا بتلاحظوا انه واحده من القضايا الرئيسيه اننا الصراع بتاع القياده وصراع السلطه داخل الحركه الشعبيه. ولو انتوا لاحظتوا جزء من المشاكل حتى القبليه موجوده اليوم، المشاكل وزن الصراع بتاع السلطه مع قرن اثارتها بدات في بعد غزال. Let us be honest يا جنوبين، let us speak honestly. أنا في الشو بتاع الليله ده بنغيم في تاريخ بتاع جنوب السودان من دون اي خجل ومن دون اي كذب. كويس. لو انتوا لاحظتوا اذا كان غربينو كوانين الواحد من النقاط النقد اللي كان بيقدمه للدكتور جون جرن انه ابناء بور
هو مسيطرين على الحركه. This number 1. نمبر 2 برضه كذلك سلفاكير في الخطاب بتاعه في 2004 هو برضه كان قاعد يتهم دكتور جون جرن انه دكتور جون جرن مسيطر على الحركه وبور كابناء بور مسيطرين على موفمنت. انا شخصيا انا ما اعرف، انا ما كنت في خلا، لكن كلنا الاربعه ديل ين تقريبا مشى انضم للجماعه هناك. وايمان اللي انت كنت مع ناس في نيروبي انت متابع الحاصل، دengDit زي وقت زول صحفي ومتابع الاحداث وكده كويس. لكن برضو يعني انا ما اعرف السيطره بتاعت البور على حركه كانت وين، انا ما اعرف، انت برضو ممكن تعلقوا عليه. لكن تركيزنا وين؟ تركيزنا في الصراع بتاع ابناء بار غزال ضد جونجرن. دايما كان صراع ضد انه في هيمنه بتاعت بور. السؤال اللي داير اطرحه، هل مثلا في خلال مروركم على التاريخ، هل في منطقه ابناء منطقه ثانيه في جنوب السودان هم كان بيطالبوا بيتهموا قرن انه قرن ده غبلي ابارت فروم ابناء بار غزال؟ وليه دائما التركيز كان من ابناء بار غزال كمجموعه كمنطقه كاقليم مثلا انه قرن قاعد يدير يعني انه البور قاعد يهيمن على الحركه؟ ده السؤال نمبر 1. نمبر 2 تاثير هذا الصراع القبلي او المناطقي مثلا، يعني ممكن نسميه لانه دول كلهم بينتموا لاسميه واحده اللي هم سلفاكير والدكتور جون جرن وغربينو كوانينغ اند ريس. لكن التاثير هذا الصراع، تاثير صراع بتاع بار غزال وبور على رؤيه بتاع الحركه الشعبيه كمنظومه سياسيه عنده ايديولوجيه وعندها فكره بتطرح انها في قضايا يفترض حركه خاطبه وحركه بتضم من خلالها يعني 64 قبيله بالاضافه لكل السودان الكبير فيه 500 وكم 80 قبيله. السؤال اللي من 3 انا دايركم انتوا برضو تعلقوا عليه. كيفيه مثلا 2005 بعد ما دكتور جون جرن مات الخلى غيارات الحركه الشعبيه ناس فاغانا موم ناسويا دينا جانا رياق مشارنا لما كول اندريس they know الباك جراوند بتاع سلفاكير، انه سلفاكير بينطلق من مفاهيم قبليه اثنيه ضيقه او مناطقيه ضيقه. كيف يتم انتخاب مثل هذا الشخص في منصب مهم جدا في قياده بتاع الحركه انه يدير الحركه شعبيه، وايل انه سلفا في خلال وجوده في داخل الحركه كان بينتمي بس مركز على منطقه بتاعت بار غزال؟ هل الغيارات دي كان بيفتكر انه ده سيم الايدياز بتاعت سلفاكير اللي هو اصلا هو كان منغلق على ذاته خلال السنوات دي كلها وبيتهم قرن انه وبالذات كان وضح الراي ده وضع في مؤتمر بتاع رومبيك؟ هل الغيارات بتاع الحركه الشعبيه ما كانوا خادين في اوزمان انه سلفاكير لما يخش ويبقى الرئيس بتاع الدوله ورئيس الحركه هل هو يطبق الرؤيه بتاع دكتور جون جرن ولا يجي يطبق الرؤيه المناطقيه ويقسم الجنوبين ويبدي جنوب السودان في 60 داهيه زي ما حصل اليوم؟ Let us start with Ustaz DengDit Ayok and let us be honest because الآن القبلية الموجود في جنوب السودان مرتبط بمؤسسة الرئاسية ومرتبط بسلفاكير، ما نكذب على بعض. لو مسألته الغسل الجمهوري في جنوب السودان الآن بالتحديد لو ما ولا كل البار غزال، ربما المنطقة ودengDit انت من المنطقة بتعلم ذلك جيدا وانت زول يعني ليبرال زول حر بيتكلم بكل الصدق ويين ماسيو وكلكم بنعرف انه لو ما قلنا اكون يعني الرئاسه الجمهوريه بتاع جنوب السودان القاعد يمثل 64 قبيله متركز على منطقه واحده، معناه ده انت بوريك انه الزول زي ده سلفاكير ده زول ما عنده علاقه ما لا ينتمي للمفاهيم بتاعت التقدميه للحركه الشعبيه لتحرير السودان، ولا لا يرتقي انه هو زاد ممكن يقود الرؤيه بتاعت المنظومه السياسيه بتاعت الحركه الشعبيه لتحرير السودان كويس. لانه اذا كنا ين ماسيو انت قاعد في الشبكه هنا وإيمانويل أجاوين ودengDit أيوك، واحده من القضايا اللي كنا بننقد بها السودان انه الرئاسه الجمهوريه في السودان ما كان قاعد يمثلنا كشعب بتاع جنوب السودان، لذلك ان الناس رفعت السلاح ولو جابوا الجنوبي في الخرطوم كان بيجيبوا كترميز تطليلي بس يجيبوا يكون قاعد. والتلفزيون القومي بتاع السودان كنا بنقدم له النقد انه هذا التلفزيون جنوبي ما كان بيصاروا فوقه الا في اياد السلام، وين ما انت كنت قاعد تقول الكلام ده. الزول زي ده مثلا هل ممكن يصلح انه ممكن يقود جنوب السودان للبر الامان ولا يقود جنوب السودان ل 60 داهيه زي ما الان الغبليه يعني انتشرت في جنوب السودان والناس فقط العمل ووصلنا لمرحله وي دونت نو بلد ماشي لوين. Let us start with Ustaz DengDit Ayok
and you have 15 minutes. Let us talk honestly, because this is where the correction will start. تفضل أستاذ صاف. Let me unmute you. Yes. شكرا أستاذ أندرو، أستاذ إدوارد أندرو أتشيك. الأسئلة أنت أثرتها أسئلة مهمة جدا، وفي حاجات قبل أستاذ ين وأستاذ إيمانويل أشاروا له. المسألة بتاع إنه اجتماع بتاع رومبيك عشان قرن يمشي لرومبيك كان لابد يكون في ترتيبات أمنية قوية. ليه الكلام ده حصل؟ لأنه سلفكير والضباط الموجودين معه في الجيش كانوا في حالة بتاع الاستعداد for any eventuality، لأي مواجهة عسكرية. وأنا قبل أشرت لكم لناس زي مالون، ناس زي سانتو أيان، وناس تانيين يعني في الاس بي ال اي. وذكرنا حته مهمه، الحته بتاع الخرطوم. يعني حتى في اجتماع بتاع رومبيك ده القيادات في حديثهم زار قاعدين يشيروا انه الخرطوم قاعد يتحرك وقاعد يعمل في وسطنا عشان هو يقسمونا عشان نشاكل بعض. والتحرك بقى واضح، خرطوم كان بيتحرك من خلال بونا ملوان. وسلفا عارف الكلام ده، قرن بيعرف الكلام ده، وكل القيادات اللي كانوا في القياده العليا عارفين الكلام ده. لكن في حاجه لابد نشير له. بعد ما جون قرن مات، هلو يا سامعينك أستاذ واصل. يا سامعينك. انا ما اعرف تلفوني هنا انطفى، ده بطاريه يا انتهى ولا ده شنو، I don't know. لكن لو بتسمعني كويس خلينا اواصل كده. أنا سامعينك خلاص. خد التليفون في شاجة، خد تليفونه في شاجة. طيب انا هاخده في الشاجر ونتواصل. خلاص كويس. هاي DengDit. Yien. Yeah, DengDit. أستاذ DengDit كده أطلع فيكس، أعمل فيكس للمشكلة ده. أستاذ DengDit أيوك أعمل فيكس للمشكلة. Let us continue with أستاذ يين ماثيو. جنرال يين. السؤال الأول، هل سلفا فعلا قاعد يبرر لحقيقة حصلت، خاصة إنه في هيمنة بتاع أبناء بور؟ يعني السؤال الأول يعني أنا داير أقول عنده علاقة بالأسباب السلفا قاعد يديها للناس، أو مش أنا بسميها قومية بحر غزال، لكن بحر غزاليزم، لأنه بقت في ايديولوجي إنه في تهميش لنا، وده تحرك بتاع بونا وده تحرك بتاع سلفا. لكن كان في أبناء وبنات بحر غزال محسوبين منهم ديل خونة، منهم نيال ديندا، شايفينه ده خائن ضد البحر غزالانية كايديولوجي جديدة يعني داخلة في الناس. لكن at the same time برضو أنا قبل ما أتواصل في الإجابة تذكر أستاذ إدوارد إنه كان في ادعاء برضو داخل أوساط بتاع النوير إنه في تهميش للنوير في الموفمنت. وبالمناسبة الخطاب ده طبعا أنتوا المجموعات الثانية أنتوا ما عارفينه، لكن رياض مشار من الناس اللي استخدموا خطاب بتاعت النرونة عشان يستقطب الناس 91. كلام ده مهم، انتوا ما عرفتوه، انتوا you don't need a book to tell you that. انا ذاته شاهد.
عشان انا ما داير زول يجيب لي دليل. فبرضه في خطاب زي ده انه في تهميش لابناء النوير. اوكي، وده كان خطاب يعني داخل هناك. اوكي، ده خطاب داخلي يعني. فاي زول من القيادات ده وضر صح ولا ما صح كان دوما قاعد يفتش له الذريعه لانه يلقى سبب عشان يبرر للدعوه حقته الجديده. دي نقطه مهمه. at the same time سلفة لما وصلت له انه هو يطلع برا من القياده somewhere، اقرب خطاب بالنسبه له كان انه يستخدم الخطاب ده، وكان معه ناس حلفاء، وهؤلاء الحلفاء ما جايين من اي حته ثانيه من اهله. طيب السؤال الاساسي، هل في سيطره فعلا بتاعت ابناء بور؟ طيب اللي كانوا قاعدين في قياده بتاع الموفمنت منهم كانوا ابناء بور يعني. عروق ده ما عنده سينيرتي حقه كبير، لكن قالوا في كلام دار بينه ودكتور جون. دكتور جون قال له انت تجي كيف؟ انت تجي كيف القياده وانا وانت؟ يا اخي نحن من منطقه واحده. ده خطاب بتاع دكتور جون بالنسبه له. كاربينو ذاته لما طلع بدل هو يطلع بخطاب بانه اولاد بور بيهيمنوا، طبعا هو ما بيقدر بيعمل كده بيكون من كونغو، مشى طلع قال في هيمنه فردانيه داخل الموفمنت. يعني لاحظ، فخطاب بتاعت الغبليه اصلا خطاب واقع، وخطاب بتاعت العشائريه واقع، لكن اللي بيبرر شنو؟ هل الرئاسه بتاع الدكتور جون الرئاسه بتاع الدكتور جون ذاته كان اكثرهم اهله؟ صحيح في ناس ثانيين قاعدين يقعدوا طبعا لترميز تضليلي at least to show you انه we are a national movement، لكن بيقعدوا في حاجات كده برا. طيب رئاسه بتاع ريك ماتشار هل خلق من نوير؟ من ما الله خلقه ممكن يجيب جنيني كوتوريا يطبخ ولا شلكاوي يطبخ له ولا منو، but to tell you honestly دوما بيور بيكون من نوير. حتى الدكتور لام الراس حقته the same thing. حتى سلفاكير من سنيك، وانا سنيك ده من ما هو قاعد في الموفمنت ده لحد حسع ده as I'm talking to you. فعشان انت تسالني بس عن موضوع انه الدكتور جون ليبور ده مخاوف بتاع القائد، وده حاجه يا استاذ ادوارد قاعد شفت كل قياداتنا دي اذا كان بسبب خوف او بسبب رد فعل. شوف انا قلت اثنين، اذا كان سبب خوف او سبب رد فعل انه جون جرانج لطالما عمل حراسه من بيته او سلفاكير او فلان انا لازم اعمل لي من كده، the same thing. كاربينو واروبتون هل حراس حقتهم طلعوا من from within الباب العزيزيه؟ ولعل باب العزيزيه هنا ده بيت كل واحد من هؤلاء القيادات من مع الحركه بدات to the last movement. وبالتالي كان مؤكد يا استاذ ادوارد، وبالتالي الخطاب بتاع بحر غزال ده طلع نتيجه لرد فعل لحاجه قايمه، وده الدكتور جون عملها هو قاصد، لانه لو قلنا انه هو ما قاصد ليه كان هو كليدر من المفروض يعمل كوركشن، كان قال لها يقول نو رئاسه حقتي ما يكون كده، كان يقول الكتيبه بتاعت الرئاسه الجمهوريه يشكلون from everywhere مع التشكيل العشوائي 60 منهم دوما بيكونوا من باب العزيزيه. لكن السؤال الاساسي بعد ما سلفاكير لقى السلطه هل هو جعل الموفمنت ناشونال؟ بالعكس اريد به باطل. واحد. السؤال الثاني، هل كان هنالك مجموعات اخرى بتتهم جون جرانج بنفس التهميش؟ انا اوريدي جاوبت على السؤال ده ضمنا، انه الناس اللي بيطلعوا يا يتهموا جون جرانج بعشائريه وفردانيه، ودي كلها واقع يا استاذ ادوارد، انا لا انكر دي كلها واقع.
ككلتشر. لكن اللي انا داير اضيفه انه الناس اللي غلطوه ما طلعوا احسن منه، ودي مشكلتنا دوما. عشان كده في 2005 ده بودينه في 2005 من ما سلفا جاء اول حاجه هو عملها نظف الحراس بتاع الحرس الجمهوري جابهم دكتور جون. وفي واحد انا حاولت انسى اسمه ماجوك، جنرال ماجوك، ده جاءوه جاها، حتى في ناس ما بدوه تهيئه في الايام الاولى لحد ما جاءوه وودوه ديفيجن 1 في رن. وممكن انا اذكر قيادات اخرى. طيب لكن الكويس في حاجه كويسه انه رئاسه بتاع الدكتور جون يا استاذ ادوارد بعد ما شكلوا الحكومه بقت حلوه شويه، بقى فوق ناس مرفور، بقى فوق ناس منو، يعني just to give you يعني طلع كويس. ده ما يجي لانه في زمن الحكومه. فده انا داير ابرر له، ما في سبب بخلي كوماندر سلفا يجي يطلعهم برا زي ده، بس لانه ده الكوادر بتاع موفمنت يو كانوت جاست تشيس ذم الا لانه هو شاك فوقهم. انا دايرك تواصل، انت قلت نقطه مهمه هسه، وانت لو لاحظت الكلام بتاع سيد السفير ايمانويل اجاوين قبل، هو اشار لنقطه مهمه جدا. هو كان قاعد يطرح سؤال، هل دكتور جون هو نفسه كان ديلكتيكي مثلا؟ دكتور جون قال نفسه يعني عندنا ممكن نقول انه هو فعلا بينتمي لمدرسه الديلكتيكيه ومثلا كان شويه بمعنى الكلمه ولا لا؟ وده كلامك ده، وانا دايرك تضيف في كلامك انه مثلا الاسباب طالما قرن كان قاعد يخوض للحركه القوميه في جنوب السودان، وانت هسه قاعد تشير انه الرئاسه بتاعت قرن والناس المطبخ بتاعه كله كانوا من بور، ده كان شنو يعني؟ وات از ذا انديكيشن اوف ذس؟ واصل بعدها قبل ما نمشي للسلم. اي ما ده كلام صح. عشان كده عندنا ميزان بتاع كلام اللي بيتقال كخطاب سياسي، لانه الزول الماركسي لا ينظر للقبيله ولا للحاجات دي. اكزاكتلي. نمرة اثنين الخطاب السياسي ذاته بتاع الماركسيه يا استاذ ادوارد، ده السوشيو ايكونوميك في ديفينيشن حقتهم، يعني دوما صراع فوق الجانب الانتاجي المادي كاقتصاد يعني، لكن فوق جانب طبقي بتاعت الكلاسيس. المشكله جنوب السودان وسفير ايمانويل اشار له، ودي نقطه مهمه شديد، خليك من ده. هل يا اخوان المجتمعات حقتنا دي مجتمعات بيسموها ما قبل الراسماليه؟ كلام ده مهم يا استاذ ادوارد. يعني ده مجتمعات ما قبل الراسماليه كيف؟ انه دي مجتمعات الشيوع، البرنامج الانتاجي لسه ما تحول الى برنامج طبقي. اوكي، يعني ما في طبقات اجتماعيه زي ما نحن بنقول، لانه عشان انت يكون عندك زول عنده راس كم الاف من راس البقر والرسم من جده، ده ما خطاب طبقي. This is not of classes. وبالتالي جنوب السودان الى الان، مش جنوب السودان الى الان، حتى السودان ده ذاته يعني لسه قاعدين primitive societies ومجتمعات الشيوع، يعني وهي مجتمعات ما قبل الراسماليه pre-capital societies. انا داير اقول الكلام ده عشان ادلل على انه اصلا الخطاب بتاع الحركه ده خطاب جابوه كده ونزلوه whether you like it or not socio-economic من دون any reason. وبالتالي whether you like it or not يعني ما صح. وبالتالي كان في جاب، وانا واضح في خطابي من البدايه في جاب. ما انت ما ممكن لما تتكلم عن الماركسيه اللينينيه الثلاثه حاجات دي المهمه. هل الحاجه دي ظهرت في حياه بتاع الدكتور جون؟ هل ظهرت في حياه بتاع قيادات الحركه؟ لانه السوشياليزم ده must be reflected اول حاجه in your life يا اخي. ما في امثله لناس زي دي. Exactly. لكن has this been reflected in their lives as individuals, as groups, as a movement? Of course لا. No. وبالتالي ما دارين نتكلم فوق، وده كلام مفروغ منه اصلا. لكن انت ذاتك من ما تكون قبل ذاتك، دي اول حته بتنفيها انك انت ذاتك ما ممكن تكون ماركسي. اما اخواننا الناس الثانيين ديل يعني كوماندر سلفا ده ما اهتم بشيوعيه والماركسيه لانه خطاب ده كبير عليه يا ادوارد. ما هنا يا اخوانا
ما نحن نقول الواقع كبير عليه، ما هو براه كتار زي ويليام يون ده الخطاب ده كبير عليه، كربيلو ده خطاب ده كبير عليه، يعني ده حاجه that will take years. لكن ده ما موضوعي، انا داير اقول في الكلام اللي بيهمنا كجنوبيين، ما دي قضيه معروفه داير يحلل يمشي يحلل بالطريقه اللي هو دايره. الكلام اللي انا داير اقوله اللي انا داير اهتم به استاذ ادوارد انه الناس اللي كانوا بغالطوا الدكتور جون هل طلعوا احسن منه؟ بالعكس ما طلعوا احسن منه. عشان كده شوف الوزراء كده انت عامل جرد، وبالمناسبه ده واحد من الوثائق اللي هنقدمها للناس كمراجع. في وثيقه كده انا اشتغلت في منوم الوزراء من الخرطوم لحد جوبا، ومنهم اللي اشتغلوا دوما مع جنرال سلفا، ديل الناس اللي كانوا مؤيدينه والواقفين معه من الاستوائيه ونوير وكده زي ناس جون لوك. ده ما كان زولو، لانه جون لوك لما اتجرد من كوماندر لشاويش عنده زعلاته براه فيتلموا سموير مع الجماعه. فالناس السلفا جابهم قربهم له. برضه ريك لما يلقى سلطه قد يجيب الى الناس اللي كان شغال معاه من زمان. في النقطه الثالثه انا داير اذكره، عاده بيجيب ناسه لكن بيجيب مجموعه صغيره لترميز تضليلي. عاده كلهم كان دكتور جون ولا كان سلفا ولا كان ريك، بيجيبوا مجموعه صغيره كده لترميز تضليلي عشان يوريك انه they are national. وطبعا لما نجي نتكلم في 2013 بعدين of course I will talk a lot about Ayok لانه دي حركه ولا كيف؟ ما ده السودان People's Liberation Movement. بعد ذاك يا استاذنا الجليل يا باشمهندسنا، هل تخيل لك انه في باقي انفصالهم ده على الدوام دوما ما مهتمين انه يغيروا الحركه الشعبيه لتحرير السودان؟ it remains as well. بيضيفوا له نقشه كده شرطه يا سامي كولن يخطوا لك حاجه. that shows you المنتاليتي بتاع الجماعه ديل ذاته. فماذا تتوقع؟ هل جنوب السودان ده ماشي وين؟ ما ده خطاب قائم على ردود افعال. لكن انت قلت كلام مهم انه الدكتور جون ختم نقاط خطابيه واضحه، وانا عارف انه الدكتور جون لو كان هي كان بيحصل كالاتي: ما بيقدر يمنع انفصال جنوب السودان، لكن هو كان هيستخدم انفصال عشان يقوي حلفائه في الشمال. Yes, he would have done this. الرجل عنده كلام ثاني لأسباب في نفس يعقوب. أما نحن يا إدوارد يا أخوي أنا ده ما بدوس حقتي، يعني كمان أنتم لازم تدونوا فرصة. يعني أنا لسه مهتم بأنه في رفاق ما ممكن أن احنا نخذلهم، خاصة الناس اللي ضيعناهم في عام 1994 قلنا هختار مصير للمناطق المهمشة. قتلنا أولاد النوبة، قتلنا أولاد النيل الأزرق، وقتلنا أولاد الدارفور في الجنوب. لكن in the end جينا فكيناه مع عكسيهوا وبقينا معاه ما واضحين. تفتكر الجنوب ده ما ملعون كرجل روحي؟ تفتكر using other people ديل ما دم الناس ديل مساكين يا ادوارد. ده جانب مي لعنة ده لانا يجم يا اخوانا دي واحدة من لغاتي يعني في لعنة كيف كاين لعنة باجينو يا اخوانا هنالك لعنة جماعة يا اخوانا دي لغاتي معلش، لكن انا كان لازم انا اقوله يعني لا حول ولا قوة الا بالله. اللهم اغفر لنا خطايانا وشرورنا وانقذ جنوب السودان. شكرا لك. شكرا من شغله بتاعت الاسفل. شكرا جزيلا جنرال يين ماثيو and this is very important discussion. ده نقاط مهم جدا، وشكرا انه انت اتكلمت بصراحه واتكلمت عن الرفاق في جبال النوبه والنيل الازرق اللي كانوا معنا خاطوا معنا الصراع بتاع النضال ولم يجدوا حقوقهم ولنينا فقدناهم. نمشي ل جنرال، نمشي لامباسادور ايمانويل اجاوين برضه يعلق على الاسئله دي
ونحن نرجع اللي هو برضه قبل انا ما شفت يتكلم ده تاثير هذا الصراع المناطقي على الحركه الشعبيه والمشروع بتاع الحركه الشعبيه نرجع له. وبرضه السؤال الثاني انا ارجع له بعد ما مانويل امباسد يعلق على ده كله اللي هو هل الانفصاليين داخل هل الانفصاليين كانوا غبلين او غومين؟ السؤال ده we need to answer it. هل الانفصاليين ذات ناس كانوا بيطالبوا بانفصال بتاع جنوب السودان هم كانوا غبلين ولا كانوا غومين؟ we need to answer this. سيد السفير خليك من السؤالين ده نخليك تجاوب في الاسئله بتاعنا الاول. تفضل. خلاص كويس. شكرا باج مهندس ونشكر جنرال ين. انا بس عندي بس التصحيح شويه. نحن ممكن نتكلم عن حكومه السلفاكير ونقول اذا كاتل كام mentality and is a government that is practicing jingism. في جماعه في جزء من الاخوه من الدنكه بيتعصبوا. Yes. You know, they get hysteria. You know, being why are we calling it a dinka government or a jingism while it's only Salva-Kiir? يا جماعه في الامس القريب كنا بنقول دولة العرب. Okay, دولة الشمالين العرب. Dr. John was saying بانه the Arabs, the minority Arabs are marginalizing the majority blacks. Was that the whole Arab in the Sudan? Garang was referring to the ruling elites who truly came from the Arab minority. That was a correct characterization, you know, of those who are in power. You know, لينا جنوبين الليله بيتكلم بينهم كنا نتكلم عن الجينيزم شتمنا دنكا كله ما ديلهم مبارك كان بيقولوا the Arabs are ruling us. ده كان عرب كله مالك اسمه ياسر عرمان مع عربي كان في حركه. هل هو كانوا جزء من الناس اللي كان بيستعمرنا؟ of course not. Okay, what about ناس ماما سيدة بازرة ناس وليد حامد you know ناس منصور خالد مش كانوا عرب؟ but when we said بينه حكومة العرب we were referring to the minority clique who are ruling in the name of the Arab, you know, in the Sudan and call themselves the Arabs. It is the same right we have. We have a guys who are a small minority who claim that they represent the Dinka and they call themselves Jin Council of Elders, and it is true characterization and the naming that what we have is a Jinganism government. Mushkila wayn fi kalam da. We are not generalizing the whole Dinka, but we are what do you call it, describing, you know, and characterizing, you know, the composition and the character of the regime in Juba, you know, that is ruled by Jin Council of Elders. That's the correction I would like to make. That let us not. In addition to that, Ambassador Emmnuel Ajawin, Dr. Luka called them, give them 3 names. Jalin al-Judud. Denka Juba. أيوة. Jalin al-Judud. أيوة. يا غلي طلع بالي. وسميناهم أهل الغريش وأهل البيت لأنه كله من أوان وكوك ولا بوك ولا أغوك. شفتها؟ So what we're trying to say is this. Let us not get oversensitive. What we are doing, we are trying to describe a situation we are in. We have a government that is run by Jin Council of Elders. We have a president who is behaving like a Dinka chief. What do you call that kind of government? Okay, it's a Jin government. You know, whether it is the minority that is there, nevertheless, it is a correct description of the regime in Juba. We are not saying the entire Dinka. By the way, we are saying let us differentiate. Call them gun class. Between Dinka and Jing. We are saying Jing is a definition of the innocent Jing man and woman in the village. Is Mayom and a Kaj and a Kuch. If they are innocent, they have nothing to do with the Dinka. Dinka are a group of the Jing who call themselves the elites in Juba, who have sat on the power in Juba, using the resources of the state to advance what they call Jing interests. And that is why we have the Jing Council of Elders. These are the correct characterization that I want to set a record straight and will not be apologetic of describing the regime in Juba the way it is. Exactly. Otherwise, if it was different, we'll call it otherwise. Jalaba guda dolta jalaba ulissa ladi yomana haza. بنتكلم عن هيمنة جلابة ودولة جلابة وهل كل جلابة المهيمنين؟ هل كل جلابة الحاكمين؟ لا، لكن في أقلية بسيطة حاكمة وبدأ بينهم بيمثلوا العرب. فعشان كده بنقول ده حكومة الجلابة وبنقول ده حكومة الجين الموجودة في جوبا under the cattle under the chief Salva-Kiir Mayadi. Now let me come to the substantive points that you have raised in your question. Was the Boer element or was SPLM
dominated by Bor? Of course, Jamaah, to answer this question, let us also look at the historical aspect and the earlier evaluation of the SPLM itself, and evolution of the SPLM. When the SPLM started, and I keep on saying this, it started mostly the people who are fighting forces. Majority was Aulata Anwer, Aulata Shulu, Uduzo Minalabita Apadang, Alabita Anywak, Alata Murle. These were the guys who formed the initial SPLM. Now, the Bor, Ujao Jarad, or Koryom, came in 1984. Many of them are students from the Malay Busamushunu Malagas and Busamushunu Zaman. Okay? And all these schools. They left their schools and joined in their thousands. For different reasons, they joined the SPLM. Now, many of them, because SPLM is a military movement, also is a political, and hierarchy within the SPLM is predetermined by when you came to the SPLM first. So the majority of the Bor, they came before the Barghazal, by the way, to the SPLM. Okay? Barghazal came 85, most of them. I keep on saying this. If you look at more and the rest, Barghazal came in the 1085 onward. That's when we saw the influx of Barghazal joining. But the earlier people who joined the movement were not from Barghazal. Now Bor had the students who joined the Koryom, for example, and joined the SPLA. Those were like Majanga God and the rest. You know? Many of them because they knew how to write and read. Some of them accidentally, of course, progress, you know, in the ranks of the SPLA. Also, we will not rule out, I'm not justifying, or I'm not saying that Garangazora tribalists. There are some also exceptional promotions of Olata Denkabor. Okay? For SPLM. Demo Yud. The Torjon is not immune. The Torjon was not immune from the diseases of tribalism, you know, that many South Sudanese political leaders are facing today. Now, but one thing I could give him a credit for is that, yes, the Torjon may have been having this tribal sympathy or support to his Bor community, but Garang also made sure that other tribes, they were part and parcel of the struggle. Okay. Pagan Amum, for example, is a Shuluk. He was the Secretary General of the SPLM. You come to Garang bodyguards, and many of them I knew them personally. If you take, for example, Ahmad, Mugaddam Ahmad. Ahmad is the guy who died with him in the plane. I knew Ahmad since Nairobi days. He's a close friend of mine. Sadeghi Yani. He's a friend. He's from Agar. This was one of the personal bodyguards at the Torjon. Personal bodyguard Betao. Okay? If the title Lobok, Fushulka used to move Bogmat Tayara Mao, okay? Obok was also one of the close protection. He's a Shuluk. You know? And you had others. You know? You may say the only person apart in that close protection with him is Ali Mayen. And I think Yien Mathew knew him. Yien Mad Mom Khan for Tayara. You know, a very quiet gentleman. You know, that was the guy I know that was from the Bor, from the close protection that the Torjon. But the Torjon always made sure that fi zol min Equatoria fi Riyada Bitao, wala fi Riyada الحركة الشعبية. Waniga came in, he became senior. Because it's not because Wani is the best or the most, you know, talented politician in Equatoria. There were others. But the Torjon brought in a balance of it. Oya Deng Ajak, for example, he's a Shuluk. The Torjon also brought him. It's not cosmetic. Oya was an instrumental commander, and all of you know him. Okay, he started as being a bodyguard of the Torjon, you know, until he rose from the ranks and he became a general and a chief of staff of the SPLA. You know, you have James Ward, for example. You know, he's a Nuer. He was there, and we can give a lot of examples. Yes, the Torjon, we may call him, he was a Boris, you know, in his approach to certain things. But nevertheless, he always ensure that there's also other representations from other parts. Garang never talked about upper nihilism like Salva Kiir is doing today. Okay. Neither have we heard him
talking about the alternates that we, the Boer, have been marginalized. Garang has never said this, you know, in his speeches. But President Salva has said in many occasions about how Barghazal has been marginalized. How many of you have not heard about Salva Kiir talking about Betrol to Junub, Betrol to Denka, you know? So Kiir is not compare him to Dr. John Garang and the talk that Boer were dominating. If you look at it to what Barghazal are doing now, you know, it would be just like a drop in an ocean, you know, in terms of tribalism. Kiir has bypassed it by far. So these guys who are, or people who are calling that the Boer have ultimate control and they have marginalized the rest of South Sudan, to me is a far-fetched. To some extent, yes, but it was not in that magnitude to what Kiir is doing today. And the domination of Barghazal, not only Barghazal, but those of Awan and Gog and Kwaj and so forth, and Al-Quraysh. Now, the second question that Edward posed was the issue of why the leadership of the SPLM nominated Comrade Salva to their leader. I think the first issue was that SPLM and the death of Dr. John was a shock to all the members of the SPLM. And hence, the SPLM wanted to maintain a homogeneous leadership, a leadership that will not fight among themselves, a leadership that will not destroy itself, a leadership that will not be used by the regime, you know, to create wage and also to undermine the right of self-determination. So there was out of the political expedience, you know, the leadership of the SPLM at that time decided that perhaps let us nominate Comrade Salva, because in the ranks that I talked earlier, he's the most senior among them all, and he was the deputy, after all, to Dr. John. So to replace him will mean war. On what ground will someone replace somebody who is senior than everybody, and then you replace him with someone else? That would have brought, you know, problems within SPLM and would have created a split within the SPLM. So the leaders decided that out of this expedience and out of this convenience, it is important for Salva Kiir to continue as the leader. The other aspect of it, of course, these leaders, the Salva that they knew when he was a comrade with them, they believed that he was a man that allowed people to determine their own destiny, and when they're running their own affairs, he doesn't want to intervene. He's a man who will mandate you, give you the assignment, and you do whatever you want to do. So they felt that Salva Kiir, with that attitude, you know, they will have no problem working with him. Little did they know that power does corrupt absolute. And Kiir that they knew in 2005, I'm sure now, if many of them, you ask them again, another opportunity avail itself, that whether Salva Kiir should continue as the head and the chairman of the SPLM or not, many of them will tell you, no, we don't want him. Because now they have seen the true color of Salva Kiir, the color of intolerance of his colleagues, the color of also becoming a dictator. You know, Kiir that spoke in 2004 is not the same Salva Kiir that you have today. In 2004, he was talking about how Dr. John was running SPLM as a private company. Now Salva Kiir is doing worse. Salva Kiir talked about corruption. And he's saying that a lot of our commanders in the SPLM now, they have a lot of money in their accounts. You know, they are corrupt, and corruption needs to be fought. These were the words of Salva Kiir in 2004. I'm sure Salva Kiir, if he's listening to this, he's a different man from 2004. Because in 2005 onward, what we have seen, the level of corruption that we have seen under the regime of Salva Kiir has never been witnessed in the history of South Sudan, leave alone South Sudan. 75 SPLM members, you know, that's $4 billion, you know, has been lost among them. The corruption that we see now in our country, the nepotism that we see, you know, the kleptocratic system that has been established under Salva Kiir Mayardit. These are the system that Salva Kiir has adopted.
This was the corruption that Kir was talking about and accusing the Torjon and SPLM in 2004. That was not even 30 years ago, just a couple of years ago. And now Kir is an embodiment of absolute corruption in the Republic of South Sudan. So those leaders, they made a critical mistake. The Kir they knew in 2004 was a Kir that was pretending and portraying an image of a leader that cares for the people of South Sudan. But he's a leader now, he's abrasive, a leader that has become a tribalist in his approach and his outlook on the national political issues of South Sudan. So, Edward, I don't know if that much stuff went. This is what I wanted to say regarding your two questions, Edward, about Salva Kiir and the domination of Denkabor. شكرا جزيلا سيد السفير. بالضبط كده ده انتهت في الزمن. انا دايركم اخر حاجه، انا ما اعرف استاذ دينديت ايوك هو مشى وين، لكن انا داير ندي جنراليا يعلق على يعلق لنا على. انا قبل سالت السؤال الناس بيقولوا لي انه كيف، انا قلت هل الانفصاليين كانوا غبلين او غوميين؟ الناس سالوني كيف يكونوا غبلين ولا غوميين؟ هم انفصالين، هم كانوا دايرين دوله في جنوب السودان، لكن في دوام للدوله في جنوب السودان في انتمام الفكري. هل هم زادوا فكريا كانوا ناس غوميين بنادوا للغوميه في جنوب السودان، ولا في اطار دعوتهم للانفصال كانوا غبلين؟ This is what I mean. ليه؟ ما ممكن يكون انت زول انفصال قاعد نادي بانفصال تاع جنوب السودان وفي نفس الوقت تكون انت زول غبلي كويس بتمارس سلوك غبلي، ما عندك رؤيه انك انت كيف تحكم جنوب السودان بعد ما جنوب السودان انفصل. وسلفا كير زي ما قبل كلكم انتوا اتفقتوا انه هو يعني بخط القائمه بتاع الناس الانفصاليين. لذلك انا سالت السؤال ده لانه الرؤيه بينطبق على عدد كبير من الانفصاليين. النقطه الثانيه انا دايركم تعلقوا عليه هو تاثير الصراع المناطقي على الحركه الشعبيه. التاثير خطاب مثلا او القبلي ده مناطق طبعا، لانه في ناس كانوا داخل القبائل مثلا زي انت ممكن تلاقي الصراع بتاع بارغزال وبور ده ممكن اقول انه ده صراع ما قبلي، ده صراع مناطقي داخل القبيله الواحده. لكن لا استوعب انه الصراع بتاع المناطقي في جنوب السودان او مثلا الصراع ده تاثيره على الرؤيه بتاع الحركه الشعبيه ومستقبل بتاع الحركه الشعبيه كمنظومه. ندي ما ين فرصه واستاذ دengDit يوك رجع بعد ذاك هو ممكن يخش بعد ين. تفضل جنرال ين. التأثير بتاع المناطق طبعا تأثيره واضح بدلائل ثابتة. أنا ين الليلة لما أجي سلطة الحرس والبلدي مدير مكتب ولد بلدي أتأكد ذاته إنه في حاجات أنا بعملهم بطريق كده وكده وين يعني عشان يصلوا لأهلي، وده صراع مناطقي. حتى السلفة ده لما نادى ببحر غزاليزم بعد ما هلك سلطة، لكن تأكد برضه إنه فوق لده إنه الأقرب له شديد ديل من عشيرته. وده دوما ده فهم بتاعت المعامرة، يعني مبني على نظرية المعامرة على الخوف إنه الزول عشان يصل الغومية ده يا أستاذ إدوارد فوق الشروط. اتخيل هسي أنا داير أسأل سؤال، هسي لو حكومة جنوب السودان قررت إنه يجيبوا ما في زول تاني يبقى رئيس أقلها يكون عنده بكالوريوس، بتلقى مقاومة يا إدوارد. هيقول لك يا أخي الناس ما شاكلوا يوم داك، عشان كده جات الأغنية بتاعت إنه هنا ما بشهادات. ليه؟ عشان يعبر عن الخطاب بتاعت الباي باك تايم. يعني مثلا نحن بنعرف انه اولاد شمال برغزال ماتوا موت غير عادي، وبرضه ابناء تويتش ما يردد ماتوا موت غير عادي يعني في بحر غزال، وبرضه اولاد اقار. لكن السؤال، هل في زول بيجي بيتكلم عن النسب انه الماتوا كانوا اغلبيه ولا كده ولا كده؟ لا بالعكس. وبالتالي التاثير بتاع الخطاب المناطقي طغى على منو
عمل تضحيات من الأبرياء. بالمناسبة في أبناء ناس ماتوا في حتات خطيرة جدا، مثلا تفوسا يا باشمهندس أدوار، ماتوا موت غير عادي في بلو نايل، ماتوا موت غير عادي في بلو نايل، وهكذا أولاد لتوكا. وبالمناسبة في منهم مات لي يوم الليلة أهلهم ذاته ما متأكدين whether they are there ولا they are not there. ولا شلوك في سقوط ناصر كمان. A lot of thousands of them died. Yes. Okay. فده بوريك هل في زول جا قال انه يا اخوانا ديل ضاهوا؟ بالعكس الخطاب جاء اول انه we were the majority ونحن اللي شاكلنا ونسوا المساكين بس لمجرد انه عددهم كان بسيط. والسبب اللي جاب الكلام ده شنو يا استاذ ادوار؟ ده الخطاب المناطقي. يعني المناضل الثوري الضاحى من اجل الهدف كده هي سايد لايند. ليه؟ لانه هو مات من اجل هدف. نحن كنا من المفروض نقدره عشان انه نعمل مدارس ونعمل مستشفيات ونعمل طرق عشان نكرم الناس الزيدين. مع الاسف ودعمي الما كان ضاها في موفمنت. انا لما نجي لحكومه حتى ولو كان خاين قاعد مع العدو في الخرطوم انا بجيبه جنبي. وبالمناسبه في حاجه انا داير اوريكم كتار يا استاذ ادوار بتعرفهم، ما في داعي انا اذكر اسمهم. زول كان بيلعب باسكت بس هم من اهل سلفا جابوه هسه از ام توكينج تو يو، هو عميد انا بعرفه حق المعرفه. لما نزاوه حراس بتاع الدكتور جون مشيت اتفاجأت وهو لابس كابتن. يعني الزمن ده انا ملازم اول. يعني تفتكر انا ما اديته هديه؟ انا ما اديته، انا ما مسكين ما بطلع وزيتي، ما انا اديته تهيه. خليني اقول اسمه يا اخي ليش شنو ندسه؟ قوم، اسمه قوم، زول اصفراني كده عامل نفسه بتاع ترانيم. انا عارف قوم اعرفه كويس، عارف قوم. باقي مرات بيعمل نفسه هو بتاع مسرحيه، باقي مرات هو بتاع باسكت بول. جيت اتفاجأت قال ده سينيور حقي. فوات وود اي دو؟ يعني انا اديته تهيه. وانا بالمناسبه انا بعرف الفايل ده تماما، لكن I'm just giving you one example. وده زول ما كان عنده اي حاجه. في ناس لو دكتور جون كان حي ما بيشوف ولا وزيره ولا مدير مكتب، ما بشوفه، لانه دكتور جون بيعتبرهم ديل خانوا الحركه. مجموعه توريد بيعتبرهم ديل خانوا الحركه يعني، والدكتور جون بالتحديد. لكن لما سلفا جاء كوماندر سلفا جاء جابهم كلهم، ما عنده حاجه بقول له في الخرطوم ولا وين، ده قضيه ولدنا. ما هو هسه ذاته انت اسال نفسك الناس بتاع المؤتمر الوطني اللي جايبينهم ديل زي زول ده اسمه منو يا اخي؟ زول بتاع المؤتمر الوطني المجاهد المعروف ده اسمه منو؟ توت كيو. لا موين ولا اسمه منو ده؟ من بارغزال موين. يس من اهل سلفا. ده تور موين. تور موين. الله يخليك. يس بس كده الروح القدس جاكم، الله يخليكم. الزول ده يا ادوارد حسي على اقرب له ما في روح القدس. اوكي خلاص صاحبنا الكلمه دي. الزول الزي ده ماشي القريب لسلفا منو يا استاذ ادوارد؟ مش باقان عموم وين ماثيو ودengDit وايمانويل. يس نعم. ده من اجل الثوره، لانه لما انا مع سلفا دي الاهداف كان من المفروض احققهم. لكن لا، مشى جاب زول قريب منه وده فات من الجوطه دي كلها. بونا مالول ده معروف هو عمل شنو للحركه، الحاجات اللي هو عملها كتاريخ. لكن اين هو اليوم؟ هو اقرب لسلفاكير اكثر من فاقان القاعد معاه في البعوض، اكثر من لام القاعد معاه في خلا، واكثر من ريك القاعد معاه في خلا. اين هم؟ فده اذا سؤال بتاع تاثير الخطاب المناطقي اوريدي تقع على الحركه. في ناس مجاهدين يا استاذ ادوارد بتعرفهم، ما عندي الزمن ذاته عشان اذكرهم. ناس بيعملوا نفسهم كانوا ركانه، واحد منهم عمل نفسه كان ركانه في الاي ان اف، جمع سكوم مؤسسه بتاع بترول. يا ادوارد انت بتعرف زول صاحبك شديد.
بس عشان هو وعمك صاحبك الكادر الانثي بتاعكم بقى لنا سفير، اول سفير كمان. يس اجي هل كان الانفصالين قومين ولا غبلين؟ يس ده سؤال اصلا جاوبنا عليه ضمن الناس اللي كانوا بينادوا بانفصال ديل. هل الخطاب القومي معه؟ على الدوام انت ما تسال نفسك ديل منهم؟ ده منهم على راس القياده بتاع 91 مثلا يا استاذ ادوارد. نعم. هل تبرأ هذا الرجل من القبليه؟ انا برشح نفسي انا الزول ما استاذ ايمانويل ولا استاذ دengDit، لانه اي واحد منهم لو يتكلم هيقولوا لانه بيكوز ده شلكاوي وده دنكاوي. انا ده خلينا هيقولوا انا من وين، ده ما بيهمهم، لكن ان ذا اند انا نويراوي زيه. فهل هو طلع برا؟ يعني I'm just giving you نموذج يعني، لكن كلهم قاعدين في الخطاب ده. But let me just give you نموذج لانه هو كان الرينج ليدر. هل هو طلع برا من الخطاب الغبلي؟ يا استاذ ادوارد في خطابات مسموعه ونحن هنديها لناس هديه في المراجع بعدين، خطابات بتاع هذا الرجل بتاع 2013، خطابات بيروتانه يعني بيثوق ناس. قال شنو؟ في كلام قومي هو قاله، هو قال اللي حصل ده ايه ضال، يعني ضل. انا ضال ده ذاته ما اعرف يترجموه كيف بالعربي. في زول بيعرفه؟ إهانة استفزاز. تعضل قال طبعا الراجل في البلد عندنا في الكالتشر يعني بيفتكر انه اهين او تم ذله وهو راجل طبعا، والرجولة عندنا معروف معاييره شنو. فهو قال الخطاب ده للجيش عشان يحاربوا له. برضه سلفة معروفه بالمناسبة زول من الانفصالين ما انه ما قالوا، but in so many occasions نحن عارفين انه انفصالي. هل جا بقى قومي يا استاذ ادوارد بعد ما يستلم دولة في يدينه؟ هل جا بقى قومي؟ بالعكس مش عمل the same things. لكن انا في كلام انا داير اقوله، السؤال ذاته استاذ ادوارد، هل كان الانفصاليين اول وحدويين فعلا كانوا قوميين ولا غبلين؟ من المفروض كان تضيف الكلام ده، لانه انت لما تقول انت داير وحده السودان وات ذا سيم تايم انت قبلي ذاتك، يا اخي ده تناقض مش للماركسيه، ده تناقض ذاته فيك انت كهيومن بين. فنحن السؤال ده جميل لكن نضيف له، هل كان ما يسمى بالانفصاليين وما يسمى بالوحدويين من عشيرة القومية أم من عشيرة القبلية؟ ناخدها كده. طبعا ده سؤال موضوعي عشان الناس يبدوا يفكروا فوقه، لأنه نحن في ميزانين، الخطاب السياسي والواقع المعاش. أنا بس في حاجة أنا اتذكرتها أستاذ إدوارد ما جزء من السؤال ده، لكن دي حاجة مهمة. نعم. السكولرشيبس أكثر السكولرشيبس حتى أكثر الناس اللي ودوم كوبا وودوم غير كوبا، أنت لو فحصتم يا أستاذ إدوارد بتلقاهم جايين من منطقة بتاع الدكتور جون، بعده بور الكبرى، بعده دينكا إن جنرال، بعده النيليين. Are you with me؟ يعني بعده النيليين. حتى بعد ده كله بيطلع من العشيرة، عشيرتي بيديه نكهة شوية عشان ما يقولوا قال عمل فرفرة، بيوديه الليفل ده. أكثر المهمشين الاستوائيين، بعد ذاك المرأة المرأة بتهمش. طبعا أنا قلت المرأة ليه؟ لأنه يا أخوانا نحن بنقيس الخطاب المعاش، الخطاب السياسي المطروح والواقع المعاش. هل قرن كزول ماركسي لينيني؟ هل اشتغل ذاته بريبريزنتيشن بتاع الويمن؟ ده سؤال برضو يعني كان مهم. أنا داير أختم بقضية السفير بدأ فوقه، إنه الدكتور جون دومان كان برضو قاعد يعمل نكهة شوية، وإن ده كان ترميز تضليلي زي جنرال ليمي زول أبو صلعة كده معروف ولاؤه للحركة ده
ما في حاجه بتحزها. لكن حتى هسي I don't know where the man is. حتى هسي انا بتكلم معاكم ده انا لمي هنا لمي في لندن يا ين. هيز ان لندن. كان معي في شو قبل ايام والله. لا حول ولا He's قوه around. الا بالله. كيف يا اخوانا نحن ما نكون ملعونين يا استاذ ادوارد؟ هسه زول زي والله ده لمي طلعوه برا، ما في زول يشتغل به، لكن انا عارف الرجل يحب للحركه الشعبيه دي كيف. شفت كيف؟ وده بوريك الايرونيس انه في زمن كوماندر سلفا مسك، من المفروض زول زي ليمي ده ما يطلع برا، لكنه هو ضحيه عشان هو كان زول قريب من دكتور جون just because of that. لكن زول مكدر شديد، والحركه كلفت فوقه اموال في تدريبه in security issues. يعني ده زول علامه، لكن لانه ما عنده ظهر he is just equatorian، يعني ما عنده ظهر. ما الحكايه منرونه ومدنكنه، ما عنده ظهر هنا ده، وبالتالي جدعوه برا. الكلام اللي انا داير اختم به وداير اكد a lot of ironies. هل كوماندر سلفا ورياك ماتشار بعد ما نادوا انه جرانج was corrupt was dictatorial، هل طلعوا انه هم ما corrupt؟ هسه زول زي رياك ماتشار ده يشتغل وين بعد ما يتخرج؟ يشتغل في مؤسسه يا ادوارد، طوال من الرانج لرانج، ولديه اموال وبيوت. طلعت كيف؟ مهيته كم؟ سلفا ده لقى كم في الاستخبارات لما يعمل الاموال دي كلها هسع ده؟ يا اخي ما ممكن يا اخي. لماذا هذا الهزل؟ فهل اتهموا به جون جرن طلعوا احسن منه؟ وده سؤال دوما مهم يا استاذ ادوارد. لكن انت قلت كلام قبل له علاقه ب 2005 انه رفاق دكتور جون ديل بعد ما عارفين انه كير ده بهذه المواصفات كيف يدوه سلطه لسبب واحد they want to reward him، لانه هو كان وقف معهم في مجموعه توريد. ده سبب واحد. نمره اثنين، يا تقول احسن من انك تجيب لك دكتور منشق ومتغلب الاراء خرج انه الدكتور جون مستبد ثم يستبد، خرج انه الدكتور جون فاسد ثم افسد، خرج انه الدكتور جون قبلي ثم بقى قبلي. ايهما امر يا ادوارد؟ مش احسن تدي الفرصه للغير المجرب؟ غير المجرب ده طبعا ده سلفا. السبب الثاني هم يفتكروا انه سلفا ده كان بيستيت، يعني بنقدر نقوده، لكن دكتور رياك ما بنقدر نقوده زي ما احنا دايرين. ده برضه ده سبب. هذه هي حركتنا استاذ ادوارد، هذه هي الحركه التي ناضلنا من اجلها، هذه هي الحركه التي نادى الناس بالوحده ولا تتوحد، هذه هي الحركه اللي نادت الناس انها تتلمى وتكون قوميه ثم صارت عشائريه وقبليه، هذه هي الحركه التي انتقدت الفساد والخطاب بتاعت الحكومات في الخرطوم ثم فسدت هي نفسها، هذه هي الحركه التي قالت انه المهمشين يتقتلوا ثم همشت الناس، هذه هي الحركه اللي قالت انه يتم استغلال الناس ثم استغلت الناس، زي استغلال بتاع ابناء النوبه وابناء الفور وابناء النيل الازرق، يكذبوا عليهم ودمهم يسيل وبس يمشي ينتهي الامر بمشوره الشعبيه. هذه هي حركتكم وحركتنا طبعا، لكن انا طلعت. شكرا جزيلا اخوي يين ماثيو. شكرا for being honest، وانت اثرت نقاط مهمه جدا. مرحبا بك استاذ دين. خليني اديك فرصه، ولا سيادة السفير ده تعلق، ندي فرصه الفرصه لي يا استاذ. ادي دين شهر قاعد يكركر ادي فرصه عشان ما يقول يا انت مدير بتاع الندوه، الكلام كان عندي والشبكه بقى كعبه معي فطلعت، فطالما انا جيت خليني اواصل في المحل انا وقفت فيه. ثانك يو.
والله ده قلت انا قبل كنت اوكي انا قبل كنت بتكلم عن انه كنت بتكلم في نقطه بتاعت بحر الغزال. انا قلت انه مجموعه بتاعت بحر الغزال اللي بداوا كربينو وجوا وصلوا سلفكير ووجد دعم من الخرطوم عن طريق بتاع بوانا ملول. بعد ما دكتور جون مات المجموعة دي لقت فرصة شنو؟ فرصة إنها بعد كده تستلم السلطة، فرصة إنها بعد كده تطبق الأجندة بتاعه. والأجندة واضحة. الأجندة هو شنو؟ الأجندة هو بحر الغزاليزيشن of the movement. لأنه الناس بحر الغزال ظلوا يشتكوا، قول من 84 ولا من 85، قول من 87، وده بداوا كربينو في بلو نايل لما بدا يقدم خطاب في اوساط الجيش لابناء بتاع بحر الغزال يعمل لهم استقطاب. والدكتور جون لما يعرف الكلام ده زار المنطقه ومشى قدم خطاب مضاد للخطاب بتاع كربينو، والفيديو موجود. مشى قال للجيش انه الحركه دي ما فوقه بحر غزال، ما فوقه اكواتوريا، ما فوقه على النيل، وانه الناس ديل كلهم لما يجوا ما بيجوا لنيوان ولا لكربينو ولا للدكتور جون ولا لاروك ولا لاي زول، ديل بيجوا لانهم سمعوا بالاحداث بتاعت الحركه الشعبيه. فبعد موت بتاع الدكتور جون مجموعه بتاعت بحر الغزال اللي كان بيشتكي من التهميش، بيشتكي من هيمنه بتاعت ابناء بور، وبالتالي تهميش ابناء بتاعت بحر الغزال، لقوا فرصه انه سلفكير تم اختياره عشان يكون في مكان بتاع الدكتور جون. وانا لسه هيجي اعلق بعدين لسؤالك بتاع انه ليه يختاروا يكون في المحل زي ده رغم انه هو ما مؤهل. اختاروه وبقى في المحل بتاع الدكتور جون. لما بقى في المحل بتاع الدكتور جون نفذ شنو؟ نفذ الاجنده. الناس اللي كانوا مع الدكتور جون تم يبعدهم، وبعد كده جاب ناس حقه. في رفاق اللي كان معاه في الخلا استعان بهم، جاب كل الناس، جاب بيان، جاب دينغالور، جاب الناس اللي كانوا مغربين لقرن، ناس فقانا عموم، ناس جيمس وانيكا، ديل كلهم جابوا. لكن الاجنده بتاعت بحر الغزاليزيشن موجوده، وده ياو انتصر. انا قبل كنت بستمع لايمانويل انه عشان سلفكير اصلا زول ما عنده ايديولوجيه سياسيه او عقيده قوميه يحكم به، في النهايه جاء ظهر لنا انه في مجموعه من سياسيين قدماء شاركوا في الحكومات بتاع السودان زمانك، ديل اللي جاء عملوا حاجه اسمه كانسل، اللي هو الجين كانسل المعروف النهارده. والجين كانسل لما ظهر كلنا رفضناه، ورفضناه لسبب واحد، انه الجين كانسل ما جسم قومي. جين كانسل is behaving like a parallel government. يعني او بعد كده بيصنع سياسات وبدي سياسات لسلفكير انه سلفكير يعمل به. وجين كانسل بطريقته ده جاب لنا الخطاب القبلي، الخطاب العشائري، والخطاب ده ضد المكونات الوطنيه الاخرى. ما لانه جنوب السودان ما دينكا بس، جنوب السودان ما نوير، جنوب السودان ما شلوك، لا، جنوب السودان هو كل الناس ديل، بغض النظر عن انه القبيله ده كبيره ولا صغيره، لا، في النهايه ده مكون بشري وجزء من الوطن اللي احنا بنسميه جنوب السودان. فده الناس كانسل اخطاوا خطا كبير جدا في الموضوع ده. فبعد كده الاجنده بتاعت الرؤيه بتاعت الحركه بتاعت نيو السودان ده ما بنقوله ثاني، ما في زول شغال به. الموضوع بتاع المساواة والعدالة ما في زول يشتغل به. الموضوع بتاع انه نحن كلنا شركاء في الوطن سلفكير ما يشتغل به. ليه؟ لانه هو عنده اجنده. ودائما لما يكون في اخصاء للمكونات الاخرى بتاعت الوطن في نفس الوطن الواحد، ده ما فيه ظلم
وفيه غياب بتاع العداله والجماعات المهمشه او الجماعات اللي عمل لهم اخصاء والمظلومين ما هيكونوا مبسوطين، وبالتالي ممكن يكون في نزاع. يعني في علم الاجتماع كلكم بتعرفوا حاجه اسمه نظريه الصراع. الناس بيصارعوا، اي مجتمع بشري الناس بيصارعوا شنو اسباب بتاع الصراع كلكم عارفينه. الناس بيتصارعوا على الارض، الناس بيتصارعوا على الموارد، الناس بيتصارعوا على سلطه، الناس بيتصارعوا على الفرص. فاذا كان في فئه محدده هي المسيطره على الفرص والسلطه وبيستخدم الموارد بتاع الدوله للتمكين نفسه ضد الاخرين في نفس الدوله، فده ما بيجيب صراع حسب النظريه بتاع الصراع. ده اللي جنبه الفقير. وعشان كده هسه نحن بنشوف انه شنو البلد المكونات الوطنيه اللي تم اخصائهم على اسس قبليه هم ما مبسوطين، وبالتالي في مشاكل في البلد، في وار مدور في اجزاء كثيره من البلد. خلينا نمسك قضيه بتاعت بحر الغزال وبور. بصراحه كده يا استاذ ادوارد والاستاذ ين وايمانويل وكل المتابعين، بامانه انا ده قعدت في ايتن في عمر صغير. انا وصلت في ايتن سنه 1987 لان ابوي زمن ده قدم بالاسره كله ينضم للحركه الشعبيه لتحرير السودان. فتحركنا من جوهريال سيرا على الاقدام، مشينا توين، من توين خشينا رومبيك، من رومبيك مشينا يرول قطعنا البحر، مرينا بالمنطقه الحفاره الكبيره ده، وقطعنا مناطق بتاعت بور، خشينا مناطق بتاعت نوير، ومنه مشينا تيرغول خشينا اثيوبيا وقعدنا في ايتن. ونحن اولاد صغار في ايتن بنسمع حكاوي روايات بتاعت ناس كبار، قضيه بتاعت بور وبحر غزال. بتلقى انه الناس بحر غزال قاعدين بيشتكوا من ناس بور. بيقولوا شنو؟ بيقولوا يا اخي جون جرن ده مكن اولاد بتاعت بور وهم سيطروا على الحركه وعاملين تهميش لابناء بتاعت بحر غزال. قاعدين نسمع من عمامنا، من خيلاننا، من الناس الكبار اللي قاعدين يكونوا حوالينا. ونحن الزمن ده في عمر صغير، انا كنت صغير، انا تقريبا عمري 7 سنة يا دوب، لان انا مواليد 80. فبنسمع ونحن عيال صغار بنسمع الكلام ده، والكلام ده قاعد في ذهني ليوم الليله كويس لحد ما وصلت عمر 11 15 سنه وانا لسه بسمع الكلام ده. الكلام ده وصل لدرجه انه ناس بحر غزال وناس بور في الاطار الاجتماعي ساعد ما بيطيقوا بعض، بتلقاهم عندهم منافسه وصراع، ولدرجه انهم ذاته زي بقى في كراهيه بين المجتمع الاثنين المجتمعات دي، المجتمع بتاع بور والمجتمع بتاع بحر غزال، لدرجه انك انت ما بتفرق الخلافات السياسيه من الخلافات الاجتماعيه. وانا صغير بتسال دائما انه مشكله بتاعت اهلنا في بور واهلنا في بحر غزال شنو؟ لو ده قبليه ما هم نفس القبيله، هم نفس الدنكه، عشان بس اختلاف بتاع المناطق انه ديل قاعدين في شرق النيل وديل قاعدين في غرب النيل. دي اول مشكله ما شايفوا ده مشكله. لو ده صراع حول السلطه ممكن يكون فيه شويه مصداقيه. فده المساله. ناس بحر غزال زالوا يشتكوا انه جون جرن زول قبلي انه بيرسل اهله الكلام اللي قالوا ين جبال، سمعناه كثير الكلام بتاع انه في ناس رسلوهم لكوبا عشان يمشوا يقروا، وكلام بتاع انه في ناس بيتم ترقيتهم يكونوا ضباط. ده كله اتهامات ناس بحر غزال وجهوها لجون جرن. برضه الناس بور تلقاهم بيقولوا كلام، يعني ونحن عيال صغار في مقوله قاعدين يقولوا كان انه الناس بور قاعدين يقولوا ناس بحر غزال ديل فلوس ماجورتي. ده كلام سمعناه ونحن صغار وظللنا نسمع الكلام ده سنين. فمرات انت لما تقعد تهد مع نفسك وعايز تشخص انه المشكله شنو بين ناس بور وناس بحر غزال، صدقني انت بتنتهي حيران
وما بتقدر تفهم المشكله في شنو. المشاكل السياسيه بتفهم، لكن الموضوع وصل حتى في اطار الحياه الاجتماعيه. فده يعني ده ناس بور ذاته وناس بحر غزال محتاجين يقعدوا تحت ويناقشوا الكلام ده، يعملوا تصفيه اجتماعيه في الموضوع ده، يتكلموا بصراحه كده انه المشكله شنو، ويكون في صلح عشان يكون في مصالحه بين الشعبين في منطقتين. كويس؟ لانه في زول من بحر غزال ما بيرضى انه موينبور يزوج بنته، او زول موينبور ما يعني زول من بحر غزال ما يزوج بنت من بور. في مشاكل زي ده، لكن رغم ده كله في بسيطين من بور زوج من بحر غزال. كويس؟ في بسيطين من بحر غزال زوج من بور والناس ماشيين زي ده. فاتهام بتاع جون جرن انه هو قبلي وانه هو مكن ابناء بور، ده اتهام ظل يردده ابناء بتاع بحر غزال طيله الفتره بتاع الثمانينات لحد دكتور جون مات. لكن تعال شوف بعد ما الناس بحر غزال لقوا سلطه وطلعوا فوق، الاتهامات اللي كان بيكال ضد الدكتور جون جرن، هل هسه هم ابرياء منه؟ هل سلفكير ما يهدي بريء من الاتهامات اللي هو كان بيوجهه للدكتور جون جرن حسب ما جاء في الريبورت بتاع الاجتماعات بتاع رومبيك؟ ما دي الكارثه هنا. الكارثه انه انت بتتهم زول بحاجه، وبعد ما انت تلقى فرصه تقوم تكرر نفس الاخطاء انت كنت بتشتكي منه، وانت تقسم البلد على اسس قبليه واسس عشائريه، اسس مناطقيه واسس حتى اقليميه. دي مع مشكله. فده فيما يتعلق بموضوع بتاع ابناء بور. نسبيا ابناء بور قد يكونوا سيطروا على الحركه نسبيا، كويس؟ لكن دكتور جون جرن كان شويه عادل، ممكن انا اقول كان شويه عادل، لانه بيريد انه شنو يشوف الناس كلهم، لانه هو كان بيتكلم عن حاجه اسمه exclusions of the other Sudanese parameters from participating in power من الخرطوم. الدكتور جون كان بيقول الكلام، فكان حريص انه يعمل الكلام ده. هو ما نظيف درجه 100%، قد يكون اخطا، عنده اخطاء بتاعته، نحن ما بننكر الكلام ده، لكن اللي قاعد يحصل الليله ده في ظل الحكم بتاع سلفكير ميارديت وجين كانسل ده غبليه بامتياز، غبليه بامتياز. وفي ناس في الحكومه بتاع سلفكير ده قاعدين ونحن ما عارفين شغلهم شنو ذاته جوا الحكومه. انتوا ذكرتوا قبل زول اسمه تور دينغ ماويين. اسال نفسك يا استاذ زيدود، تور ده شغله شنو في الحكومه؟ قال هو مستشار بتاع الشؤون اللامركزيه. شؤون اللامركزيه كنظام حكم حاكمين به في السودان بقى ما شغال، لانه شغال ده العشائريه. كلنا قاعدين نتفق في الموضوع ده. اللامركزيه او ديسنتراليزيشن سيستم مكتوب في الدستور لكن ما مطبق على ارض الواقع، وخلوه ذاته الناس شغالين عشائر ومناطق. فالتور شغال شنو؟ تهت قالوا شغل انه يكب نسيه لعمك. ده الشغل الماشي، ده هو شغله بس يكب نسيه لعمك، وعمك يتجرأ الكاس ويسكر لاخر مرحله. ده شغل زول في حكومه؟ انت تابع مكتبه، هو قاعد يعمل شنو؟ فده كله مشاكل موجوده في الحركه الشعبيه. طيب انت قبل سالت السؤال رقم 2، انه تاثير الصراع على رؤيه الحركه شنو؟ تاثير الصراع على رؤيه الحركه واضح، انه الرؤيه بتاع الحركه ذاته ضاعت وبقوا شنو؟ ما شغالين به ثاني في ظل الحكم الموجود. دكتور جون جرن خلاص مات، هو صاحب الرؤيه والمشروع بقى ما في، لكن في ظل انه في رفيق اسمه سلفكير فضل طلع من الطريق ده. فده التاثير على تاثير الصراع على رؤيه الحركه الشعبيه. كيف تم انتخاب سلفكير في حين انه هو شخص قبلي او شخص ما بيتوفر فيه كل مقومات القياده؟ كلنا عارفين انه في زول واحد لما جون جرن مات وناس قعدوا في الاجتماع واختاروا سلفكير، زول واحد قال كلام اللي هو ادوارد لينو مرحوم، قال سلفكير ما يكون رئيس،
ده جاب له مشكله، ما شارك في الحكومه لحد ما هو مات. مشاركته في الحكومه بس واحده، انه اختاره يكون رئيس الاداريه بتاع دبي. في ناس ثانيين جو بيقوا ضحايا فيما بعد، ناس زي بيان هسه خارج الحكومه من قبل كم سنه، وما هو براو، الناس كتار انتوا كلكم بتعرفوهم، ممكن تحسبوهم. فالاسباب اللي خلوا الجماعه دي اللي يختاروا السلفة انه يكون رئيس، ربما يكون للمساله بتاعت سينيورتي في الحركه الشعبيه زمان، لانه في البدايه في الهيئه السياسيه العسكريه العليا، وهو سلفة كان عضو فيه، والناس المؤسسين كلهم ماتوا وهو فضل بس هو الدكتور جون. فربما الرفاق بتاعته في المكتب السياسي للحركه شاف انه طالما الدكتور جون مات وده النائب بتاعه، لازم هو اللي يكون the next leader. عشان كده هم جابوه، لكن هو ما صاحب مشروع. they push him into leadership، لكن هو ما صاحب مشروع. ونتيجة لذلك ان احنا شفنا شكل الحكم بتاعه النهارده كيف. ده حكم غبلي، وحكم يعني لو ما وقفوا ممكن يفتت البلد لقبائل ال 64 قبيله ده او اكثر. ممكن بعد شويه اي زول يمشي للطريق بتاعه. هسه ده الناس كرهوا بعض بالموضوع بتاع بالتصرفات بتاع الرئيس الفكير، والدينكا بقى الان مكروهين من بقيه اخوانهم الجنوبيين القاعدين في الحكومه، بالرغم انه المسيطرين على الحكم في جوبا ما كله دينكا على فكره. انا ده بجي من جوغريال، نفس المنطقه بتاع الرئيس الفكير، يعني منطقه بتاع داكون. انا من جوغريال تاون جوا، سلفكير برا شويه من جوغريال تاون، من منطقه بتاع داكون ممكن يكون بعيد من جوغريال تاون ب4 ميل ولا 5 ميل. انت لو مشيت منطقته، منطقه بتاع داكون، ما بتلقى مدرسه، ما بتلقى مستشفى، ما بتلقى الشارع، ما بتلقى الخدمات المفترض يستمتع به المواطن. منطقه بتاعت جوغريال كله ما فيش فيه خدمات الاساسيه. لو مشيت ويل ما في خدمات، لو مشيت تويت مياردي بذاته بلد بتاع ناس كربينو اللي هو النورثن جوغريال ما في خدمات. بلد بتاعت بوانا ذات واللي ماسك كل حاجه هسه، واللي ماسك درسون بتاع عمك سلفكير ما في حاجه. لو مشيت ابيعي ما في اي حاجه. لو جيت راجع جنوب في توني ما في اي حاجه. لو مشيت غونغارول كشول، لو مشيت رومبيك، لو مشيت يرول، لو مشيت دينكا الياب، مناطق بتاع دويريال ما في اي حاجه هناك. فالدينكا هم الضحايا، زيهم زي شلوك، زيهم زي نوير، زيهم زي ديدينكا، زي تابوسا، زي مورو، زي مندو، زيهم زي كل القبائل بتاع جنوب السودان. اذا الحكم بتاع سلفكير هو حكم يعني الجنوبيين كلهم متضررين منه. في اقليه او في يعني زمره بسيطه من الدينكا هم الماسكين السلطه، او هم اللي بيهلبوا البقره. يا استاذ ين، كلام الركن زمان، هم اللي بيهلبوا البقره وهم اللي بيشربوا اللبن الان. ولو مشيت وراب بتلقى الناس وراب يقولوا شنو؟ لو مشيت بحر غزال، نمسك بحر غزال، لو مشيت بحر غزال تلقى ناس رومبيك يقولوا لا المستمتعين بسلطه ديل ناس وراب. تمشي وراب ناس كواج يقول لك لا ده ناس اوان. تمشي لاقواق بتاعتي زاد، ناس اقواق يقولوا لا ديل اهل سلفه يا مستمتعين بالسلطه. تمشي لاهل سلفه ذاته يقولوا لا ده ما اوان كله يا مستمتع بالسلطه، انه ده ناس اوان بجو اللي بيجوا منهم سلفكير ديل الناس المستمتعين بالسلطه. شايفين الحكايه كيف؟ حكايه متشعبه ومتعقده شديد. ده الحاله اللي وصل اللي هو الدوله. لكن كلنا بنعترف بانه حكم بتاع سلفكير ده حكم سيء جدا، لانه ما في رؤيه لاتجاه الناس ماشيين له، ما في غياب للعداله، في اخصاء لمكونات وطنيه من حقهم يشاركوا في السلطه وفي الحياه العامه، لكن بيتم اخصائهم. وده المشكله بتاعت جنوب السودان حاليا.
فده ده المشاكل الموجوده عندنا الان في ساوث السودان. شكرا. اذا ان احنا نعمل شنو في الكونكلوجن؟ ان احنا كناشوناليست او ان احنا كساوث سودانيز لازم نقدم خطاب قومي لاهلنا انه نحن نتوحد، وبعد ما نحن نتوحد نجي ذاته ونشتغل سوا ضد الحكومه دي، لان الحكومه دي لازم تقع، الحكومه دي لازم تمشي، ونجيب حكومه بنشوف فيه انفسنا كلنا، حكومه تشوف فوق الشلوك، تشوف فوق نوير، تشوف فوق ديدينغا، تشوف فوق مورو، تشوف فوق بويا، تشوف فوق تابوسا، تشوف فوق ناس دونغوتونو، فوق كله اهلنا في جنوب السودان. ده الحكومه نحن دايرين، نحن ناضلنا من اجل العداله، لكن الليله الحركه الشعبيه ما فيها العداله. الحركه الشعبيه اتحولت لحاجه الشيوعيين بيسموه راسماليه طفيليه، الغرض بتاعه الاستمتاع بموارد بتاع الدوله على حساب الاخرين. الحركه الشعبيه خربت بصوره غير قابله للاصلاح اطلاقا. الحركه الشعبيه تنظيم سياسي فيه مشكله بتاعت المؤسسيه في اتخاذ بتاع القرار، وفي مشكله بتاعت المؤسسيه في القنوات بتاع الاتصال في الحرم القيادي منذ تاريخها البعيد الى اليوم، وده قاعد يجيب صراعات سياسيه وعسكريه دمويه. الحركه الشعبيه لتحرير السودان فاسده منذ تاسيسها حتى الان، وفيها غياب بتاع المساءله والمحاسبه، والحكومه بتاعت الحركه الشعبيه موجوده في الحكم لمده 15 سنه حتى اللحظه دي، وكلهم فاسدين، ما في زول بحاسب زول ثاني. الحركه الشعبيه لتحرير السودان خانت الطموحات بتاع الشعب وتطلعات بتاع الجماهير، لانها غير محمومه بتوفير الحياه الكريمه للشعب بتاع جنوب السودان. الحركه الشعبيه لتحرير السودان اتحولت لمصدر بتاع تهديد للامن القومي في جنوب السودان، لما طرحوا البلد، لما جدعوا البلد للصراع داخلي في 2013، وده الصراع نحن لسه بنعاني من تبعاته لحد يوم الليله. اذا الحركه الشعبيه اصبحت العدو الاول لشعب جنوب السودان. الحركه الشعبيه اظهرت شكل من اشكال الحكم اللي ممكن نسميه الكليبتوقراطيه. التلفزيون جنبك دengDit، في تلفزيون جنبك، تلفزيون. ايوه ده ما التلفزيون، ده تليفون. اوكي يا اوكي تفضل. الحركه الشعبيه انشأت لنا نظام اسمه نظام كليبتوقراطي، اللي هو النظام بتاع الحراميه. ده النظام الحاكم الان، نظام بيسيطر على موارد ومقدرات شعب جنوب السودان، ويجب ان نتوحد جميعا لازاله هذا النظام. ده الكلام. شكرا. شكرا جزيلا، شكرا جزيلا استاذ دengDit أيوك، يعني ما قصرت خالص، وشكرا جزيلا انه انت تكلمت بكل صدق. بالمناسبه انا اديتك 25 دقيقه بيكوز قبل انت اتاخرت، وكان لازم اننا نديك الفرصه دي عشان انت برضه تدي رايك و بكل صراحه، لانه مهم جدا انه نحن كل زول ياخذ زمنه. انا عارف انه انت ويانتوا كله قاعدين في افريقيا والزمن ماشي تبقى ليت، لكن انا امباسدور ايمانويل لسه ما جاوب، داير اديه الفرصه. بعد ذاك في نقطه كده انا دايركم تعلق عليه، وافتكر استاذ دengDit قلت اراء بتاعك جميله جدا تجاه الوضع في جنوب السودان. برضه ندي فرصه لين، وبعد ما سفير ايمانويل يجاوب عشانهم يقولوا الكونكلوجن في اراء بتاعهم، وبكون نحن الليله كملنا الشو بتاع الليله في تقييمنا بالذات نقطتين اللي هي المؤتمر بتاع شكدم والمؤتمر بتاع الرومبيك. وانا افتكر النقاش بتاع الليله كان اكثر استفاضه من يمكن حلقات المضت، وبرضه الشيء الكويس جدا الناس اتكلمت بكل صدق ومع احترام لبعض ولاة المصطلحات. تفضل سيد السفير ايمانويل اجاوين. Thank you, Edward. I would just like to answer the question that you have put forth. Yes. And the question is, what is the impact of tribalism or regionalism on the SPLM policies?
I think the question itself is important. But what we need to ask ourselves is, does SPLM have a policy? Do they have policy, SPLM? Is SPLM really a political organization or a movement? To me, SPLM is what I call an empty coconut shell. It looks beautiful from outside, but inside is empty. It is empty. Why am I saying so? Any political movement, especially a liberation movement, is always judged by its philosophical ideology of what he sets out to achieve. SPLM in the high days of the 1983, when Dr. John Garang Atem was alive, SPLM was fighting for a secular socialist Sudan. What Garang used to put in big English as a new political dispensation, based on justice, based on equality, based on freedom, based on fraternity. These were the noble causes and ideals that SPLM stood for. SPLM was antithesis of imperialism, economic marginalization, social marginalization, tribalism. But if we talk today about the SPLM under Salva Kiir Mayardit in Juba, what is it? Is it a symbol of unity? No. Is it a symbol, an embodiment of freedom? No. Is it an embodiment of economical progress and social economic development in our country? No. The SPLM that you have in Juba today is the antithesis of the liberation itself. So, for us to say that there is a party called SPLM, to me is laughable, because there isn't a party called SPLM. There isn't a movement called SPLM. And I said this many occasions, and again touched on it earlier. Look at the political, intellectual bankruptcy of the so-called SPLM political elites in Juba. The name of SPLM stands for Sudan's People Liberation Movement. Sudan People Liberation Movement. So Sudan has been independent for 9 years. For 9 years, South Sudan has been independent. A party that cannot change 4 words. A party that cannot change 4 words. 4 words. A party that does not have the intellect to comprehend, the challenges that the country is facing, is not worth to be called a party. SPLM first, before even talks about changing the life of the people of South Sudan, let them change the 4 letters and start reflecting the true name of South Sudan. Because Salva Kiir now is a chairman of a party that is affiliated to Sudan. We are no longer part of the Sudan. We are an independent republic. So SPLM should start first by changing these 4 alphabets. They changed the name of the SPLA to SPDF, which was good. But what prevented them of changing the name of the SPLM as a party? Because the reasons that compelled them to change the SPLA to SPDF is the same reasons that they should also change the SPLM. So SPLM per se is not a political movement. Look at the ideological aspect of the SPLM. What ideology do they have? نحن لهذا يومنا هذا وكنا قوادة الحركة الشعبية هنا موجود. كانوا بيقول لنا الأفكار الحركة، الفكرة الحركة الشعبية هي بأنه نبني السودان جديد على أسس جديدة. وده كان الايدياز لدكتور جون. دكتور جون داي. البقرة ذاته ما ضربت بالكوادر الموجودة هسه. Now Salva Kiir will tell you that Garang has a vision and we are implementing that vision. What is that vision? He said we take towns to the villages. But what we are seeing now in Salva Kiir, قبل أيام شفت لك clip of cows
coming to Juba. So Kir is doing the reverse of the policies of the SPLM. Rather than taking towns to the villages, is bringing villages to towns, including cows roaming around Juba, Canada Mora. So we have a president and a political movement per se, if we want to have it for argument's sake, that has no any ideological orientation. It has no clear policy of how to govern our country. So SPLM, if we dichotomize it and analyze it from the classical aspect of a revolutionary movement, SPLM get -0. -0 is to -0 because it doesn't have it. You look at the decision making. Where are the SPLM structures? The structures ما موجودة. الموجود هي تمكين. هي تمكين القوات الحركة الشعبية بتاع المؤتمر الوطني. Those men and women who joined the 11th hour of the movement. Honestly talking, لو كنا بنتكلم إنه الحركة الشعبية فعلا was a movement, and if it was the movement per se, and implementing its policy, cadres of SPLM cadres like Yien Mathew, myself and others, who are the cadres and the third line of the SPLM leadership, would have been now in Juba implementing the policies of the party that many of us believed in and spent our youth in. But unfortunately, what you have now is na Turkey, una store, you know, مجاهدين والدبابين اللي كانوا الامس بتاع المؤتمر الوطني وساعة الفداء هم هسه يوم موجودين في جاي 1. They are the one who are ruling our country. So Sudan is a country that has no traitors. A country that has no traitors has no history. Because you cannot tell me someone who was glorifying people like Shamsuddin, a murderer who killed almost over 100 South Sudanese intellectuals in Juba in 1992, praising him on the TV, you bring him as the presidential advisor in J1, deciding the fate of our country. Not only that, to make the humiliation worse, I saw a video clip when Pagana Mum went to Egypt trying to reconcile the SPLM and DengDit. Turkey yaga fi kursi al-kabir uta Pagano DengDit gadin fi kursi motor kida. Now they are talking about the unification of the SPLM. Turkey, your chairman, your boss, they have to talk about unification of SPLM. This is the irony that our country has been put in due to lack of political ideology, and also because SPLM has been hijacked by the NCP cadres, Tabur al-Khams al-Mundasin. It has also been hijacked by a tribalist opportunists and the so-called the Jin Council of Elders, the outfit of Nimeri. They are the one now ruling Juba. SPLM, my dear brothers and sisters, failed to develop a southern nationalism as an ideology. Because what would have been done, given the political credibility and assets that SPLM had, SPLM would have built a country where we all see ourselves in that mirror called South Sudan. A country that none of us today would have had the need to have this video show. A country where all of us in this, those who are watching and the panelists and Edward, would have been in Juba, contributing in our youth toward development of our country. We have been made now in exile. We are growing in exile. We have been betrayed by our comrades. And I said, South Sudan is a country that has been betrayed by comrades and killed by traitors. Because how can you justify an independence of a country which we fought as a result of 200 of a struggle? Now, the country has 5 million South Sudanese displaced. More than 300,000 are in POC camps, refugees, internally displaced. Others are in camps, UN camps, across the neighboring countries, in Uganda, in Ethiopia, in Sudan, in Kenya, in Congo. Mothers and sisters are being raped, not by the Arabs, by their own brethren. This is SPLM for you. So, my dear brothers, SPLM has failed to cement the nationalism that was required. It has failed precisely
because you have a weak leader, a president that does not comprehend the least requirement for building a nation, a president that prides himself belonging of his own tribe, a president that is allocating the lands of other peoples to his kin and kith, a president that now is displacing thousands in Equatoria as we speak. People have been displaced in Greater Equatoria. People have been displaced in Northern Upper Nile. The whole country, South Sudan, is an open prison. By the way, we can نتكلم عن جنوب ده. جنوب نتكلم فيه يا جماعة. نتكلم كحقيقيين. جنوب وين؟ سلفا كير حاكم جوبا بس. جنوب السودان كله جوبا. Nothing else. You know. So we are saying SPLM as a political organization has betrayed the people of South Sudan, has failed the people of South Sudan. To talk about the impact of tribalism and regionalism on its policies, it has already destroyed the fabric of South Sudan anyway. 3 minutes. لما كم 2 minutes 3 minutes 3 minutes ليه يزول كلام 25 دقيقة ين ماثيو يتكلم. No. إلا شنو كنا يظلمون ما أنا كانوا البروتست. ين بطل التمرد. ين يتكلم DengDit لأنه أنتوا يتكلموا 30 وهو كان ما في. ين يتكلم 15 ما كلم أكتر من خلاص أدين 3 دقائق زيدوا يكون 6 دقائق وبنتهي. إيش ده دقيقتين مني كده بintervention. Okay. So what I would like to say is this. Okay. The people of South Sudan, as DengDit has said, and Yen, the way forward is for us to call a spade a spade. The government in Juba today is not worth calling a government. This is the cattle camp elders who are ruling South Sudan with a primitive form of governance. South Sudan now, the economical corruption you have is a beautiful word of saying it is corruption. To me, it's actually money wrestling. The philosophical and the theological ideals of the cattle camps keepers who are ruling South Sudan today has been transformed, into economical wrestling. You call it corruption. Let me tell you an article that was written by Alex Diwal. He's one of the writers on Sudan and South Sudan. He described the kleptocratic system in South Sudan as a political marketplace. Okay? As a political marketplace. How is the budget of a political marketplace divided? He says the following, that the national budget is classified into 3 in a country ruled by the cattle camp mentality of Keir Mayadi. The first is the ruler, the president. That's how the national budget is spent. The ruler, he gets the private security spending. The millions now you see going to the president's office is more than the budget that goes to health and education combined. Health get 5%, education get 5%. King's office get almost over 40%. So, in that kind of the national budget under a kleptocratic system, the first one, the ruler, have the private security spending. The second is the political budget for the patronage. لانه انت لازم تدفع قروش عشان الناس البكسر التلج. You have to oil the engine, the patronage. You have to buy them. You get the money, you call the heads of this clan, you give them money so that they continue being loyal to you. And the last is the budget for the public goods. That's the last. This will depend on the demands, the higher demands on the ruler's budget and the political budget. Whatever is left from this, the crumbs that is left, this is what goes to health and education. This is the kleptocratic system that South Sudan is under here. It needs a reform. And a reform in our country, what does it mean? It means a new political dispensation. South Sudan needs rebooting and needs reprogramming. And reprogramming means the leadership of South Sudan has to change into a young leadership that are capable. Their time is gone. Their time has come for them to go and spend with their grandchildren. Time is for the energetic youth who form the 60% of the population of this country to determine their own destiny. So we are telling the youth into خليكم كسر التلج وتبيت الأنقلات ومسجد شنو الأنقلات $100. Change time has come. You will bring that change, no one else. Thank you, Edward.
شكرا جزيلا سيد السفير ايمانويل للتعليق. خلوني ندي ين دكتور ين انا داير تعلق على التغيير بتاع الاسم بتاع الحركه الشعبيه، لانه انا كنت في جوبا، انا كنت بعلم منه لما كنت ناطق الرسمي ومع الانفصال بتاع جنوب السودان. انتوا قمت باجراءات ده مع الامين العام بتاعته، يمكن الاجراء كلها بتاع التغيير بتاع الهيكله والمستندات وديتوه. انا بالذات تينوا فاقان الامين العام واجاد مش مكتب بتاع كيف. انا داير اديك دقيقتين تعلق عليه، وبعدك السؤال انا دايركم تعلق عليه، انا بديك بسالك بعده. انا داير تعلق على الموضوع بتاع التغيير، لانه انت غايتنا كشاهد بتاع التاريخ، وانت كنت ملم بعد الانفصال بتاع جنوب السودان بالذات فيما يختص بمستندات الحركه الشعبيه وتغيير الاسم. واي هنا ظللنا واي هاز بي كيب ذا نيم بالرغم انه جنوب السودان انفصلوا بقى الدوله قايم بذاتها. يعني تفضل. بسيطه، الاجابه بسيطه. اول حاجه السكرتارية اشتغلت اوراق كثيره بما فيها سياسات من المفروض الحكومه تنفذها. مجلس تحرير ترى ما بنقدر نشتغل بورقه من قبل قياده بتاعت الحركه المتمثله في مجلس تحرير. استاذ ايدوارد انا اوريك اجتماع واحد بتاع مجلس تحرير اقلها بياخد حاجه قريبه ل 300 الى 500 الف دولار. وده تجهيز نأجر المحل نجهز اي حاجه، لكن بعد ده كله الرئيس بس بيمشي بيلقى اي ريزن الاجتماع ده بيبلشه. دي حقيقه. لكن طبعا لانه لسه ما كملنا الحلقه الاخيره في موضوع بتاع ما بعد 2008 لحد الان ولحد احداث بتاع 2013 انا ما هعمق فوقه كثير. فتغيير بتاع اسم طبعا we cannot do it even if recommended. لازم يعملوا مجلس تحرير المجلس تحرير to recommend it to the convention. لكن الناس ديل ما مقاومين العمليه الديمقراطيه، لا دايرين convention لا دايرين مجلس تحرير، لانه دي عمليه ديمقراطيه بيمشي بيس. حتى بنسال الوزراء حقتنا شنو هم انجزوا شنو بدون ريبورت. but this was being resisted يا اخوي. فموضوع الاسفل ده خليه ساكت، ده موضوع طويل. we will talk about it. شكرا شكرا جزيلا. شكرا جنرال ين. انا دايركم تعلقوا قلتوا من خلال التعليقات وقبل والكومنت بتاعت المشاهدين في كلام انه الفساد والمعصوبيه بدت وسط قيادات على النيل، وانه ممارسه قبليه بدت في وسط قيادات على النيل داخل الحركه الشعبيه. انا ما اعرف ناس سليمان دندرات تحت بيكتب كلام ده وده. فانا داير كده in like 3 minutes General Yien, what are you saying about this if you have any comment about it. بعدين نمشي للسفير ايمانويل والدengDit وبعدين نختم الحلقه. يا اخي ده سؤال كويس جدا، لكن السؤال ده من المفروض اجاوب عليه هو الناطق الرسمي باسم معلني. لكن هل في جسم زي ده؟ لانه بالمناسبه ما في جسم ذاته قام قال على النيل، ولا في مؤتمر قام قال لابناء على النيل. فعلى النيل اكثر بعدا من التشاكس بتاع وحده ذاته. يعني نحن في مشاكل وشتات. انا داير اطمن استاذ سليمان دندره انه نحن يا اخوي في مشاكسه صلوا بينا، مشاكسه طويله موضوع. عشان كده انتوا ديل الباقيين ديل عملتوا مؤتمرات، انا ما اعرف ادوك دعوه في مؤتمر بتاع بحر غزال كان لكن استاذ ادوارد الا كان سفير ايمانويل كان عينوه كان مؤتمر ده عملوه، انا ما كنت قاعد في والله تعرف يا ين انا ما شفت باي ذا واي بحر غزال اجتمع
استوائيه يجتمع، النيل ما يجتمع، ما حصل مره اجتمعنا بالريجن. اما الجانب الثاني انه قالوا هم اكثر فسادا، انا لسه ما عملت احصائيه، لكن لو في بنتوب. شكرا. So ما مؤمن ذاته بحاجه يصير جنوبي يعيش زي الناس، لكن اذا قسموا البلد والسياسه ده استمرت يا استاذ ادوارد، السياسه بتاع الحركه ده اذا استمرت، انا يند ما بقدر بوقف الناس، حتى ولو انا وحدوي، انا كنت داير وحده السودان ما قدرت اوقف الجنوبيين لانه كانوا بيعذبوا فوقهم. فاذا عذبوا دينكا انا هقدر اوقفهم؟ اذا عذبوا شلو، اذا عذبوا زاندي، اذا عذبوا باريا، اذا عذبوا كاكوا، انا هقدر اوقفهم يا اخوانا؟ ما بعد شويه حتكون في دعوات بتاعت انفصال. على كل حال اذا في فساد في على النيل اوف كورس يتوبوا، لكن لازم يشيروا للناس اللي عملوا فساد ده ناس بنوه. شكرا. DengDit، استاذ DengDit، عندك تعليق على النقطه ده؟ اقليم او منطقه محدده. الزول الفاسد ممكن يكون من اي منطقه من مناطقنا. الفساد ما عنده منطقه، ما عنده وطن كده معروف، ما عنده لون، ما عنده قبيله. الزول اللي ما عنده الضمير الوطني ممكن يكون زول فاسد. فكلام بتاع انه الناس على النيل عملوا فساد ده كلام ما سليم. ممكن يكون في ابناء على النيل 2 3 عملوا، لكن ما ممكن يشملوا على النيل كله. ثانك يو. شكرا جزيلا. السفير مانويل، عندك تعليق ولا ده سيم؟ طبعا لا طبعا ده من المشاكسات بتاع اخونا سليمان دندرة. يعني للاسف سليمان هو بنطق حاجات كده بدون ما يدرس. حسي شايفه هنا بقول بانه لا قصده كان في الحكومه الاقليميه الاولى. اول ده كان على النيل كله قاعدين فوقه. يعني انت ممكن تقول بانه على النيل هم اللي بدأوا الفساد وهم الفاسدين، وما عندك ولا داتا بيزد اون وات. يعني انت بيزد اون وات؟ اوكي، انت المفروض تدينا الداتا بتاعك بتاع الاكيوزيشن بتاعك الفساد الموجوده في على النيل. اوكي، لكن انا عارف بانه جاء من باب الحتر والمناقشات بتاع سليمان دندرة، وشافوا هنا بانه على النيل هم اللي خربوا الجنوب، ديتورياك، ديتور قرن، ديتور لام، وكلام الكثير ده. يا جماعه باي ذا واي، على النيل is the only region ما يجتمع. وانا I want to correct مولانا تريزا here. على النيل ما يجتمع. اللي اجتمعوا كان في the last couple of meetings اللي كان حصل بالاقاليم. اوكي، ريزنتلي ده كان بار الغزال اجتمع، استوائيه اجتمع، على النيل ما يجتمع. اوكي، يعني النيل ده ما يجتمع، ما حصل اجتماع. نحن ذاته في النيل زي ما قال يننا في الشتات لا حول لنا لا قوه ذاته على النيل. خليك بيقول نجتمع وين ذاته؟ ملكات المفروض يكون عاصمتنا وسط النيل في الفتيل. شفت ابدا قال دايرين ولايه ما عندنا محاذر نقعد فيها. شفت، خليك من هنا نجتمع. فانا يعني انا بقول للجماعه اللي بيتكلموا هنا الشباب انه نتفادى جنراليزيشن. اوكي، نتفادى جنراليزيشن. وكذا يجي يتكلم عن الفساد بنو على النيل عمل، خليه يكون لك ادله عشان يكون كلام منطقي، ما يكون كلام حبوبات ساي out of just emotional attack to Upper Nile. So please reconsider your imagination and this false rumors الموجود في راسك. You should base it on scientific evidence. Don't generalize Upper Nile. But I will call on people of Upper Nile, by the way. I'm not being a regionalist. Okay? There's a time has come. للناس على النيل كمان يجتمعوا زي الناس الأخرى اللي يجتمعوا. Okay? النيل also has to meet. It is the right of the Upper Nileans. ولا كيف يا ين ماثيو نجتمع. Okay? عشان ننزل نشوف الحاصل شنو في الإقليم بتاعنا. It's our natural right as people of Upper Nile. But I believe the time has not yet come for the Upper Nile people to meet. What we require in our country now is to bring stability first and to end dictatorial regime that is there dividing and killing our people. وكده الجنوب يكون فوق استقرار كامل واستقرار شامل. بعد كده نحن نقعد على النيل، يقعد استواء، يقعد بارغزال، يقعد ونشوف قضايانا اللي بهمنا شنو، قضايانا الاستراتيجيه شنو، قضايانا التكتيكيه شنو، وبعد كده نمشي للقدام. لكن في الوقت الحالي ده نحن ما دايرين بانه نخش في what I call regionalization of politics. We should avoid it and focus on how to bring reforms in our country, reforms that will bring peace and stability in South Sudan. شكرا جزيلا. إدوارد ايدن. إدوارد
اي سجل كلام بتاع أستاذ سولومون دندردا في الحاجة للسميناء والنزعة الإقليمية مؤخرا، وده جزء من الحاجات الحركة الشعبية جابها، إنه أي زول بيشوف إقليم بتاعه أفضل وداير يبرر إقليم بتاعه ويزم الإقليم الثاني على حساب إقليمه. we are still suffering يعني شكرا. من الأعراض والأمراض بتاع regionalism. شكرا، ده تعليق جميل جدا، انا سجلته. بعدين انا رفعت طبعا تعليق بتاع اخونا امور انه اليوم على النيل يتوحد جنوب السودان بيتنفس بعنف واحد. طبعا ده تعليق بليغ جدا يعني. ان شاء الله ان شاء الله. يعني ناس DengDit ايوه وناس تريزا انتوا هتتنفسوا بعنف واحد، انا بعرف انتوا هتتنفسوا كيف، هيكون له مشكله في التنفس صار في اكسجين. So anyhow let us speak about South Sudan, not Bahar Ghazal or Upper Nile or Equatoria. Let's speak about South Sudan. Thank you so much. المهم انا خلينا اشكركم قبل ما ندي كل زول تعليق اخير. يعني النقاش كان يعني ممتاز جدا، وتقييم بتكون على المشاهدين، لكن انا كمدير بتاع الحوار بتاع الندوه يعني بجد انا سعيد يعني بالذات في حوار بتاع الليله. وانا يعني بشكركم انه الناس تحدثت بكل الصراحه وبكل شجاعه، وهذا بيأكد انه هنالك يعني بصيره العمل لصياغه المستقبل جنوب السودان. ونحن يعني انتوا قاعدين تدوا هوب عمل للشباب الجايين والاجيال القادمه من ابناء جنوب السودان، انه ده التاريخ بتاع جنوب السودان في ظل قياده الحركه الشعبيه لتحرير جنوب السودان. الحلقه بتاعت يوم الاثنين الجاي هتكون يوم الثلاثاء. يوم الاثنين للاسف الشديد انا لقيت نفسي انا شغال من الصباح، الحلقه دي نعملها يوم الثلاثاء، لكن هيكون في نفس المواعيد، ما بكون بنفس الساعه 1 بالتوقيت بتاعي اللي هو الساعه 8 بالتوقيت بتاع جنوب السودان، وتقريبا الساعه 2 بالتوقيت بتاع السفير إمانويل أجاوين، والدسيم توقيت بتاع جوبا تقريبا بيكون الساعه 9 بالتوقيت بتاع القاهره استاذ DengDit أيوك. ده اليوم الاثنين الجاي. وللمشاهدين العادي هنا انا بدي كل زول 5 دقائق تعليق الموضوع اخير. الجاي شنو؟ يا الموضوع الجاي يا المحور الجاي مؤتمر 2008 و2013. يا خلينا خلونا نتفق. ين وإيمانويل تتفقوا انه نناقشوا سوا 2000، لانه الظاهر 2013 ده داير له حلقه قايم بذاته، فانا ما اعرف رايكم شنو. ولا نينا نحبي بسيط في مؤتمر بتاع 2013 2008 نحبش فيه حاجه بسيط، وبعدها غنينا نعمل بالزمن الباقي نشيله ل 2013 لانه 2013 داير له تركيز كامل للاحداث براها، يعني الصراع بتاع القيادات وكده. لو نينا اتفقنا للمشاهدين معناه يوم الثلاثاء علينا نتكلم عن مؤتمر 2008 مؤتمر الحركه الشعبيه في 2008 والاحداث بتاع 2013 مع تركيز الثلاثاء الباكر بكره يعني؟ نو البعده الثلاثاء الجاي الجاي يعني ما اثنين ما اثنين يعني، لانه انا بكون شغال في شغل وكده يعني. ندي فرصه لنبدا بجنراليا، نديك 5 دقائق بعد ذاك تعلق على الحلقه بتاع الليله، برضه ممكن تشكر المشاهدين وكده. تفضل. طيب نحن لما نعمل التقييم ده نحن ما دايرين نعمله لعرض عضلات بتاع معلومات. أنا بفتكر الهدف كان سامي والمرمى كان سامي، إنه نحن نأسس لخطاب، خطاب بيقدر يوحد الشعب حقتنا بمفهوم إنه إذا في حرامي سرق حقتك وسرق حقي وسرق حق جون، يعني إذا كان لا دوسر وقلواك سرقوا حقته ونياتشيغاك سرقوا حقته وفلان وفلان سرقوا حقته، أن إحنا بدل نقسم نفسنا
نحن ما نتوحد ونمسك الحرامي ده، لأنه الخطاب اللي بيقسمنا ده خطاب ذاته بيأسس له الحرامي عشان نحن اللي سرقوا حقتنا نتشاكل برانا ونخلي الحرامي اللي سرق حقتنا. ده واحد. نمرة 2، الجيل ده من المفروض يطلع من الأبعاد بتاعت الكواكب. طبعا في مصطلح جديد اسمه الكواكب، الجود بويز. يعني انت ل 200 هتستقل وتفكر تفكيرك براك من دون ما يحركك انكل فلان وانكل كده وجدي كده وفلان. الى متى يا شباب نطلع برا من العباد دي؟ 3، نحن كشعب الان مقسمين تقسيم غير عادي والنسيج الاجتماعي منتهي، وبالتالي محتاجين ان احنا نأسس لخطاب بتاع اننا نتوحد، لانه وحده بتاع جنوب السودان الان محدد، لانه الخطاب اللي كنا قلناه والجلابه عملوا لنا الليله نحن جنوبيين عملناه في نفسنا وعملنا اخطر من الحاجه الجلابه ما عملوا. يا اخي الجلابه ما يغتصبوا حبوبه عمرها 60 سنه يا اخي ولا 70 سنه. انت بتستمتع فوق شنو؟ لو ما لانه حجرت مشاعر وعواطف الناس. نحن عمرنا بقينا في دول المهجر. اذا انت بتلقى جنوبي حتى في دوله جيبوتي يا استاذ ادوارد في الصومال لاول مره في التاريخ، يا اخي ده شنو ده؟ نحن انتهينا، معناه كرامه بتاع الشعب حقتنا في واطه. نحن محتاجين ناسس لخطاب يعيد الكرامه بتاع هذا الشعب، والا البلد حقتنا حينقسم. نحن عشان ناسس للخطاب ده لازم نكون مستعدين اننا نواجه هذا الخطاب. الخطاب الغبلي ده انا في تفكيري وصلت لقناعه ما بنتهي الا ان احنا نعمل نقد ذاتي. يعني انا ينده من المفروض انا اول زول انتقد الخطاب بتاعت النرونه. استاذ دengDit ده من المفروض يكون اول زول ينتقد خطاب بتاع الدنكنه. سفير ايمانويل ده اول زول من المفروض ينتقد خطاب بتاع الشلكنه. استاذه تريزا مولانا تريزا اول زوله تنتقد خطاب بتاعت الاستونه. دندره ده ذاته شفت بقول الكلام العجيب ده اول زول ينتقد الخطاب بتاعت الفرتنه. ده فين من فرتيده هيدا ما تخاف. No, انا عارف. Don't worry, go ahead. اوكي. ده عشان نحن نأسس لخطاب يعني قومي يلمنا. اخيرا ان احنا نبتعد من المصطلحات الغير الدقيقه اللي بنتهم قبيله بعينها. يعني نحن نحاول نبحث عن مصطلحات بتعبر بالضبط كده عن الواقع الحاصل، لكن برضه بالضروره نحن ما محتاجين نخلق خطاب مبني على كذب ومجاملات. لازم برضه نقول الواقع زي ما هو. otherwise انا بشكر المشاهدين وبشكر استاذ ادوارد لانك انت اخذت الفرصه ده، لانه التغيير بالمناسبه بيبدا من الاستناره. واذا زول ضرب طلقه ضربت الطلقه ما قاعد تبدا بشيل سلاح عشوائي. ده قناعه الانسان بيصل له هنا اول حاجه في مخه انه there is a good reason for me عشان انا اضرب الطلقه. اذا نحن قلنا كلام ما صح، انا شخصيا اذا قلت كلام مسيء انا بعتذر نيابه عن استاذ ادوارد في منبر حقته، وانا بعتذر لشعب جنوب السودان. maybe لو في حاجه قلناها عن عواطف او عدم وعي او جهل نحن بنعتذر ان احنا بشر برضه، وانتوا عندكم الماسنجرز حقتنا you can correct us always، وكل ما نلقى فرصه we will come and tell the people انه اخطانا فيها. شكرا جزيلا والله يخليكم. شكرا جزيلا الرفيق والصديق واخي يان ماثيو على هذا الكلمات الجميله. وبالمناسبه انت يعني ثبت نقاط مهمه جدا انا ما اقدر نعلق عليهم، لكن ده بيكونوا ان شاء الله
جزء من الخطاب بتاعي في الحلقات المقبله في الانترودكشن، اضافه للخط بتاعنا بتاعت الحوارات دي هي ماشيه لوين. خليني برضو نذكركم المتحدثين قبل ما نمشي لاستاذ دين ومولانا ايمانويل، انه برضو بعد ما ننتهي من الحلقات دي، الحلقات الثلاثه ديل الباقيه، الحلقات الباقيه في التقييم بتاعتنا، في سؤال مهم جدا انا طرحته في صفحتي الشخصيه اللي هو من نحن، اللي هو who are we need to answer this question. برضو يعني معكم، واحتمال ممكن نضيف نفرين، لكن مع تركيز مرات انا هنا شخصيا بيعتمد عليكم الثلاثه انه دايرين نجاوب من نحن علينا كشعب بتاع جنوب السودان. ين كلكم بتعرفوا الكلام ده كويس، انه ده كان جزء من النقاشات بتاعنا ين، ونحن كنا لسه طلبه انه السؤال ده السودانيين ما جاوب عليه في 56 مع الاستغلال بتاع السودان. لحد يوم الليله السودان قاعد يواجه مشكله بتاع هويه، والكلام ده كنا بنناقشه في منطلق ورقه كتاب كان كتبه فرانسيس فاقوياما، يعني ناقشناه في الجامعات زمان، اللي هو كان بيطرح سؤال في الامريكان بين انجلو ساكسون والاسبانيين اللي ولدوا في امريكا، اللي they start asking a question انه who are we، هم ناس منو. هنا الان لو ما حددنا السؤال ده هتكون المشكله بتاع القبليه لسه مستمره في جنوب السودان، فده هيكون موجود في حلقاتنا الجايه، وانتم برضه خلوه في الورق في النوتة بتاعتكم. الاستاذ DengDit Ayok ومولانا ايمانويل وين ماثيو. We need to come back after we finish evaluation and talk about who are we as a people of South Sudan. Let me give the floor to Ustaz DengDit Ayok للتعليق بتاعك. تفضل. بضيف صوتي وبقول انه اني هنا في حوجه لنبذ الخطاب اللي بيسموه الخطاب بتاع الكراهيه، ونخلي المساله بتاعت التلون، لانه احيانا لما نكون قدام ناس بنسهر كانه نحن قوميين، لكن في سر عندنا خطاب ثاني، يعني عندنا خطاب مزدوج، الخطاب العلني خطاب قومي، في خطاب ثاني تهت خطاب بتاع قبليه، خطاب بتاع حاجات ثانيه. فنحن نخلي الكلام ده. وبعدين انا سعيد بالحاجه اللي دار النهارده في النقاش ده، انه نحن كشعب بتاع جنوب السودان لابد نحن نتوحد، لانه لو قعدنا مشتتين كده فده بيقوي السلطه الموجود فوق، لكن لو نحن اتوحدنا وخلينا المرارات اللي زرعوه فينا ده، فكده نحن نقدر نزيه الناس ديل وننشد الطريق الى الامام، طريق المستقبل اللي نحن دايرينه لينا ولاولادنا ولاولاد اولادنا، مستقبل بيخلي وطننا ده قاعد كده من غير ما يتفتت الى قبائل. المثقفين واصحاب المنابر ده دعوه لهم، لانه لو انت متابع يا استاذ ادوارد في خطاب بتاع كراهيه جامد في الاونلاين سيمبوزيومز اللي قاعد يتم، يعني ممكن تلقى لك زول مخصص له بس حلقه كامله هيد سبيك بس ضد قبيله محدده. الكلام ده لازم يجيب. بتكلم عن الوحده، انه we have to be one يا جماعه. نحن الشعب بتاع جنوب السودان، الكلام ده السؤال انت طرحته قبل شويه ده، انه نحن منو؟ قبل ما نحن بعد ما نحن نناقش نحن الناس منو؟ نتكلم ذاته اللي قاعد يوحدنا شنو؟ الحاجات اللي قاعد يوحدنا نحن ذاته شنو؟ لانه على فكره جنوب السودان في عيون ناس ثانيين بيشوفوه مجرد ارض لعملوا مجموعات ارقيه او قوميات مختلفه، ما بيلمهم شيء. فنحن كجنوبيين جاء الزمن ذاته عشان نحن نفتش what unites us, what are the factors of our unity. ده حاجات مهمه في الفترات الجايه نحن نناقش فوق، لان انت ما ممكن تقول لزول خلينا نكون واحد كده ساكت، ما لازم يكون في جذور بتاعت الوحده ذاته. ففي كلام قاعدين يقول انه
التاريخ بتاعنا قاعد يوحدنا، المصير بتاعنا للمستقبل بيوحدنا، الارض ذاته نحن عايشين عليه بيسموه ساوث السودان بيوحدنا، وانه التزاوج بيناتنا بيوحدنا. لكن انا بحس انه ده كل ذات لسه ما كفايه، لانه الارض الامينه ولسه ما في وحده، قاعدين نتزاوج لسه ما في وحده، مصيرنا لقدام باين انه ممكن يكون واحد لكن زاد المصير محدد، فيبقى في ضروره لانه نحن نقعد ونتحاور انه القاعد يجمعنا شنو، القاعد يوحدنا شنو. This is very important. دايرين نوجه رساله لناس فيما يتعلق بعمليات بتاع الاستيلاء على اراضي الغير، وده يعني بدا في الاستوائيه الكبرى، ومؤخرا بقى موجود هسه في على النيل. الموضوع بتاع الناس يمشي، ناس ثانيين يجوا من محل ثاني يجي يسيطروا على الاراضي بتاع الناس ثانيين، الكلام ده ما كويس. والكلام ده الناس كتار نحن مدنا كثير في موضوع بتاع الصراع على الارض، مع انه جنوب السودان ده يا جماعه بلد كبير في اراضي قاعد فاضي ساكن، ما بتقول ساكن فوق كثير يعني، لكن الصراع بس في المدن، الناس بيسارعوا جوا المدن. يعني في جوبا في صراع على الاراضي، في على النيل مؤخرا الموضوع بتاع ملكال في صراع على الاراضي. والمساله بتاعت الصراعات على الاراضي هسه الحكومه داير تستغلها كذريعه لمنها اداريات لمجتمعات مهدده. فالمساله بتاعت الاراضي الناس المثقفين والناس اللي قاعدين في الجيش حقوا يخلوا الكلام ده، لانه ده من الحاجات المحدد ذاته للوحده بتاعتنا. فمساله بتاعت الاستيلاء على الاراضي بتاعت ناس ثانيين حقوا الكلام ده لازم يقيف. انت ما ممكن تشيل اراضي زول لانك انت عندك رتبه كبير في الجيش، او لانك انت داير to expand your territory, your tribal territory or your community territory على حساب زول ثاني. الكلام ده ما بينفع. فدي يمكن رسائل عايزين نوضحه للناس. اخر حاجه بنقول للشعب بتاعنا يسحبوا ثقه من الحكومه القاعده ده بمؤسسات بتاعه كله. لازم ان احنا نسحب الثقه من الحكومه، ولو الحكومه بيجي لنا وبيقول لنا انه الحكومه دي حكومتكم، لازم ان احنا نعرف ده خداع وده غش. الحكومه ما حكومتنا، لانه لو الحكومه حكومتنا وينو سيرفيسز المفترض الحكومه تقدمها لنا. فده كلام مهم كمان للناس بتاعتنا. الحركه الشعبيه انهارت، الحركه ما عندها اي مشروع للمستقبل، مشروع بتاع بناء وطن. فجزم ان احنا نسحب ثقه من الحركه نهايه ونعمل على تفتيت وتفكيك الحركه الشعبيه وتمهيد الطريق لقيام جمهوريه ثانيه. شكرا. شكرا جزيلا استاذ دengDit أيوك لهذا التعليق الجميل. ندي فرصه الاخيره للسيد السفير إمانويل أجاوين. Thank you, Edward, and I thank my dear panelists who have contributed enormously. The discussion has been very informative and very educative. The topic of the discussion today is the evaluation of the first convention of the SPLM in 1994 and also the Rumbek meeting of the 29th of November 2004. What we have come up or came out with is that there has been always a call within the SPLM since 1987 when Carabino rebelled for reforms, for respect of human rights, for democracy. Again in 1991, when the split happened, the Nasser split, it was the same slogans, the same scenarios that was put forth. Democracy, human rights, and redirection of the SPLM policies. The Rumbek meeting also came up with the same issues.
But on this time, they have added corruption as part of the long list of what needs to be done. What we have done today in the court of public opinion is to put this microscope, this bacteria called SPLM, under an intellectual microscope, where we have dissected, observed it closely, and examined it. We found that within SPLM, democracy as a culture and consultation is alien. 2, we found out that corruption is not a new phenomenon in the ranks and files of the SPLM. It started way back when people are still in the days of liberation. Now, this gives us a clear understanding, because why are we giving ourselves and analyzing these historical events? We do that to learn from the past, to understand our present, and also to be able to move to the future with confidence. The past of the SPLM, from that microscopic view, it has been a past that is tinted, a past that is submerged in political assassination, betrayal, and absolute corruption, and lack of democratic process. A revolutionary movement like SPLM was envisaged to usher into a new political era and dispensation of democracy. Because a revolutionary, you take the fight, and when you pick up the gun or other means of revolutionary struggle, you do so to effect a holistic change in the society for better. SPLM, given its misrule since 2005, has shown itself to be absolutely incompetent of ruling our country. It has shown itself that it has no policy. It is completely bankrupt in developing an identity of South nationalism or Southern nationalism. So what we need to do is to learn from these mistakes, which we are doing today, and understanding it and analyzing our present, putting it in that historical context, to say that what is needed in the country for it to be stable is the tolerance of one another. We must accept that South Sudan, our 64 tribes plus, we are truly one people, one nation. It's only the law that should rule. It's only, nobody should be discriminated. The constitution should make each and every South Sudanese equal. And then you cannot define that relationship to be an equilibrium relationship. That is an unfair relationship. صاحب الحمار هو المستفيد من الحمار. الحمار بس بيستفيد من الدق اللي بلقاه بس لكن nothing else. We don't want that kind of unity. We want unity that is based on equality and justice. And in order to do that, people must rise to the call of nationalism. When some of us are criticizing the government and precisely and correctly describing it as a government that is ruled by the Yien Council of Elders, we are not attacking the Dinka, but we are only stating the fact. And that should not, because many of them are labeling us, Edward, Emmnuel, tribalists. Tribalists how? Is it just like someone who was calling the Arab domination to be evil in the Sudan, and then to say, والله انت ده زول عنصر زول غبلي. ليه تتكلم عن أوروبا السودان؟ وليه تتكلم عن marginalization تحميش بتاع العرب بتاع الأفارقة في السودان؟ That is not correct. And people should not be bullied not to say the truth. If it means you calling me tribalist because I'm correctly describing and diagnosing the ills that are in the country through the Yien Council of Elders, so let it be. Let it be. But I believe in order for you to qualify to call me a tribalist when I hold a show in Shuluk and talk about the promotion and superiority of the Shuluk culture above you, then you can call me a tribalist. But if I'm calling the nasty, the fascistic, the plutocratic, the corrupt regime in Juba by its correct name, and you call me a tribalist, so let it be. Nobody among us can give us certificates of nationalism. ما هو زول عنده حق يدينا الشهادة الوطنية. أنت ممكن تدينا الشهادة الوطنية as well. Okay.
وطنية ده is earned by people through their deeds. You know, it's not through intimidation. So we are saying, Edward, let us continue dissecting the SPLA, as Comrade Yien has said. We are not doing it for the sake of criticism, but we are doing it for us to understand how SPLM is behaving now and what needs to be done so that we could face the future of South Sudan with confidence and certainty, so that we could build a motherland or a fatherland that will encompass everybody and accommodate everybody, so that we could have a government that does not have a blue house where people are arrested because of their views or because of their political design against the government. We want a country, a truly democratic, where we are free to express our thoughts, where we are free to assemble, where we are free to live in dignity. That is the country we hope for, and that is the country many of us will struggle to achieve. If we don't see it, generations to come will see a South Sudan that is prosperous, a South Sudan that each and everybody will be proud to call his homeland. Thank you, Baj Mahandis. شكرا جزيلا سيد السفير إيمانويل. خلينا أشكركم نيابة عن إدارة بتاعت منبر السفير إيمانويل، جنرال يين ماثيو، وأستاذ دينديك أيوك. أنا بشكركم لزمنكم. أننا قعدنا هنا. We have been here for 5 hours and 20 minutes now. It's not easy, especially for those in Africa. General Yien Mathew قاعد تجتهد عشان أنت you put credit رصيد عشان أنت تقدر to keep your internet very active. Also أستاذ DengDit أيوك يعني قبل ما يجي لازم يمشي يملأ رصيد في تلفون, which actually is not easy. Nobody is paying you. We know the situation in Africa. So أنا بشكركم لهذا المجهود, ومجهود ده يستحق إنه أنا نشكركم عليه يعني بالذات أستاذ دينديك أيوك وجنرال ين وكذلك أمباسادور إيمانويل. لكن طبعا وضع هنا في الويست our situation is better than you. We know we have all the resources here, but actually in Iraq it's not easy for someone to put a receipt credit for 5 hours just to come and talk about the issue which is facing our country. And if really you are not a true patriot, I think nobody will do that. So خلينا نشكركم, تستحقوا نشكركم. الحاجة الثانية نيابة عنكم كلكم المتحدثين والإدارة بتاع المنبر بنعتذر للمشاهدين لو في زول حاسة إنه مثلا نحن مسيناه في الحوار إدارة المنبر, لأن بنعتذر النيابة الرغم إنه جنراليا جبال هو يعتذر. نحن بنتحمل المسؤولية كإدارة بتاع المنبر ونعتذر نيابة على المتحدثين. ما قصدنا زول ولا قصدنا نجرح زول في شخصه, ولكن نحن قاعدين نتحدث عن التاريخ, والتاريخ يجب أن يكتب دون تزييف. كحدانه ده حقيقة ومسؤولية تاريخية للأجيال الجايين. نشكر المشاهدين حقنا برضو أبناء جنوب السودان وكذلك الشعب السوداني اللي بينضموا لنا واللي بيعملوا شير لللايف فيديو بتاعتنا, وبالذات الشباب منهم المهتمين بالحلقات بتاعتنا دي, بالذات الشباب بتاعنا في مصر وفي السودان وجنوب السودان ومصر ويوغندا وكينيا ومتابعين الحلقات دي, يعني بالذات الشباب في مصر. أنا بشكركم. ربنا يبارك في جنوب السودان. All of us we do believe إنه المجهود اللي قاعدين نعمله ده ما تنتهي حبسا. One day the history actually will talk about itself. إنه this is what we are doing now, like ين جبال قال ده قاعدين نأسس لخطاب اللي هو أصلا يعني اللي بتبني للوحدة أو بيكرز الوحدة بيناتنا كشعب بتاع جنوب السودان ورؤية مستقبلية لكيفية بناء جنوب السودان. شكرا لكم. Let me unmute so we can. Edward, by the way, Fizol is using my profile. شايفه من قبل هنا بعمل تام اب البروفايل بتاعه ده معنا. So أنا ما أعرف. بالله. قاعد أعمل لايكينج بالبروفايل بتاعي and it's not me. How can he reach to that? I don't know. شفتها is doing profile now الصورة بتاعي لكن ده معنا. Okay. Yeah. وهلا عندك حاجة ده تقوله للمشاهدين بخصوص ذلك؟ والله أنا will try to find out who has pirates my account and using my picture to do the liking. شايفه بضحك زاد باسمي خايته. Anyway, that's fine. Okay, خلاص ده كويس. شو جنراليا شكرا لك. والله جميل جدا. شكرا لك. Good night and good evening, ambassador. Yeah. Good night. Thank you. Thank you. شكرا جزيلا مشاهدين منبر صوت الشعب. وصلنا للختام, ويعني
انتوا تستحقوا الشكر المشاهدين بتاع صوت الشعب. وحتى قبل يعني رغم انه التعليقات كلها كويسه ما عندنا حاجه، لانه اوريدي هنا عشان تو اجري اند ديساجري، ما دايرين اساءات، ما دايرين شتايم فيما بيناتنا وكده. ربنا يبارك فيكم وربنا يبارك في جنوب السودان ان شاء الله. Please don't forget to share the video. ما تنسى انه تعملوا شير للفيديو. برضو الناس ما تنسى تعمل لايك في الشانل بتاعنا on YouTube. Please اعملوا لايك في الشانل بتاعنا في يوتيوب. You have a good evening, and those in Africa, you have a good night. Thank you for being with us, and thank you for watching the live video. Don't forget to share a live video. منبر صوت الشعب، الرأي والرأي الآخر، شعب واحد ووطن واحد. الجمهورية في عدالة ومساواة، منبر صوت الشعب، منبر صوت الشعب، والرأي الآخر، شعب واحد ووطن واحد. منبر صوت الشعب، منبر صوت الشعب، والله